الصوت إلى ذاكرة الوطن ونحن فخورين بكل ما هو من تراثنا، ولأننا فخورون بتراثنا أخذنا على عاتقنا مهمة إبرازه، وجمعنا التفاصيل لنروي حكاية الإمارات ونوثق روعة البدايات. أما حكايتنا نحن فبدأت بحلم أراده زايد واستشرف به مستقبل الدولة قبل قيام الاتحاد. ففي عام 1968 أمر الوالد المؤسس الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان طيب الله ثراه بإنشاء الأرشيف والمكتبة الوطنية تحت اسم مكتب الوثائق والدراسات. ومنذ ذلك الحين بقينا نعمل على جمع وتوثيق وترجمة الوثائق والمعلومات المتعلقة بتاريخ شبه الجزيرة العربية وثقافتها عامة ودولة الإمارات العربية المتحدة خاصة. كما تصدر المكتبة الوطنية بحوثا ودراسات موثقة حول تاريخ دولة الإمارات العربية المتحدة ومنطقة الخليج العربي. نحن هنا لا ندخر جهدا في نشر الثقافة الأرشيفية وتقديم الخدمات الفنية والتدريبية والاستشارية للمؤسسات الحكومية داخل الإمارات وخارجها. كما نأخذ على عاتقنا حفظ الوثائق الإدارية من مختلف الوزارات والدوائر الحكومية ورقمنة جميع المواد الأرشيفية وإتاحتها على الشبكة العنكبوتية. جهود ضخمة وأياد وطنية تصون إرث الوطن وتكتب حاضرة بأهداف لا تحيد. الفكري والحضاري بجميع أشكاله، وحرصنا على بناء جيل جديد ملم أكاديميا في أرقى الجامعات ليحمل راية حفظ تراثنا الوثائقي. ومن جانب المسؤولية المجتمعية تنظم المؤتمرات والندوات وورش العمل لدفع عملية البحث العلمي وبناء التفاعل الأكاديمي. شهد على عظمة هذا المعلم الوطني كبار القادة والدبلوماسيين خلال زياراتهم الرسمية لأرض الإمارات وللأرشيف والمكتبة الوطنية. لم تكن هذه حكايتنا وحدنا، فهذه حكاية وطن، وهذا صرح شاهد على بدايات الماضي وحافظ بحكايات الحاضر ومستعد لما يحمله المستقبل. هنا تسكن ذاكرة الوطن، وهنا يستقر ويتوج كل إنجاز عنوانه الإمارات وحدوده السماء. سيداتي وسادتي الحضور الكريم، ضيوفنا الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يشرفنا نحن في الأرشيف والمكتبة الوطنية لدولة الإمارات العربية المتحدة أن نرحب بكم جميعا في المؤتمر الثاني للأرشيف الرقمي في العالم العربي. نلتقي اليوم في هذا الحدث المهم لمناقشة التحديات وأحدث الابتكارات في مجال الأرشيف الرقمي التي أصبحت حجر الزاوية في حفظ تراثنا وتاريخنا العريق. في ظل التسارع المستمر في التطورات التكنولوجية تبرز الحاجة الماسة إلى حلول مبتكرة تسهم في تعزيز دور الأرشفة الرقمية في توثيق وحفظ ذاكرة أمتنا
وبالتالي فإن هذا اللقاء يعد فرصة ثمينة لتبادل الأفكار والخبرات، ومنصة هامة للتعاون المثمر بين المؤسسات والأفراد العاملين في هذا المجال الحيوي. ضيوفنا الكرام، نستهل هذا اليوم المميز بكلمة افتتاحية من سعادة عبد الله ماجد العلي، المدير العام للأرشيف والمكتبة الوطنية لدولة الإمارات العربية المتحدة. يعد سعادة المدير العام من الشخصيات الداعمة في مجال تطوير الأرشيف الرقمي، حيث أشرف على العديد من المبادرات التي تهدف إلى تعزيز مكانة الأرشيف الرقمي على المستوى الوطني، ويواصل جهوده الدؤوبة لتطوير هذا القطاع وفقا لأعلى المعايير العالمية. فليتفضل مشكورا لافتتاح المؤتمر. السلام عليكم. Good morning everybody. أصحاب السعادة، السيدات والسادة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني أن أرحب بكم جميعا في المؤتمر الدولي الثاني للأرشيف الرقمي في العالم العربي لعام 2024، الذي ينعقد تحت عنوان التحديات والابتكار. هذا الحدث الذي يجمع نخبة من العلماء والباحثين في مجال الأرشفة، ويمنحنا فرصة فريدة لتبادل الأفكار والخبرات حول مستقبل الأرشفة الرقمية في منطقتنا العربية. إن مؤتمر هذا العام يركز على موضوعات حيوية تشمل إدارة البيانات الرقمية وسبل إتاحتها، ويبرز أيضا دور الذكاء الاصطناعي والحلول الرقمية في معالجة البيانات الضخمة وتحليلها، وأهمية استخدام الذكاء الاصطناعي في تمكين الأرشيفات الرقمية من مواكبة المتغيرات السريعة، وابتكار أدوات فعالة للمؤسسات والباحثين تسهل الوصول إلى المعلومات وتحليلها. إننا نتطلع باهتمام كبير إلى جلسات هذا المؤتمر الذي سيتعرف الجميع من خلالها أحدث الحلول التقنية التي يمكن تطبيقها في أرشيفاتنا الرقمية، والتي تمثل فرصة ثمينة لتبادل الخبرات العالمية في هذا المجال وتعزيز التعاون بين المؤسسات المختلفة. إننا في الأرشيف والمكتبة الوطنية فخورون أن يكون تنظيم هذا المؤتمر بالتعاون مع شركاء مرموقين يقدمون إسهامات مهمة في عالم الأرشفة، وهم المركز الوطني للبحث العلمي في فرنسا، جامعة السوربون في أبو ظبي، مكتبة الإسكندرية، ومركز الدراسات والوثائق الاقتصادية والقانونية والاجتماعية. ضيوفنا الأعزاء، لا يفوتني في ختام كلمتي أن أتمنى لكم جميعا إقامة طيبة في أبو ظبي، المنارة الثقافية التي تمزج بين التراث العريق والحداثة المتجددة، وأن أشكر أيضا كل من ساهم في تنظيم هذا الحدث المهم، متطلعا معكم بشغف إلى ما ستثمر عنه جلسات المؤتمر من توصيات وأفكار تخدم مستقبل الأرشفة الرقمية في العالم العربي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر سعادة المدير العام على كلمته القيمة وعلى دعمه وتشجيعه للمضي قدما في إيجاد حلول مبتكرة في مجال الأرشيف الرقمي، بما يعزز مكانة هذا المجال في حفظ تراثنا التاريخي والوثائقي للأجيال القادمة. الحضور الكريم، اسمحوا لنا أن ندعو البروفيسور فريدريك لاغرانغ، مدير مركز الدراسات والبحوث الاجتماعية، ليلقي كلمته، فليتفضل مشكورا. صباح الخير. سعادة المدير العام للأرشيف والمكتبة الوطنية للإمارات العربية المتحدة عبد الله ماجد العلي،
سيادة مدير مكتبة الإسكندرية الأستاذ الدكتور أحمد زايد، سيادة نائبة مستشار جامعة السوربون في أبو ظبي الأستاذة الدكتورة ناتالي مارسيال براز، الزميلة العزيزة المشرفة العلمية على هذا المؤتمر الدكتورة هالة بيومي، السيدات والسادة الحضور، من المعتاد أن تبدأ أي خطبة يلقيها ممثل لإحدى الأطراف المنظمة لمؤتمر بقول: إنه لمن دواعي السرور أن أجد نفسي في هذا المكان لافتتاح فعاليات هذا المؤتمر العلمي. غير أن لهذه الكلمات المكررة رنة خاصة وصدى خاصا لدي، لأنها تعبر عن شعور صادق وعميق. أولاً لأنني لا أشعر بالغربة في الإمارات العربية المتحدة، فهي الدولة العزيزة على قلبي التي أقمت فيها عامين بين 2019 و2021 بصفتي باحث تابع لمركز سيفخيبا، واستضافتني جامعة السوربون أبو ظبي. كما سبق لي أن زرت مرارا طوال هذين العامين مبنى الأرشيف الوطني بصحبة الزميل العزيز يان غوديه مدير قسم التاريخ بجامعة سوربون أبو ظبي، وكانت قد أبهرتني جودة خدمتها ودرجة احترافيتها في التعامل مع التراث المكتوب والشفهي والصوتي والمرئي لدولة الإمارات. أما مؤتمر الأرشيف الرقمي في العالم العربي فكانت بداية إقامتي في أبو ظبي كباحث قد تزامنت مع انعقاد دورته الأولى في نوفمبر سنة 2019، ومن خلال دورتي لإحدى الجلسات استطعت التعرف على باحثين من الإمارات ومن العالم العربي وباقي دول العالم، كما كانت فرصة سانحة لمقابلة القائمين على تنظيمه. وكنت قد استفدت استفادة عظيمة بحضور جلسات هذه الدورة الأولى، مما أتاح لي أن أدرك مدى أهمية الإشكاليات المتعلقة برقمنة ما نرثه من أسلافنا في كل تجلياته، وأيضا ما يتعرض له الباحثون من معضلات وتحديات في العالم العربي وخارجه. فها أنا أعود اليوم بصفة جديدة كمدير مركز سداج بالقاهرة، الذي كان آنذاك سنة 2019 وما زال اليوم بالتعاون مع الأرشيف الوطني بأبو ظبي ومع مكتبة الإسكندرية إحدى القوات المحركة لعقد هذا المؤتمر في دورته الثانية. فأود أن أعبر عن فخري واعتزازي بأن يكون مركزنا متمثلا في الدكتورة هالة بيومي طرفاً في هذا المجهود الجبار. أما فيما يخص مضيفنا الكريم السيد عبد الله ماجد العلي، فيعجز اللسان عن إيجاد ما يليق باللحظة من كلمات الشكر العميق والإطراء الصادق، وهذا على الدعم السخي والثابت الذي منحه لهذا المسعى العلمي الذي نتمنى له كل النجاح. وشكرا. نشكر البروفيسور فريدريك على ما جاء في كلمته. أن استقطاب وتطبيق أفضل الممارسات والتجارب والخبرات يعزز الأرشيف الرقمي ويسهم في إثراء مجتمعات المعرفة. والآن ندعو البروفيسور أحمد زايد مدير مكتبة الإسكندرية ليلقي كلمته، فليتفضل مشكورا. صباح الخير. Good morning. سعادة عبد الله ماجد آل علي المدير العام للأرشيف والمكتبة الوطنية لدولة الإمارات العربية المتحدة، الأستاذ الدكتور فريدريك لاجرانج مدير مركز الدراسات والتوثيق الاقتصادي والقانوني والاجتماعي، الأستاذة الدكتورة ناتالي مارسيال براس نائب رئيس جامعة السوربون بأبي ظبي،
الأستاذة الدكتورة هالة بيومي الرئيس العلمي للمؤتمر. السيدات والسادة، إنه لمن دماعي سروري أن ألتقي بكم اليوم في هذا المؤتمر، والذي يتناول أطروحة الأرشفة الرقمية في العالم العربي، هنا في مدينة أبو ظبي النابضة بالحياة، والذي يستضيفه الأرشيف الوطني لدولة الإمارات العربية المتحدة وجامعة السوربون بأبي ظبي، حيث يعتبر هذا التعاون بين مركز الدراسات والتوثيق الاقتصادي والقانوني والاجتماعي مع مكتبة الإسكندرية بمثابة شهادة على التزامنا المشترك بالحفاظ على هذا النسيج الغني للثقافة والمعرفة والتراث العربي في العصر الرقمي، وضمانا لاستدامته في عالم يتجه بسرعة نحو التحول الرقمي، وفي منطقتنا العربية التي تعتبر غنية بالتاريخ والثقافة والمساهمات الفكرية التي تستحق أن تحفظ للأجيال القادمة. في ضوء هذا كله يجب علينا أن نقدم هذا التاريخ وتلك الثقافة وهذه المساهمات الفكرية العربية، أن نقدمها بالشكل العصري الحديث والذي يتناسب مع ثورة المعلومات والتكنولوجيا التي يشهدها العالم. إن هذا المؤتمر لا يهدف فقط إلى تسليط الضوء على ثراء المحتوى العربي فقط، بل يسعى أيضاً إلى تسليط الضوء على الدور الهام الذي تلعبه التكنولوجيا الرقمية في الحفاظ على هويتنا. إن أحد أهم أهداف مكتبة الإسكندرية التي أنشأت من أجلها وهي مواجهة التحدي الرقمي، فقد أصبحت المكتبة رائدة في مجال الأرشفة الرقمية على مستوى العالم العربي والدولي بفضل التزامها بالتكنولوجيا والابتكار. فمع التطور السريع الذي يشهده العالم اليوم، تحرص المكتبة على أن تكون في طليعة المؤسسات التي تلتزم بالتطوير المستمر وتبني أحدث تقنيات التكنولوجيا لخدمة أهدافها الثقافية والتعليمية. وعليه فقد أطلقت مكتبة الإسكندرية العديد من المشاريع الرقمية الرائدة التي تهدف إلى تسهيل الوصول إلى المعرفة من خلال رقمنة التراث الثقافي، مثل إنشاء المكتبات الرقمية والأرشيفات الإلكترونية، كما أنها تعمل على رقمنة آلاف المخطوطات والكتب النادرة، وذلك إسهاماً منها في حماية التراث الثقافي وإتاحته للباحثين والمهتمين حول العالم، لتكون بذلك نموذجاً يحتذى به في الحفاظ على التراث الثقافي بأشكاله المختلفة. كما عملت مكتبة الإسكندرية أيضاً على تطوير منصات تعليمية إلكترونية وإنشاء تطبيقات تفاعلية مستخدمة أحدث تقنيات الذكاء الاصطناعي لتسهم في إسراء تجربة الزوار، بالإضافة إلى تعزيز التعاون الدولي في مجال الأرشفة الرقمية وحفظ المعلومات لضمان استمرارية دورها في تقديم المعرفة للجميع، مما يعزز مكانتها كمركز رقمي عالمي للبحث والتعلم والتبادل الثقافي. ونأمل على مدار الأيام الثلاثة القادمة أن نفتح المجال لمناقشات مثمرة حول كيفية تعزيز الأرشفة الرقمية في العالم العربي، وهي ضرورة ملحة. هذه المهمة تعتبر ضرورة ملحة في العالم العربي كله، ونناقش الاستراتيجيات اللازمة لتطوير البنية التحتية المناسبة لدعم الأرشفة، كما سنستعرض تجارب ناجحة من مختلف الدول والمجالات المختلفة، ونستكشف كيف يمكن للتكنولوجيا الحديثة من الذكاء الاصطناعي وتحليل البيانات أن تلعب دورا محوريا في تحسين عمليات الأرشفة والحفاظ على المحتوى العربي. إن التحديات الموجودة في هذا المجال تتطلب تعاونا وثيقا بين المؤسسات الحكومية والأكاديمية والثقافية، وأنا أظن أن التعاون بين الأرشيف الوطني في دولة الإمارات وبين السيداج وبين مكتبة الإسكندرية وبين جامعة السوربون يعتبر نموذجا لهذا الشكل من أشكال التعاون. لذا ندعو جميع الحضور إلى المشاركة في حوارات مفتوحة ومبتكرة لنتمكن معا من صياغة حلول فعالة
ومستدامة نستطيع من خلالها أن نمهد الطريق لممارسة أرشفة أكثر فاعلية وشمولية تضمن الحفاظ على إرث منطقتنا وإتاحته للجميع، وأن نغتنم هذه الفرصة لنتعلم من بعضنا ونتبادل الخبرات بيننا وبين بعضنا البعض، ونبتكر أساليب جديدة ونواصل عملنا في الحفاظ على جوهرنا وهويتنا الأصلية. وختاما أتوجه بالشكر لمنظمي المؤتمر وشركائنا من مركز الدراسات والتوثيق الاقتصادي والقانوني ومن مركز الأرشيف في دولة الإمارات، ونحن نسعد جدا بهذه الشراكة ونعتبرها نموذجا للتعاون البناء الذي يهدف إلى خدمة غايات مشتركة وأهداف نبيلة ترتبط بالمحافظة على ما نمتلكه من تراث، وأن نقدم هذا التراث للأجيال القادمة بالطريقة التي تتلائم مع طموحات هذه الأجيال ومع تطلعات هذه الأجيال. ولا يسعني إلا أن أتقدم بخالص الشكر للأستاذة الدكتورة هالة بيومي الرئيسة العلمية للمؤتمر على جهودها العظيمة في تنظيم هذا الحدث، وكذلك الشكر موصول لدولة الإمارات العربية المتحدة على استضافتها الكريمة لهذا المؤتمر. كما أتوجه بالشكر لجامعة السوربون في أبو ظبي ومكتبة أبو ظبي الوطنية على دعمهم المميز لهذا اللقاء الذي أتمنى أن يكون مثمراً وملهماً. وشكراً لكم جميعاً، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر البروفيسور أحمد زايد على ما جاء في كلمته، ونتطلع إلى تطبيق ما تم طرحه من أفكار وتجارب في سعينا المستمر نحو تحسين الأرشيف الرقمي في العالم العربي. اسمحوا لنا الآن أن ندعو البروفيسور ناتالي مارتل براس نائب رئيس جامعة السوربون في أبو ظبي لتلقي كلمتها، فلتتفضل مشكورة. Salam alaikum. Hello everybody. I'm really sorry to have to make this speech in English. I promise that I will improve and I will try to learn Arabic for the next conference to be able to make this opening speech in Arabic. Your Excellency Abdullah Majed Al-Ali, dear colleagues, ladies and gentlemen, esteemed participants, it is a great honor for me to co-host this second edition of the International Conference on Digital Archiving in the Arab World. It has been 4 years since the first meeting, a pivotal moment that initiated a collective reflection on the preservation of our data and cultural heritage. Today, we are witnessing an unprecedented surge in digitization. Digital archiving has become essential, not only to safeguard our identities and cultural legacy, but also to ensure access to knowledge that must be shared, preserved, and enhanced. In the Arab world, this approach holds particular importance. Our societies, stepped thousands of years of histories, face unique challenges. Digital archiving offers us a powerful tool to meet these challenges and deepen our understanding of the history. It makes our archives accessible to all, preserving languages, tradition, and knowledge in an ever-changing world. By facilitating access to archives, we not only foster research and the exchange of ideas, but also encourage innovation and creativity. These open up new educational possibilities, equipping our younger generations with the tools they need to understand their past and to shape their future. Data management, digital archives are crucial to the development of artificial intelligence solutions. As academic and cultural institutions, our role is to support this transition.
At Sorbonne University Abu Dhabi, we are committed to training the leaders of tomorrow, those who will build this new digital ecosystem. Our students must acquire not only technical skills, but also ethical and legal awareness of the responsibility surrounding archives. It is crucial that they understand the significance of the responsibility that comes with managing information. I would like to emphasize the collaboration that made this conference possible, thanks to our partners and friends, the CEDEJ, the Biblioteca Alexandrina, and of course, the United Emirates National Library and Archives. We have created here a forum for sharing the best practices and ideas. During this conference, you will have the opportunity to explore innovation, to exchange ideas, and develop strategies that ensure our document, our information, whether physical or digital, are preserved for future generations. I sincerely thank you for the presence of each of you and commitment for making this happen. I wish you all an enriching conference filled with stimulating reflection and inspiring discoveries here at the National Archives and tomorrow at Sorbonne University Abu Dhabi. Thank you very much. نشكر البروفيسورة ناتالي على كلمتها القيمة ومشاركتها الأفكار الرائعة حول الأرشيف الرقمي ودوره المحوري في تعزيز المعرفة. الحضور الكريم، دعونا نرحب بالدكتورة هالة بيومي رئيسة اللجنة العلمية للمؤتمر لتلقي كلمتها، فلتتفضل مشكورة. سعادة عبد الله الماجد العلي المدير العام للأرشيف والمكتبة الوطنية لدولة الإمارات العربية المتحدة، سيادة الأستاذ الدكتور أحمد زايد مدير مكتبة الإسكندرية، الأستاذة الدكتورة ناتالي مارتيال بحاز نائبة مستشار جامعة سوربون بأبو ظبي، الزميل الفاضل الأستاذ الدكتور فريدريك لاغرانج مدير مركز الدراسات والوثائق الاقتصادية والقانونية والاجتماعية السيداج، السيدات والسادة ضيوفنا الكرام والرعاة الأفاضل، يسعدني ويشرفني أن أرحب بكم جميعا في مؤتمر الأرشيف الرقمي في العالم العربي لعام 2024. لا يسعني إلا أن أشعر بفخر كبير وأنا أرى هذا الجمع الكريم اليوم. كان هذا المؤتمر حلما سعينا لتحقيقه لسنوات، ورغم أن تحقيقه بدا صعبا أحيانا إلا أننا لم نتوقف عن المحاولة والسعي لتحقيق هذا الحلم. كان آخر لقاء لنا في عام 2019، ورغم أننا خططنا للالتقاء كل عامين إلا أن التحديات التي واجهناها خاصة خلال جائحة كورونا أدت إلى تأجيل اللقاء مرارا. لكن رغم هذه التحديات ظل التزامنا قويا وثابتا بجمع أفضل الخبراء في هذا المجال من جميع أنحاء العالم. وإنني لفخورة بشكل خاص بأن هذا الحدث تم تنظيمه بمساهمة فريق من الخبراء من الوطن العربي. لم يكن جمع هذه الخبرات بالمهمة السهلة، لكنهم أثبتوا حقا أنهم ضمن الأفضل في هذا المجال على مستوى العالم. أود شخصيا توجيه جزيل الشكر لكل منكم على حضوركم الكريم اليوم وعلى الخبرة والشغف اللذين تجلبونهما لهذا المجال المهم. يأتي هذا المؤتمر في وقت محوري لمجال الأرشفة الرقمية وحفظ التراث، لذا هدفنا خلال المؤتمر تبادل الحوار حول حماية التراث واستكشاف منهجيات جديدة واعتماد أكثر الأساليب ابتكاراً مثل دور الذكاء الاصطناعي في الأرشفة. لذا أود أن أذكر نفسي والجميع هنا بأن عملنا لا ينتهي بانتهاء هذا المؤتمر.
هذا المؤتمر ما هو إلا مجرد بداية لما نأمل أن يكون مجتمعاً مستداماً يعمل معاً ويبحث عن أفكار جديدة. فنحن لا نحفظ التاريخ فقط، بل نضع حجر الأساس للأجيال القادمة. لذا أدعوكم جميعاً للتواصل، تبادل الأفكار والتعلم من بعضنا البعض، فمن خلال هذا التعاون سنحقق التقدم الحقيقي والمجتمع المستدام. وأخيراً، لم يكن هذا المؤتمر وهذا الحلم ليصبح حقيقة لولا الدعم من دولة الإمارات العربية المتحدة وجامعة السوربون في أبو ظبي، وخصوصاً راعينا الرئيسي المكتبة والأرشيف الوطني لدولة الإمارات العربية المتحدة. لولا مساهماتكم ما كان لهذا الحلم أن يتحقق. أشكركم جميعاً، وأتمنى أن تستمتعوا بالمؤتمر كما استمتعنا نحن بالعمل على إعداده. نشكر الدكتورة هالة بيومي على كلمتها القيمة والإلهام الذي قدمته لنا حول الأرشيف الرقمي وأهميته في العالم العربي. إن رؤيتنا وجهودنا المستمرة في هذا المجال تعزز من مكانتنا كمؤسسات رائدة في حفظ التراث وتوثيق المعرفة. سيداتي وسادتي الحضور الكريم، نود في هذه المناسبة أن نعرب عن خالص شكرنا وتقديرنا للرعاة الكرام الذين أسهموا في دعم هذا المؤتمر وإنجاحه، مقدرين إيمانهم بأهمية تطوير الأرشيف الرقمي والحفاظ على تراثنا العريق. إن دعمهم المتواصل يعكس التزامهم العميق بالمساهمة في بناء المستقبل ويحفظ تراثنا وثقافتنا للأجيال القادمة. يشرفنا الآن دعوة سعادة المدير العام عبد الله ماجد آل علي إلى المنصة لتسليم الجهات الراعية والمشاركة دروعا تذكارية تعبيرا عن امتناننا وتقديرنا لدعمهم وتعاونهم. المركز الوطني للبحث العلمي الفرنسي سينارس، ويمثلها الأستاذة البروفيسورة هالة بيومي المشرفة العلمية للمؤتمر. مركز الدراسات والوثائق الاقتصادية والقانونية والاجتماعية سيداج، ويمثلها البروفيسور فريدريك لاغرانغ مدير مركز الدراسات والوثائق الاقتصادية والقانونية والاجتماعية. جامعة السوربون أبو ظبي، ويمثلها البروفيسورة ناتالي مارتن براس نائبة مدير جامعة السوربون. مكتبة الإسكندرية، ويمثلها الأستاذ الدكتور أحمد زايد مدير مكتبة الإسكندرية. شكرا جزيلا لكم، ونأمل أن يستمر تعاوننا المثمر في تعزيز هذا القطاع الحيوي بما يخدم الحفاظ على تاريخنا وثقافتنا. والآن استراحة لمدة 10 دقائق، وبعدها سنستكمل
المؤتمر بجلسة حوارية حول الأرشيف الرقمي والذكاء الاصطناعي.
ازاي؟ Okay. خمس دقائق إن شاء الله وسنبدأ الجلسة الحوارية الأولى في هذا اليوم.
حضورنا الكريم، ندعوكم الآن إلى جلسة حوارية في مجال الأرشيف الرقمي والذكاء الاصطناعي. تدير هذه الجلسة الدكتورة هالة بيومي، وستناقش مع خبرائنا في هذا المجال السيد حمد المطيري مدير إدارة الأرشيفات في الأرشيف والمكتبة الوطنية، والسيد حاتم يونس خبير سابق في الأرشيف والمكتبة الوطنية، والآنسة شيخ العبدولي من شركة نوال الطاقة. نرحب ثانيا بالسادة الحضور، ونبدأ جلستنا الأولى لهذا المؤتمر، ونرحب بالآنسة شيخ العبدولي من شركة نوال الطاقة في أبو ظبي. الآنسة شيخ العبدولي حاصلة على درجة الماجستير في إدارة الأعمال، كما أنها بصدد الحصول على درجة الدكتوراه، وحائزة على عدة جوائز مختلفة مثل جائزة أفضل طالبة إماراتية وجائزة الشيخة فاطمة بنت مبارك وجوائز أخرى كثيرة. ننتهز فرصة وجودها معنا لنوجه إليها عدة أسئلة، ونسعد بالإجابات التي ستثري بها المناقشة اليوم. الآنسة شيخ العبدولي، هل يمكنكم تقديم نظرة عامة عن دراستك حول الذكاء الاصطناعي وتأثيره على إدارة السجلات؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولاً أشكركم على هذه الضيافة الجميلة. معاكم شيخ العبدولي مديرة التوثيق المتكامل من شركة نوال الطاقة التابعة لمؤسسة الإمارات للطاقة النووية. لها شغف كبير في مجال الذكاء الاصطناعي. طبعاً هذا الشغف قادني إلى إجراء الكثير من الأبحاث لدراسة تأثير الذكاء الاصطناعي في تنظيم السجلات الإلكترونية وإدارتها. طبعاً الطرق التقليدية في إدارة السجلات تحتاج إلى الكثير من الجهد والوقت لإتاحتها للمستخدمين، وأيضاً لإتلافها ولإدارتها ولتنظيمها، وطبعاً مما يؤثر على إنتاجية الشركة وكفاءتها في اتخاذ القرارات، مما يدخلها في دوامة مستمرة لتطوير مستمر حتى تصل إلى المستوى الأفضل لتقديم خدمات أفضل للأفراد والمجتمع والمؤسسة بشكل عام. طبعاً توجد الكثير من الدراسات التي تكلمت عن هاي التحديات في مجالات وقطاعات مختلفة. فمثلاً في القطاع الصحي ذكرت الكثير من الدراسات بأن سوء تنظيم السجلات الإلكترونية ممكن أنها تؤثر على الكشوفات الطبية والعلاج الطبي، مما يؤثر على صحة المرضى. وأيضاً توجد الكثير من الدراسات التي أكدت بأن سوء تنظيم السجلات ممكن أو لها علاقة بعدد الوفيات في دول كثيرة، بالذات في قارة أفريقيا. أما بالنسبة للقطاع التعليمي، أكدت الكثير من الدراسات بأن سوء تنظيم السجلات لها تأثير سلبي على المستوى الأكاديمي للطلبة، نظراً لعدم إمكانهم من الحصول على أي أدلة لترقية الطالب مثلاً من مستوى إلى آخر. وأيضاً ذكرت الكثير من الأبحاث عن تأثير سوء الذكاء الاصطناعي في قطاع العدل من ناحية إعطاء الفرد لحقه، نظراً لعدم إمكانيتهم من إيجاد الأدلة حتى تدعم القضايا التي تستقبلها قطاع العدل لدعم الأفراد والمجتمع. طبعاً دراستي ركزت على قطاع الطاقة في دولة الإمارات العربية المتحدة. طبعاً حالياً لا توجد دراسات كثيرة أجريت في قطاع الطاقة في دولة الإمارات عن تأثير الذكاء الاصطناعي في تنظيم السجلات وإدارتها، ولهذا السبب تم التركيز على تقييم آراء الخبراء في فكرة إدخال الذكاء الاصطناعي في تنظيم السجلات في القطاع الطاقة. وطبعاً مثل هذه الدراسات التي تستقطب الحصول على آراء الخبراء والمستخدمين لابد من استخدام نموذج معين، وتم استخدام التام ثيوري تكنولوجي أكسبتنس ثيوري الذي يستخدم بشكل كبير من قبل الباحثين لدراسة رأي المستخدم وتفاعله مع التكنولوجيا الحديثة. فطبعاً يقيس آرائهم من عوامل كثيرة. فالتام ثيوري يتركز على 6 عوامل. العامل الأول ألا وهو العوامل الخارجية، وطبعاً الدراسة ركزت على عامل الابتكار، عامل الدعم الفني، وعامل سياسة المنظمة، وأيضاً انفعال الفرد أو تفاعله مع استخدام الذكاء الاصطناعي في تنظيم السجلات. وطبعاً عندما يتم
تصميم النظام من قبل المؤسسة لابد من دراسة تأثيره على سهولة الاستخدام وأيضا فائدته بشكل عام للمؤسسة، مما يؤثر على سلوك الفرد. فإذا لاقى الفرد سهولة في استخدام النظام سيحب النظام وسيستخدمه بشكل مستمر، ومن هنا سيؤثر على نيته في استخدام النظام وأخيرا الاستخدام الفعلي للنظام. فتم توزيع الاستبيان الذي تم التدقيق به من قبل خبراء في جامعة أبو ظبي على 5 مؤسسات في دولة الإمارات، وطبعا تم تحليل النتائج باستخدام سمارت بيلس سوفتوير، وأغلبية النتائج كانت إيجابية، مما حقق نجاح لهذه الدراسة عن تأثير الذكاء الاصطناعي بناء على آراء الخبراء في دولة الإمارات العربية المتحدة. شكرا جزيلا على الإجابات التي أسرت اليوم معرفتنا حول الذكاء الاصطناعي. نود أن نوجه إليكم سؤالا آخر: ما هي المشاريع الحالية في شركتكم التي تتعلق بالذكاء الاصطناعي في إدارة السجلات؟ وكيف تسهم هذه المشاريع في تحسين عمليات إدارة السجلات؟ طبعا شركة نوال الطاقة التابعة لمؤسسة الإمارات للطاقة النووية سباقة في استقطاب مثل هذه التكنولوجيا الحديثة، وبالذات الذكاء الاصطناعي في مجالات مختلفة لتنظيم أنشطتها المختلفة في الشركة. فمن ناحية تنظيم السجلات طبعا عندنا مشروع كبير وسيتم الانتهاء منه إن شاء الله في 2026، وهو عبارة عن أتمتة جميع النماذج باستخدام الذكاء الاصطناعي. طبعا الذكاء الاصطناعي راح يدخل في جميع مراحل تنظيم السجلات الإلكترونية لشركة نوال الطاقة، من مرحلة الإنشاء، التصنيف، إلى النشر والإتلاف أيضاً. فالذكاء الاصطناعي سيساعد المستخدم في استكمال النموذج، لأنه سيكون مرتبط بأنظمة أخرى تساعد الذكاء الاصطناعي في جلب البيانات من أنظمة أخرى، حتى تساعد المستخدم في إكمال النموذج بوقت أقل مقارنة بالطرق التقليدية. وأيضاً من ناحية التصنيف باستخدام الذكاء الاصطناعي وباستخدام أحكام معينة داخل النظام سيتم العمل عليه عن طريق الذكاء الاصطناعي لتصنيفه بشكل أوتوماتيك، وراح يكون إن شاء الله له تأثير كبير على إنتاجية الشركة من ناحية استخدام الذكاء الاصطناعي في تنظيم السجلات وإدارتها. طبعا توجد مشاريع أخرى من ناحية الإتاحة للمستخدمين، فعندنا مشروع كبير اللي هو Centralized Search Engine. سيكون هذا المشروع كبير راح يساعد المستخدم بجلب السجل أو الأرشيف من أي نظام كان باستخدام نظام واحد عن طريق الذكاء الاصطناعي. طبعا الذكاء الاصطناعي راح يدرس الكيوردز اللي يدخلها المستخدم في النظام، ومن هالناحية راح يطلع له جميع النتائج، ومن هنا سيتم الحصول على الوثيقة المطلوبة. شكرا جزيلا أنسة شيخة العبدولي، وشكرا عن حوارك الممتع حول الذكاء الاصطناعي وتأثيره على إدارة السجلات ومستقبله في السنوات القادمة، وكذلك المشاريع الحالية. نفتح باب الأسئلة للسادة الحضور بعد الانتهاء من كلمة السيد حمد المطيري والسيد حاتم يونس. ننتقل الآن إلى السيد حاتم يونس، وهو خبير فني في المكتبة والأرشيف الوطني في دولة الإمارات العربية لمدة 15 عاماً، وكذلك له تاريخ طويل في مجال الأرشفة الرقمية، وقام بعدة مشروعات طويلة وكان له مردود هائل لها على هيئة المحفوظات الوطنية ووزارة الخارجية والإمارات العربية بأكملها. وأحد أكبر إنجازات السيد حاتم يونس هو مشروع أمانة جدة بالمملكة العربية السعودية، والذي استمر لمدة عامين. ونذكر أيضا الشهادة المهنية في إدارة الأرشيف والوثائق بالشراكة مع جامعة السوربون. أهلا وسهلا أستاذ حاتم. لينا لحضرتك سؤال أول: ما هي الأخطار الشائعة في مجال الأرشفة الإلكترونية، وما هي التحديات المستقبلية؟ الأخطار كتيرة جدا لما تكون عندنا غياب الاستراتيجية، لما يكون عندي ببتدي الأرشفة الإلكترونية وأنا ما عنديش استراتيجية.
الاستراتيجيه لسه ما حدش ابتداها وما حدش فيها، فما عملوش استراتيجيه انا عايز اروح فين. يعني انا عايز اعمل النهارده ارشفه الكترونيه ليه؟ يعني هو سباق فقط، ولا بيبقى فيه خطوات، في ستيبس معينه، في استراتيجي عايز اوصل لفين خلال الفتره القادمه؟ ايه هي الارشفه الالكترونيه؟ ازاي اجزأها؟ ولما يكون عندنا الاستراتيجي في حد ذاتها بتنقسم، بيطلع منها السياسات. فالسياسات الخاصه بالارشفه الالكترونيه لازم تطلع مجموعه من السياسات، وكل سياسه من هذه السياسات لازم يطلع منها الاجراءات، زي اجراءات الرقمنه. هل انا اعمل عمليات رقمنه من غير ما يكون عندي اجراءات على الاجهزه وعلى الماتيريال وعلى النوعيه وعلى الستاندر؟ اني ستاندر هستخدمه في عمليات الارشفه الالكترونيه؟ فلازم تطلع مجموعه من الاجراءات، كل ده قبل ما ابتدي اعمل رقمنه. اللي بيحصل حاليا معظم الجهات، ومش في الامارات، في جهات كتيره جدا في بلادنا العربيه، بيبتدي يعمل رقمنه، ياخد الوثائق كلها من غير فرز من غير اي شيء، يبتدي يعمل عمليات رقمنه ومن غير ما يعمل جرد. فهو مش عارف حتى الرقمنه اللي هتحصل دي، هل المفروض كل اللي موجود ده يحصل له رقمنه، ولا جزء منه الاكتف ولا السيمي اكتف، ولا اللي رايح للاتلاف او رايح للارشيف الوطني؟ فالاخطار كتيره جدا. فلازم يكون في يعني عندنا استراتيجي ويطلع منها سياسات، عندنا اشخاص مدربين فاهمين ايه هي اللي مطلوب في المؤسسه، تحديد اني ستاندر هنستخدمه. الارشيف الوطني هنا والمكتبه الوطنيه في دوله الامارات عندهم مجموعه كبيره من الستاندر في الباب العاشر، كاتبين الستاندر بتاع الارشفه الالكترونيه، فغير الادله اللي صدرت، غير النشرات. فبنطلب من اخواننا في الجهات الحكوميه انه قبل ما يتسرع في عمليه الرقمنه ويجيب شركه ويحصل، وحصل كتير جدا ان احنا استشارونا بعد ما ركبوا نظام، كذا جهه حكوميه حطت نظام، وبعد ما النظام ركب استشاروا الارشيف الوطني. ودي كانت مشكله، ان احنا رحنا لقينا لا في خطه تصنيف ولا في خطه حفظ الملفات. اخر جهه طلبت مننا ان احنا نعمل تدقيق او تشخيص للنظام الالكتروني اللي هم اشتروه، وكان نظام قوي. النظام احنا ما عندناش مشكله في النظام، بس النظام مفروض يعمل الريكوايرمنتس، يعمل المتطلبات. فانا لو ما عنديش متطلبات واضحه، فالشخص بتاع الاي تي بيجي يركب النظام بالستاندر بتاعه، الا اذا انا كان عندي ريكوايرمنتس، عايز اعمل متطلبات معينه، عايز اعمل انتجريشن مع الانظمه اللي موجوده عندي، عايز اعمل ربط اللي هي الانتجريشن، عايز اعمل مايجريشن من انظمه معينه، عايز انقلها الى النظام الجديد. فدي كلها من الحاجات المشاكل اللي بنصادفها. الحاجه الثانيه في المشاكل برضو، يعني في دلوقتي شركات استشاريه متخصصه في هذا الموضوع، فبنفضل يا اما يعتمدوا على الاستشاريين الموجودين في الجهه نفسها، او يستعينوا بشركات اخرى، او يستعينوا بالارشيف والمكتبه الوطنيه. ففي عندهم اوبشنز كتيره قبل ما نتسرع ونيجي الكلام ده. اخر مره كنا في الشهاده المهنيه عفوا، واحد من زمايلنا اللي حضروا الدفعه اللي اتخرجت امس، فبيقول ان شاء الله انا اول ما ارجع المؤسسه بتاعتي هقول لهم حط لي بادجت عشان نبتدي في الارشفه الالكترونيه. فده شيء جميل، بس ده تسرع. ان انا قلت له انت اساسا هتجيب البادجت كام؟ قال لي هقول لهم 10 مليون. هسالك انا 10 مليون دول بتوع ايه؟ هتصرفهم على كام سنه؟ فين الاجهزه؟ فين البرامج؟ فين السيستم؟ هل المتوافق مع الانظمه الالكترونيه الموجوده في المؤسسه؟ ممكن ما تتوافقش. فلازم يبقى في ربط الريكوايرمنتس او المتطلبات تطلع ما بين قسم الاي تي او التكنولوجي المعلومات، وكمان الريكوايرمنتس اللي هي خاصه بالارشيفيين. فلازم يكونوا الاثنين مع بعض. لما تنزل مناقصه او تطلع ار اف بي ار اف اي، لازم تكون الاثنين مع بعض، وفي نفس الوقت يكون التقييم للتندرز يكونوا مع بعض. جزيلا. وطبعا ده موضوع يطول جدا الحديث فيه ويحتمل ساعات وساعات طويلة، فإحنا هنكتفي بهذا الجزء ونعطي الكلمة قبل ما أقدم السيد حمد المطيري، وهفتح باب المناقشة في الموضوعات الشيقة سواء من الآنسة الشيخة العبدولي أو السيد حاتم يونس. وأسعد اليوم طبعا بتقديم السيد حمد عبد الله المطيري، وهو صاحب المنزل قبلنا جميعا،
وكلنا هنا يعني ضيوف عنده، وبكرر شكري على ما استمتعت به أنا شخصيا في إعداد المؤتمر معه ومع فريق العمل، وعلى رأسهم الأستاذة عزة الكعبي والأستاذة منى الحوار. أنا أسفة باخد من وقتكم هذه الدقائق لأني لم أعطيهم حقهم في الشكر أثناء كلماتي. أهلا بالسيد حمد المطيري، وهو طبعا مدير إدارة الأرشيف في الأرشيف والمكتبة الوطنية بدولة الإمارات العربية المتحدة، وتضم الإدارة تحت قيادته 5 أقسام رئيسية: الأرشيف التاريخي، الأرشيف الحكومي، والأرشيف الرئاسي، والأرشيف الإلكتروني، والحفظ والترميم. وقد قاد سيادته تعاونا بين هيئة دار الكتب والوثائق الوطنية وجامعة السوربون أبو ظبي، مما أدى إلى إطلاق برامج أكاديمية رائدة في إدارة السجلات وعلوم الأرشيف. يطول الحديث طبعا عن السيد حمد المطيري، إلا أنني سأتوجه إليه ببعض الأسئلة نظرا لقصر الوقت. أنا بالحقيقة كل ما بقرأ عن ما بتقوم به حضرتك بيجي في بالي جملة دائما: بين متفائلين يرون أن الذكاء الاصطناعي يعد نقلة تكنولوجية نوعية في تاريخ البشرية، ومتشائمين يعتبرونه قنبلة موقوتة. ما رأي حضرتك في هذا الشأن؟ شكرا دكتورة. في البداية الشكر موصول لكم ولفرق عملكم على التنسيق والتنظيم لضمان نجاح هذه الفعالية. اليوم نجتمع نحن كلنا، الكل جاي من قطاع خاص، من قطاع حكومي. لا أعتقد أن هناك شخص يشك أن الأدوات والتقنيات المتطورة لها دور إيجابي إن شاء الله على معالجة البيانات. أعتقد أن هناك تحديات وهناك فرص أيضا لاستخدام الأدوات الذكاء الاصطناعي والتقنيات المتطورة. استمعنا لأختنا شيخة تتكلم عن المشاريع لتوظيف الذكاء الاصطناعي، تكلمنا وسمعنا أستاذنا حاتم يتحدث عن ضرورة وجود استراتيجيات وسياسات تضمن التطبيق. ولكن أعتقد أن قبل ذلك محتاجين أن نتفق على المفاهيم الأساسية. ما هو الذكاء الاصطناعي أو ما هي التقنيات الناشئة والمتطورة؟ هل نحتاج فعلا لها في هذا المجال ولا ما نحتاج لها؟ هل هناك تحديات حقيقية تم تعريفها؟ بالأمس كنت أناقش هذا الموضوع مع أحد الزملاء، أن هل نحن في البداية حددنا ما هي المخاطر والتحديات التي نحتاج لذكاء اصطناعي أو غير الذكاء الاصطناعي لمعالجتها؟ عملية تحديد التحديات والاتفاق عليها والاعتراف بها. أعترف أن هذا تحدي موجود عندي، أو هذا نقص موجود عندي، أو هذه أمور أنا أحتاج أني أنا أطور فيها. بعد ذلك تجي مرحلة تحديد ما هي الحلول المطروحة أمامي: الذكاء الاصطناعي، بلوكتشين، تحليل البيانات، أو حتى مواصفات أحيانا أو مقاييس عالمية. كنا اليوم أيضا نتحدث مع الخبراء عن ضرورة أيضا تبني مقاييس ومواصفات تضمن وجود منظومة قبل المنظومة التقنية، المنظومة الإلكترونية، منظومة إدارية تمكنني أنا من فهم واستيعاب ما لدي من معلومات، ما لدي من بيانات، وكيف لي أن أثري هذه المعلومات لمجتمعات المعرفة، للمستفيدين، للباحثين عن هذه المعلومات التاريخية. أيضا تأتي بعد ذلك عملية تحديد ما هي الأنظمة التي يجب تطبيقها وكيف يتم تطبيقها. الكثير للأسف من ذكر أستاذ حاتم سباق، هو فعلا سباق، ولكن أيضا في هذا السباق يجب أن نراعي إمكانية الاستفادة القصوى من هذه التقنيات المتطورة والحديثة. الكثير للأسف يقوم بعملية الأتمتة، وهناك أيضا إشكالية كبيرة في الفهم أو التفرقة ما بين الأتمتة والذكاء الاصطناعي. هناك خلط ولبس كبير في مسألة الأتمتة. هناك إجراءات للأتمتة وهذه موجودة من سنوات عديدة، وأيضا الذكاء الاصطناعي، ولكن في اختلاف كبير بالمفاهيم. فتوحيد هذه المفاهيم من بينها أيضا جزء أساسي. للأسف كثير من المشاريع تفشل بسبب البدء بآخر مرحلة، هي تطبيق النظام الإلكتروني قبل ما نحن نتفق على المفاهيم، نتفق على السياسات والإجراءات والحاجة الأساسية من هذا. لا أريد أن أطيل عليكم، نتمنى إن شاء الله منكم أسئلة
تتحدانا تتحدى فكرة المؤتمر لنصل إن شاء الله لحلول نتفق عليها وعلى تنفيذها إن شاء الله. شكرا جزيلا. وطبعا احنا بننتهز وجود معانا في هذه المناقشة السرية السيد حمد المطيري والسيد حاتم يونس والآنسة الشيخة العبدولي لنفتح باب المناقشة للسادة الحضور لإسراء المناقشة. في مايك. أكيد. We need mic down here, please. حسبين. Thank you so much. Radwa Zaki, head researcher from Bibliotheca Alexandrina. بتكلم ليه بالانجليزي عربي. رضوى زكي، كبير باحثين في مكتبة اسكندرية. كنت عايزة أسأل، أكيد الأرشيف الوطني ممكن يكون في مشروع أو في صدد إنه هو يقوم باستخدام ال AI في مكان زي الأرشيف، فلو ممكن حضرتك تطلعنا على هذا المشروع، لأن في طبعا جهات تانية مثلا بدأت تشتغل في ال AI ممكن بشكل مختلف زي دايرة التراث والثقافة أو في تعاون بينكم، خصوصا أكيد كان في حاجات مشاريع ديجيتايزد من الأول، وبرضو ده ممكن يكون سؤال مركب شوية. هل الحاجات اللي هي ديجيتايزد برضو هيتم استخدام ال AI فيها، ولا هيتم استخدام ال AI في حاجات from the scratch؟ يعني احنا هنبدأ نشتغل على الدوكيومنتس والوثائق من الأول خالص ونعدي البروسيس بتاعت الديجيتايزيشن اللي هي كانت خلاص تعتبر دلوقتي بقت قديمة. شكرا جزيلا. شكرا على السؤال. أنا بس برجع خطوة وراء. نحن طبعا في دولة الإمارات تبنينا سياسة واستراتيجية للذكاء الاصطناعي وهي موحدة على مستوى الدولة. تفضلي. وطبعا على الجهات الاسترشاد بهذه السياسات والإجراءات وتطبيقها بما يتوافق مع الرؤى والاستراتيجيات في دولة الإمارات. في الأرشيف والمكتبة الوطنية في عندنا 2 ستريمز. الستريم الأول هي البيانات اللي تحولت بطرق أو عمليات الرقمنة من أصولها المادية إلى أصول رقمية، وهذه لها بعض الممارسات أو الإجراءات التقنية اللي استخدمنا فيها على سبيل المثال الأوسيارينج، تحويل النصوص إلى أو تحويل الصور إلى نصوص مقروءة. كانت النتيجة للأسف غير مرضية، ولكن بعد ما استخدمنا بعض الأدوات اللي فيها نوع من الماشين ليرنينج طورت وحسنت من جودة المخرج اللي موجود في الOCR، ولكن هذا أيضا لا يعتبر يمكن خلينا نقول تنفيذ على مستويات عالية في مسألة الذكاء الاصطناعي. الذكاء الاصطناعي يعني متطور أكثر من هذا الأمر. هذا الموضوع بالنسبة لي أنا يعتبر جزء من الأتمتة وجزء بسيط من الماشين ليرنينج. الجزئية الثانية هي الستريم الثاني، مسألة البيانات المولودة رقميا، وهذه الآن نحن ننسق في البداية مع المؤسسات ذات العلاقة مثل هيئة تنظيم الاتصالات والبيانات الرقمية، الحكومات الرقمية. نضع في البداية سياسة تنظم هذا العمل بحيث أن هذه البيانات الرقمية تصب بطريقة صحيحة وممنهجة، وخاصة أن هناك تحدي كبير أن البيانات تحتاج أيضا إلى بيانات وصفية اللي هي الميتا ديتا بالضبط. فهذه الأمور نحن شغالين فيها على المستويين، وعندنا أيضا مشاريع لوضع استراتيجية قصيرة المدى لتوظيف الذكاء الاصطناعي بشكل أكبر. شكرا جزيلا للسيد حمد. وهل هناك أسئلة أخرى من السادة الحضور لضيوفنا الكرام؟ السلام عليكم. أحمد عبيد، استشاري نظم إدارة الوثائق في المملكة العربية السعودية. بشكر حضراتكم أولا على المداخلات الجميلة. سؤالي بشكل مباشر للأخت شيخة، وطبعا أرجو التعليق من الحضور الكريم على المنصة. حضرتك ذكرتي في المشاريع القادمة موضوع تصنيف الوثائق من خلال الذكاء الاصطناعي.
وزي ما حضرتك أكيد عارفة إنه الوثائق في تصنيفها بترتبط بالدوكيمنت أونر، الوثائق الإدارية تحديدا، وده بيترتب عليه درجات سرية وصلاحيات اطلاع، خاصة في مجال شديد السرية زي الطاقة النووية. هل نطمئن للذكاء الاصطناعي في تصنيف الوثائق، ولا التصنيف يجب أن يكون بشري ويجي بعد كده عمليات التكشيف أو الميتا داتا باستخراجها من خلال الذكاء الاصطناعي؟ شكرا. طبعا بشكل عام يجب علينا أن لا نثق بالتكنولوجيا، يعني التكنولوجيا بتساعدنا في كثير من المراحل في تنظيم السجلات الإلكترونية، ولكن بنفس الوقت لازم يكون في تدخل بشري. فنحن عادة إذا دخلنا الذكاء الاصطناعي طبعا راح نعلم الماشين ليرنينج كيف يقدر يصنف الوثيقة بناء على البيانات والتايتل مال النموذج إلى ما هناك، فراح يصنفها لنا، لكن دائما لازم يكون في تدخل بشري للتأكد أن التصنيف كان صحيح. فهذا الستيب لازم احنا ندخله في جميع مراحل الذكاء الاصطناعي إذا تم إدخاله في تنظيم السجلات، لأن إذا ما كان أي ريفيو من الموظفين ممكن أنه يروح للمكان الغلط وراح يؤدي إلى تسرب بيانات سرية، مما قد يؤثر على الشركة بشكل عام. شكرا جزيلا الأخت الشيخة العبدولي. ودكتور أحمد زايد له سؤال. حسنا هني أول صف. شكرا. شكرا جزيلا. طبعا أنا بشكر حضراتكم، وأنا يعني لأن قضية الذكاء الاصطناعي وعلاقتها بموضوع الأرشفة بتثير كتير من الأسئلة. أنا هثير ثلاث قضايا أساسية. في القضية الأولى حدود السرية في حفظ المعلومات. يعني أنا لما بعمل أرشفة هل كل المعلومات متاحة؟ هل ممكن إن احنا إيه المعايير اللي في ضوءها نقول هذه المعلومات تتاح وهذه المعلومات لا تتاح؟ هذه المعلومات فيها خطر الإتاحة وهذه المعلومات فيها عدم خطر للإتاحة. أنا أعتقد إن دي قضية مهمة جدا، وهي متصلة طبعا بإن احنا دلوقتي حدود الاختراق قائمة ويعني معروفة لدى الجميع. ففي مشكلة كبيرة جدا في إن احنا نحتفظ بالمعلومات اللي احنا بنجمعها وما تبقاش خطر على الدولة اللي بتجمعها وكده. القضية الثانية حدود التغطية. يعني الأرشفة دي هتستمر لغاية فين؟ يعني هل ممكن مثلا أبص ألاقي المعلومات الشخصية بتاعت الأشخاص بعد كده في مرحلة متقدمة تبقى المعلومات بتاعتي وبتاعت حضرتك وبتاعت حضرتك كلها موجودة في الأرشيف، وتبقى الدنيا كلها يعني مفيش فيها أي شكل من أشكال الأمور الشخصية. يعني لازم نفكر في دي من دلوقتي، لأن احنا في بدايات الأرشفة، بس احنا بنعمل المصالح الحكومية، بنعمل الصحف، بنعمل المجلات، بنعمل الحاجات المكتوبة، بس في المستقبل هتستمر لغاية فين؟ وهل ممكن تبقى فيها خطر على حرية الأشخاص وحدود حركتهم؟ دي نمرة 2. نمرة 3 بقى القضية الكبيرة جدا، أخلاقيات الأرشفة، لأنه هذا موضوع أنا أعتقد إن احنا ممكن نعمل، يعني كان لازم يتعمل له جلسة، أعتقد يمكن يكون في جلسة ولا حاجة. لأنه أنا من الموضوعات اللي بتشغلني جدا جدا موضوع الأخلاق، واللي منها هشيل 3 حاجات بسرعة جدا. أول حاجة الاستخدام، إزاي بنستخدمها، لأنه مش مهم إن أنا أعمل أرشفة، بس مهم إن أنا هستخدمها في إيه بالظبط. يعني هل أنا بستخدمها عشان لأنه في آفاق بعيدة جدا للاستخدام بتاع الأرشفة في خطر. هدي مثال مثلا إنه ممكن جدا جماعات معينة تستخدمها ضد بعضها البعض، إنه يبقى في مثلا بيانات عن قبائل معينة، بيانات عن أشخاص، عن عائلات، عن أشخاص معينين، قبائل، عن أحداث سياسية معينة ممكن تستخدم. وإحنا في
في تاريخ العرب عموما الحاجات دي تم استخدامها كتير جدا يعني في الماضي، فممكن يبقى فيها خطر استخدام سياسي. الحاجة التانية، هل احنا ممكن نستخدمها لخدمة الناس؟ بمعنى ان احنا عندنا في مصر مثلا كتير جدا دلوقتي من اللي عايز يطلع شهادة ميلاد، اللي عايز يطلع شهادة وفاة، اللي عايز يعمل اي حاجة بيروح المكنة ويطلع الحاجة دي حاجة اللي احنا يعني نؤرشف من اجل خدمة المواطن، سعادة المواطن يعني. ودي حاجة احنا بنقدر دولة الامارات على ان مفهوم السعادة عندها مفهوم واضح جدا، وفي كلام عن انه هدف التنمية في الاخر خالص هو سعادة البشر. فاحنا محتاجين الارشفة دي تبقى موجودة عشان سعادة البشر، مش عشان تخلق بينهم اشكال من اشكال الصراع او اشكال من اشكال التنابز او وبعدين اليات النقل والاقتباس. يعني ايه الحدود اللي يخلي واحد ينقل او يقتبس من احنا عندنا في الكتب نعرف اليات النقل والاقتباس، بس في الارشفه لان الحدود ما تبقاش واضحه بالشكل الكافي، فممكن يكون في مشكله في عمليات النقل والاقتباس والتسريبات، الحمايه من التسريبات الالكترونيه اللي هي ممكن تعمل شكل من اشكال الاذى او شكل من اشكال الخطر يعني. معلش يا دكتوره انا اسف جدا اطلت في الكلام، بس بالعكس حبيت ان انا اسير بعض الاشكالات او بعض الحاجات اللي ممكن حضراتكم يكون ليكوا راي فيها بالتاكيد يعني. شكرا جزيلا. اولا بشكر الدكتور احمد زايد، وهسيب الكلمه طبعا للساده الضيوف يعقبوا، بس اعتقد ان النقاط اللي طرحها الاستاذ الدكتور احمد زايد تحتمل ساعات وساعات من المناقشه بل وايام، لكن طبعا هترك ضيوفنا الكرام يعقبوا على الحوار الجميل اللي فتحه لنا الاستاذ الدكتور احمد زايد. شكرا دكتور احمد. بالنسبه لدرجات السريه كمثال، احنا كنا بنشتغل في احدى الوزارات، احنا كارشيف وطني لما كنت معاهم رحنا بنشتغل في جهه من الجهات الحساسه داخل الدوله، كانوا جايبين شركه من الشركات الخاصه اللي بتحدد درجات السريه، تحديد درجات السريه، شركه من الشركات العالميه اللي بتحدد الوثيقه دي بناء على ايه درجه سريتها 1 أو 2 أو 3 أو 4. فبناء على مجموعه من المعطيات، بناء على المعلومات العسكريه وامن البلد واسماء الشخصيات، الشركه حددت مجموعه ان هم حوالي 4 ليفل او 5 ليفل من الدرجات السريه. لما حددوا درجات السريه بهذا الشكل حصل تعميم داخل الجهه، لان البيانات اللي طلعت بيها او التقرير او تحديد درجات السريه او تقرير درجات السريه ما هو السري في حد ذاته، فهو بيعرف الجهه كلها كل المتعاملين معها داخليا وخارجيا درجه السريه كذا معناها كذا كذا كذا، والبيانات تبقى شكلها ايه، ويتم مخاطبتنا باي شكل، هل الكتروني، هل ورقي، هل في ظرف مقفول، هل مع مخصوص واحد يجي شايل الظرف بنفسه ويسلمه يد بيد. فحاطين حتى الاجراءات ازاي تتم. لما ده الشكل العام. الشكل الخاص بقى موضوع الارشفه الالكترونيه او الوثيقه الالكترونيه، بلاش الارشفه الالكترونيه، احنا بنتكلم في الوثيقه. على فكره برضو مفهوم الارشفه الالكترونيه كتير جدا من الاشخاص تتخيل ان الارشفه الالكترونيه هي عمليه الرقمنه. الارشفه الالكترونيه مش الرقمنه، هي دي البدايه بس اذا كانت الوثائق ماديه. فاذا كانت الوثائق ماديه فاحنا محتاجين نحولها الكتروني عشان تبتدي بروسيس كبير جدا منه. فنرجع تاني موضوع درجات السريه، ده سباق ما بين التكنولوجي وما بين الهاكرز. فلازم احنا حتى واحنا بندرس الجماعه بتوع في الشهاده المهنيه في جامعه السوربون بنقول لهم انتوا ارشيفيين، بس انت لازم يكون عينك كمان على درجات السريه. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انت تعمل تدقيق على او تشخيص على زمايلك في الانفورميشن تكنولوجي، مين اللي بيعمل، هل بيحصل ابديت. انت راجل مش تقني بس مسؤوليتك، لان الوثائق دي خاصه بيك. الوثائق دي المحتوى اللي موجود عند زمايلنا في تقنيه المعلومات هو يخصنا احنا كارشيفيين او يوزرز موجودين، وبناء عليه انت من حقك حتى لو انتش عندك علم تقني، ما انتش دارس تكنولوجيا، بس تعرف في حاجه اسمها لوك فايل، مين اللي اخذ باك اب، مين اللي بيعمل كذا، مين اللي بيعمل كذا. دي من حقك ان انت تعمل تدقيق عليهم، ما تروحش تشوف البيانات. ولو انا رحت وقفت وشفتهم بياخدوا باك اب مش هفهم حاجه، بس انا عندي اللوك فايل
اللي بيقول ان فلان عمل الباك اب اليوم الفلاني، فلان رجع عليه، اتخذ مع السواق الفلاني، اتحفظ في الشنطه الفلانيه، راح البنك الفلاني، فانت تبقى مطمن ان الباك اب راح سليم. دي البروسيجرز اللي موجوده، وان يبقى في اجراءات مكتوبه ازاي الباك اب ده بيتعمل. ونفس القصه من ناحيه الريستور، احنا فوجئنا بجهات كتيره جدا بيعمل باك اب بس ما عندوش ولا اجراء ريستور، ولا يعرف يعني ايه ريستور، ولا بيعرف يسترد البيانات. فكانت مصيبه، انت عمال تاخد باك اب وما بتاخدش البيانات. شكرا جزيلا للأستاذ حاتم، وأنا شايفة الجلسة شيقة جدا والحديث يطول فيها، وطبعا خلال الوصلات بين الجلسات والأخرى هيكون في مجال لتبادل الحديث وتبادل المناقشات ويطول. بشكر السادة الحضور، وبشكر السيد حمد المطيري، السيد حاتم يونس، والأخت الفاضلة الشيخة العبدولي، وأترك لكم الجلسات الأخرى تستمتعون بها، وشكرا جزيلا. بسأل سؤال لأختنا شيخة العبدولي طالما ان احنا موجودين، واخر سؤال وسريع، هل استفدتي من دراستك في الشهادة المهنية في جامعة السوربون؟ أكيد. استفدتي ازاي؟ من ناحية أني أتعرف على القانون الاتحادي رقم 7/2008 وكيف نقدر نطور من سجلاتنا كوننا شركة خاصة، considering كل مراحل تنظيم السجلات. هل تنصحي بهذا الكورس لجهات أخرى أو لحد عندك؟ أكيد. فالكورس طبعا وايد راح تستفيدون منه، ومع الخبراء مثل الأستاذ حاتم والدكتور سفيان وأحمد موجب، فأكيد. هل أرسلتي حد الدورة القادمة؟ نعم، فتم تم إرسال 3 موظفين من شركتي، لأن عشان نجاح الدورة اللي قدمها الأستاذ حاتم وجامعة سوربون، فتم إرسال 3 موظفين من شركة نوال الطاقة في الدورة القادمة. شكرا شيخ. زي ما انتوا انا والله اللي فعلا في انا اسف، انا بدور على موبايلي اصلا.
نشكر أعضاء الجلسة الحوارية الكرام على مشاركتهم القيمة وإسهاماتهم الهامة في النقاش. حضورنا الكريم، ندعوكم الآن إلى جلسة حوارية أخرى تديرها البروفيسورة بسمة مخلوف من جامعة HEG للعلوم التطبيقية والفنون في سويسرا الغربية. سيشارك في هذه الجلسة البروفيسور محمد عبد المجيد الذي سيتحدث عن موضوع الذكاء الاصطناعي التوليدي في الأرشفة الرقمية العربية. ستتناول مشاركته كيفية استخدام الذكاء الاصطناعي لتحسين الأرشفة الرقمية للمواد العربية. صباح الخير، أهلا وسهلا بجميع الحضور. ممكن نعملها فول، ممكن نعملها فول سكرين. أهلا وسهلا بجميع الحضور، سعيدة جدا بحضوري اليوم في هذا الجمع الطيب، وسعيدة أكثر بلقاء الزملاء والخبراء الأفاضل، وخاصة جميع التلاميذ المتخرجين من جامعة السوربون. أهلا وسهلا بكم الكل. So my name is Basma Makhlouf Sabu. I'm here with a great mission. I'm glad to have this mission today to welcome our expert and brilliant scientific, Mohammed Abdul Majid. So I will take a few minutes just to explain how we will deal with this hour. We will have exactly about 65 minutes. So we will get the first 50 minutes for Dr. Mohammed Abdul Majid, and then we will welcome comments, questions, of course, to ask our experts. Few words to present briefly our experimented scientific. Professor Mohammed Abdul Majid is a Canada Research Chair in Natural Language Processing and Machine Learning, and serves as an Associate Professor at the University of British Columbia and MBZUAA also. So his research focuses on large language models with broad applications in archives. So you guess now why he is invited today. He is also focusing in the recent research on health, education, social networking, safety, information management, and financial services. Dr. Mohammed Abdul Majid is the director also of the UBC Deep Learning and Natural Language Processing Group. He is co-leading also the AI and archives in the wonderful and remarkable research Enterprise Trust AI. He is co-leading the Ensuring Full Literacy Partnership. He is working also with a lot of other initiatives, innovative research, supported by leading organizations including Google, MAD, Amazon, the Natural Sciences and Engineering Research Council of Canada, in the Social Sciences and Humanities Research Council of Canada, the Canada Foundation for Innovation, and the Digital Research Alliance of Canada. His research has been featured in global venues such as Nature, MIT Technology Review, and a lot of other achievements. He is well involved in teaching activities, of course, and he is
involved in many programs and scientific programs in several universities. I cannot take a lot of time, nothing to add to this. Please welcome and join me to welcome the speech of Mohammed Abdul Majid. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالطبع سعيد جدا بوجودي معكم اليوم في الأرشيف والمكتبة الوطنية في أبو ظبي. يعني أحب أن أشكر يعني السادة المنظمين للمؤتمر والمستضيفين لي سواء في الأرشيف المكتبة الوطنية أو في جامعة السوربون، طبعا الدكتورة هالة وأستاذ حمد يعني كل الأساتذة يعني السادة الحضور. أنا هتكلم باللغة الإنجليزية، يعني طبعا أنا بحب اللغة العربية، لكن أنا also acknowledge إن بيننا يعني بعض الزملاء والزميلات اللي هم لا يجيدوا اللغة العربية. So today I am going to talk to you about this topic, generative AI for Arabic digital archiving. You probably have seen this image. I'm showing it because it is a computer-generated image. So this is, you know, some people would call it AI art. If you accept that AI can produce art at all. I mean, I find it very beautiful myself. And the idea here is, you know, if computers can do this today, they can actually do lots of other useful things. Today, I'm here to talk to you about applications of AI on the field of archives. And those who are experts in this field would know that there are these functions. They are usually referred to as archival functions. And here my focus is how do we employ AI to perform these archival functions in ways that move us forward. So there is a creation and use of trustworthy records, appraisal and acquisition of archival material, arrangement and description of these materials, retention and preservation, management and administration of records and archives, and also reference and access. You know, I'm not an expert in the field of archives. I come from the AI side of things, but you know, I hang around with a lot of colleagues like Basma, for example, who know about archives more than I do. And I think it is through this collaboration and discussion that we can, in any field, move forward and achieve progress. So what I call the archives problem or the archives question is the central focus of some of the work that we are doing. So the idea here is to develop AI systems for records and archives competently and efficiently while maintaining the nature and trustworthiness of the records. That's a very central question that we have been thinking about, in particular in the context of Inter-Pares Trust AI, which is a mega collaboration that I am co-directing with my colleague, Professor Luciana Duranti from UBC, with a very large group of people. I'm very happy and proud to be here today with our partners. You know, I know that, you know, in the Sorbonne and also in الأرشيف الوطني في أبو ظبي, they are also partners with us in iTrust AI. And we have a very, very large group of people from 4 different continents, more than 100 organizational partners in this collaboration. So I'm going to talk to you today about some of the work that we have been doing in the context of this particular collaboration, but in general, you know, I do other work outside this collaboration in my research group. And you know, I'm involved in some other activities that also involve industry level AI development and so on.
So I also will touch on some of the things that are outside I Trust AI. Taking just a very quick step back, what is generative AI anyways, right? I think, very simply put, we've been hearing about AI. You can think about, a generative AI as a subset of a subset of a subset of AI, right? So we have AI, we have machine learning, which is a particular way of doing AI. We have deep learning, which is a specialization within machine learning. And generative AI is a modern wave of technology that is basically about producing new content across different types of modalities using particular types of techniques. And in the back end, this is all driven by large language models. Sometimes people refer to these as foundation models. And these models are general purpose technologies that enable us to do whatever we're seeing today, right? And, for example, if I wanted to think about how they work, at the core of them, they are very, very simple. These are next token prediction machines. So we've lots of data, for example, online. We can take all of this data, and then we can try to train a model to predict what the next token in text would be, right? So if I have the token it, I can predict that the next token should be is, and then given it and the is, I can predict that Sunny is going to be the next token, and then Sunny in and in Abu Dhabi, right? And I'm always aware that I have the correct answer because I, anyways, brought this data from, let's say, English Wikipedia, for example, or a news website, right? So I can always, every time the model goes wrong, I can correct it based on this ground truth information that I have access to. And these are called self-supervised systems, self-supervised in the sense that I have the answers and then I can correct them using these answers that I have not anyways put any effort to prepare. I mean, I just take the data from the web and these answers are there anyways. Okay, so I said, okay, AI, a subset of it is machine learning, a subset of it is deep learning, and then we have generative AI, and I said that driven by large language models or foundation models, which are at the core of them are next token prediction machines. So far, so good? Okay. Then there is an issue, and the issue is the majority of the models that have been developed up to now are sort of language biased in the sense that they don't cover many, many languages. I mean, the world today has more than 7,000 languages, 7,000 لغة. And we did some analysis of a frontier model like ChatGPT, for example. We did a lot of empirical evaluations of it across 600 plus languages. And we found that it could actually, and this is like 6 months ago, it could actually, when we give it a piece of text and say, what does this text belong to, which language this is, right? It is able to recognize, let's say, 30 languages with, high accuracy. And then when we go higher than this, it just goes lower. It can't really know what these languages are. So, I think a few months ago, there was an iteration of development from OpenAI to this particular model and say, okay, now we can handle 50 languages. Well, the world has 7,000 plus languages, right? And so there's a lot of linguistic, gap that still exists today. And then a lot of the work we're trying to do is to actually bridge this linguistic gap by, training models on many new languages as well as dialects of these languages. And I'll talk to you a little bit more about what that means in the context of Arabic, for example. We do a lot of work on Arabic and its dialects. We also do a lot of work on African languages. And Africa is a very rich continent. Linguistically speaking, it has about 2,000 languages and language varieties and dialects. Okay, once we train these next token machines, we now want to align them. What does aligning these models mean? We want them to be able to respond to human instructions or human requests in ways that are precise, not deceptive, not dangerous, helpful,
and so on and so forth. So you can load this concept of alignment with a lot of requirements and desired intentions that the people who develop these models need, right? So I call it the alignment problem. I'm giving you a little bit of very high level introduction about what generative AI means, and now I am going to quickly turn into archives and applications in archives. So bear with me for a couple more minutes. Okay, I just want to sort of situate the work that we do with AI into the technology landscape. Okay, so we want to align these models, and there is a lot of work that has been also done on understanding how aligned these models are so far. And so one of the studies, for example, has looked into this, taking a bunch of the frontier models, and they have found that responses from these language models are more similar to the opinions from certain populations. Okay, take ChatGPT or any of these models and ask it some questions that try to infer opinions from these models. And then they found that, okay, they would usually respond with opinions that are more aligned to what a North American, or somebody from the US or Canada or Australia or Europe would think. That's sort of, also some level of bias, because the idea here is if you want to create inclusive technology, you need to be inclusive. You need to represent different communities, different populations, and so on and so forth for these models to be truly aligned, okay? So far I talked about large language models, and I talked about how they are pre-trained, and I talked about their linguistic coverage and the idea that there is a gap as to how many languages they cover. And then I talked about, this idea of alignment and the fact that there is bias in how much they are aligned to represent diverse communities. Okay, then now let's turn to Arabic a little bit, right? Because, this is about Arabic digital archiving. And the Arabic language, so if I ask people a question, just in the spirit of lightening it up a little bit, is Arabic a single language or is it more than one language? If I ask you, raise your hand if you think Arabic is a single language. Okay, so it's a little bit so as an expert, I would tell you Arabic is a collection of languages and language varieties and dialects. I'll just simply put it this way. And the idea is that, what is the definition of a language anyways, right? If two people are talking to one another, let's say an Egyptian and a Moroccan, anybody from Morocco here? Okay, great, yes. Well, of course, Hana. And Aida. So, if we speak in dialects, we wouldn't probably understand one another or each other. Why? Because it's not mutually intelligible. And so I would immediately classify these dialects as two different, they are not. So this is why we say Arabic is a collection of languages, language varieties, and the dialects. Okay, so the focus of a lot of the work that we have been doing is on this collection of languages, language varieties, and dialects. And, we can talk about classical Arabic, the type of Arabic that you would see in old, a classical literature, some sort of, مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من عالي. This type of poetry and so on. Versus, what we call today as modern standard Arabic, which is the type of Arabic that you would see in mainstream media, in news organizations, in the news in general, pan-Arabic media in general. And then we also have dialectal Arabic, all of this variation that, usually can be categorized geographically speaking. But there's also a lot of variation even within the country level. So if you look at Egypt, for example, people who live in Sinai
speak a particular dialect of Arabic that is different from people who live in Marsa Matruh, like on the west, the Western Desert, versus people who live in Nuba, for example, right? And you can go to different, I know also in UAE here, for example, there are lots of dialectal variations and so on. I've been working with a number of my students who also kind of like educate me a little bit about this dialectal variety within this country here, but also in other places in the Arab world. So, long story short, there's a lot of linguistic diversity when we talk about Arabic, okay? And that simply means or translates to a lot of work that needs to be done if we were to actually develop AI technologies that are able to interact with Arabic and also be deployed in a field like archives. Because today you have archives, they are not necessarily in only standard Arabic. They can be classical, they can be also dialectal sometimes, because we are not only dealing with textual archives, we also talk about radio archives, for example, speech-related technology come to place here. Audio-visual archives, and so on and so forth. So I just want you to appreciate the fact that there's a lot of richness around building these technologies that would deal with this linguistic diversity. Okay, add to this linguistic richness the cultural richness that exists. The Arab world, it cuts across 2 different continents, right? So we have Asia, we have Africa. It's also a very extended geographical landscape, right? And it's not necessarily purely monolithic. There's a lot of diversity as to ways of living, ways of thinking, what people celebrate, what types of food they eat, and so on and so forth, right? And so this is all can be packaged into this concept of culture, which packages all of these things, I could talk more about what culture is and so on, but, the idea is, when we deal with language, we're not only talking about language. Language doesn't behave in vacuum. It actually is tightly related to practices in the real world, how people carry themselves, day to day in their lives. It's related to culture. And so if we develop AI for Arabic, we need to also be thinking about culture. Okay, 14 slides, more than 15 minutes so far, so I will go faster, and I can go faster, I can promise you. Now I want to talk about, when we build these technologies, I just want to give you a very quick idea about, what is natural language processing, which is like, a field that allows us to do lots of work with archives, right? At a very high level, we talk about natural language understanding, and we talk about natural language generation. Natural language understanding is, an example of it. I give a piece of text to a model, and I say, classify the sentiment. Is it positive sentiment, negative sentiment? Classify the emotion. Is this person who's saying, are they happy or sad? Or, to give you an example from archives, I give a document and I say, identify parts of this document that are very sensitive. I want to declassify this document to release it to the public, but there are certain things that I know are sensitive. I want to actually remove them before I declassify the document, right? So that's also some sort of text classification, let's say, okay? It falls under this area of natural language understanding, okay? Now we talk also about natural language generation. So let's say that we have a system that would allow a student of archives, for example, to ask a question, what is a record, right? And then we want the system to generate an answer. This is called question answering. So that's some sort of natural language generation. Or let's say we have a particular document that we want to translate from one language into another language. That's machine translation. That is also an example of natural language generation. So when we talk about natural language processing, we have these 2 legs, right? NLU, natural language understanding, and natural language generation, and I gave you examples of both. Okay, let's take off. We've done a lot of work on Arabic or for NLU and NLG. I'll just give you a single example, which is a model that we built actually 2 years ago. That was early on, before ChatGPT came out. And that was a model we call Jasmine. That is a GPT model for Arabic. Purely it
pre-trained on Arabic text. We didn't take English text, translate it, and then pre-train the model, because that would carry a lot of culture that is outside the Arab. We just wanted it to be purely Arabic. And Jasmine does a lot of amazing things. It can actually write news stories, right? So we give it like one sentence and we say, complete the article. And it would write a whole news article, for example, in Arabic. I don't have time to read, but we wrote a paper about this a couple years ago, and we have done human evaluations, and we show that it actually writes very fluent Arabic. So if we give the text to a number of humans and say, is this text coming from the model or is it written by a human? Humans cannot tell. They cannot tease this apart. It's like random chance of telling what is what, which means that the model writes very fluent Arabic. Not only this, it could also write conversations. If I just give it a piece of text that is coming from a conversation, even in dialect, this is an example from Egyptian dialect, "Man khallas shughlina wa nkhallas ya hani bi walla," and then the mother just goes on A, and then hani bi. All of the black text is written by the mother. It writes out a full conversation. "Hani bi aywa ya madam, madam أنا عايز أتكلم معك شوية في موضوع مهم جدا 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 ومش عارفة أقولها لك إزاي. هاني خير إن شاء الله يا ماما في حاجة ولا إيه?" And so on and so forth. This is all written by a model. And it can actually amazingly, not only in standard Arabic, but can actually go into dialects, which is very interesting. And it can write tweets and whatnot. And we even experimented with it, like trying to get it to write something like that looks like poetry. It did a reasonable job trying to mimic Abu Tayyib al-Mutanabbi. I think, there is a long way before models can actually write poetry. But as you know, computer scientists get crazy sometimes, and then we just want to create technology that does everything, right? Okay. Now let me turn into archives and culture and digitization a little bit. I told you about Arabic, the diversity of Arabic, the fact that we've been building lots of technologies for Arabic. I told you about the Jasmine model. And I'll come back with more technologies in a bit. But I want to tell you now, okay, given the fact that we have access to the technologies that we have built, what can we do, right? And why would we do it anyways? This is from Muqaddimat ibn Khaldun, one page from Muqaddimat ibn Khaldun, Ibn Khaldun, and this is from Mathaf al-Louvre of Abu Dhabi here. And it's kind of like, shown on a wall, right? Taken by my camera. And now the idea is, amazingly, we are all of a sudden turning our cultural heritage into content that we can interact with in new ways, right? And the concept that I have in mind is, wow, we can take things like this, we try to put it on walls, or we put it in other places, we kind of like transform it in multiple ways. And it would be really amazing if we are able to compute over this content, because we have a lot of content that exists today, until today, in forms that we cannot really compute over. We cannot search a lot of data that exists in non-machine readable format. Even if you took the book or the handwriting and you sort of like digitized it, digitizing it just means like you scan it, right? But that doesn't necessarily mean you can search it. That doesn't necessarily mean you can actually generate knowledge out of it, right? And I think that's the next stage that we need to be thinking about, and then put AI on top of that. And we would need to do things before we get there. So that triggers us thinking about cultural heritage, right? And talking about cultural heritage, that Arabic has always, for a very long period of time, been an oral culture. Arabs had an oral culture. They would go into markets, they would recite poetry. That was their commodity. That's what they were known for, right? And that content sort of like, started to get written. And these writings, as you can see, still exist in makhtutat today, and manuscripts that, we're not necessarily able to compute over them. We just have it like this, and we have to manually kind of spend time working on them. So the idea here is, can we do something about this, right? Well,
what comes to mind immediately is this idea of, oh, we can do optical character recognition, OCR. And when I say OCR, I also have in mind handwriting recognition, because you can take, typed text that is just an image, you turn it in, it's computer typing or like ala katba or whatever, and then it's just like scanned and it's there, but you cannot search it. Or somebody wrote something, مخطوطات and so on, and is scanned and you have it and you cannot search it. Can we take both of these and then, process them? When I visited Abu Dhabi National Archives before the library got into the mix, I think 3 or 4 years ago, I don't know if Hatim is still here, but Hatim took me into a tour and he said, you see all these newspapers? And I said, yes. And he said, sometimes we get a request and then we spend a lot of time going through all of these newspapers just to find out something. And I said, what is the problem? He said, we don't have good OCR to operate over these. We cannot really process these done. And then, at that time I wasn't working with this problem at all, and said, okay, I'll probably start working on this, area. And then we actually created this model called Qalam. We just published a paper about this 3-4 months ago. And it is able to take, these data and then turn it into machine readable. It's a really complicated problem when you think about it. Because, I can show you, for example, here, this is handwriting in Arabic, and you have all these ligatures and you have diacritics when people write Arabic as well. There's a lot of overlap between the different characters, and there are all these loops and, different contextual shapes. The same character would be written in different ways depending on its context, in the text. The use of dots, and so on and so forth. It's a very complex problem to kind of how do we create models that allow us to do this, right? And so we've been working on it, and I think, we achieved lots of interesting results, and we have a state-of-the-art model that can do OCR and handwriting recognition for Arabic. The error rate is very nice. And it's more complicated than this, because you also need to do this layout analysis. You look at these old documents, and then you'd have something, a paragraph that's upside down, or you have all these footnotes, and you can have the text and then somebody writing something on some part of the page and so on. And you would need to process all of this. It's just to appreciate how challenging it is to develop these models. But the idea is, once you have this, you can actually do amazing things with all the material that we have. My own personal dream is, there will be one day that we can take all these huge amounts of text that just exist today without us being able to process and compute over, and actually put these models, and then all of a sudden we can generate a lot of knowledge out of these with just this technology, okay? And I think the technology is today mature enough to allow us to do amazing things. Only in the last 6 months to a year, there has been several things that are, okay, let me just make sure I say this very clear so that you guys understand it. The software that you are working with, most probably is old. If it is 1 year old, it is old. Okay, and I'm saying this as a scientist. I go to conferences, I've done 5 conferences in the last month or so. I know what people are talking about and what are publishing and so on. And I know that a lot of progress just happened in the last 6 months to a year. So if you're working with a software for this problem, it's old already. So there is bleeding edge work that people are doing right now. And I'm saying this about OCR and handwriting recognition, but it also applies to many other things. And I'm saying this, and I'm saying it in this way, just as an invitation for us as people who are decision makers, who work with, with libraries that are renowned in the Arab. مكتبة اسكندرية، أنا كنت في مكتبة اسكندرية الأسبوع اللي فات يا دكتور في المؤتمر المعلوماتية الإفريقية مع حضرتك ومع so I attended that conference as well. And I know that in these institutions, if you adopt the new work and the new technology, you can do amazing things. Okay, so now turning from OCR, let me go to something else.
I will tell you quickly about some of the work we've been doing, with the UNESCO, for example. The UNESCO is a big organization. They have, they have their own records and they have their own radio archives. For example, they have textual content that is multilingual. They want to be able to describe this content automatically, assign metadata on it, for example, to make it accessible to the public. They have a lot of radio archives, from the 50s, for example, that come into, you'd have like conversations between people who are speaking different languages, not necessarily only English. And they just want to, instead of like hiring interns, for example, to go over this data manually and say who is saying what and all of this, it would be just like nice to have like models that would, do something like, for example, here, this is an image of, UNESCO Radio Archives collection and so on. It would be nice to just assign something as simple as what is the language in this text, right? And this is just showing a demo from one of the tools we have created. It can handle many languages, so I give it a piece of text from Italian, and then it says this is Italian. If you know Arabic, this is also Egyptian Arabic. In Egypt, people would ride this on cars, al-Hilwa Dim al-Mansura, just like describing a car. And so we built this technology that can actually also sort of like, given a piece of text, can actually assign what is the language of this. And if you do this automatically, it added some values to the records that they have and so on. And by the way, we've done this sort of like language identification technology even beyond languages. We have, this is work that we have published in 2020 or 2021 that does Arabic dialect identification. Just given a piece of text, it can tell you this is Egyptian Arabic, this is Moroccan Arabic, this is Mauritanian Arabic, this is Emirati Arabic, and so on. And we actually went down to the level of, sub-country level. So because, as I said before, even within countries, there is lots of variation. This is again tying to the idea of building technologies that service people in their own dialects. I would like to use this phone in the way I like to use it. I don't want to accommodate the Siri model so that I can communicate with the phone. It's now Siri fired. I wanted to speak to it in my own dialect, the way I like. So I don't want to accommodate the technology. I want the technology to accommodate me. Do you understand this concept? So this is really what this is about. We want technologies. I call the work I do, I call it AI for people. We want the technology to serve people. How are we doing in terms of time, yeah, Basma? 5 minutes. Can we make it 7, 8, 10? Okay, I'll go quick. Generous 5 minutes. Okay, got it. So the work we've been doing for the UNESCO also, we build these speech technologies that allow them to do lots of accessibility around their radio archives, for example. And in general, in our research group, we've been building lots of technologies. For example, I'm showing you here for Arabic. So, automatic speech recognition, for example. If somebody is speaking in Arabic, you want the model to caption what they are saying. We've published, a couple of papers, major papers in major conferences this year, for example, to do not only standard Arabic, but also dialectal Arabic. And this is like beyond what exists in the market today, because most of the tools that exist, even from big tech and so on. I mean, we just published a paper that I'm going to present in a couple of weeks about you called it Casablanca because I was in Morocco and I was very happy to be in Morocco. And we, for the first time, we are introducing models for Mauritanian Arabic speech, Lahja al-Hassaniya. So there are some dialects that for the first, we're doing this for Emirati Arabic, for example, being here in UAE, which is also, so the idea is building technologies for people. So we've been building lots of speech technologies, ASR and so on.
And this is Casablanca. I already talked about it, which is like multi-dialectal Arabic speech processing. And one interesting thing that I will just, well, maybe I shouldn't. Okay, I'll stop from digressing. But there are lots of interesting things happening about this research. We do community work. Like, we kind of build a team of people who get together and do something that is much bigger than, what a small team would do. So this paper, for example, has 27 authors on it from across the different parts of the Arab world, which is something that makes me very happy to be able to work with people from different countries and kind of like do something together collaboratively like this. Okay, quickly, because we talk about visual archives, right? We have also been very carefully thinking about this because, there is this, amazing visual culture that exists in the Arab world given the diversity in the Arab world, right? So recently we've been developing vision language models that are able to take a photo and then you can ask it questions about that photo. You can say, what is going on? They will tell you this is a celebration that is happening in Qatar or Egypt or Morocco. What is this celebration about? What is exactly that type of activity people are doing? And all of this is happening in Arabic, okay? So we're kind of like introducing this ability to take anything visual and then compute over it. And, think about applications of this in the field of archives. I can talk to you about the field of diplomatics, for example. You take a document and you want to understand the different parts of the document and kind of like get some idea about the structure of the document, or you want to summarize the document and whatnot. Okay, this is some output from that model, given it, this is from Yemen, الجنبية, if you know it. And then ما المواد المستخدمة في صناعة مقبض الجنبية, and then the model would kind of like start answering in standard Arabic. We got it also to actually write in Egyptian Arabic. Extensions of this work would be like, here, for example, in UAE, the local culture and the richness that exists in the types of activities, food, daily activities, and so on. You can actually create models that can interact in this way as well, right? Or thinking about the Arabic and the Islamic history, right? Because there is a lot of archival content that exists in that space as well. And thinking about vision language models, what can we do with AI if we are able to operate over this type of content, right? I'm kind of like, just triggering you thinking about some of these ideas. And we're working on these multimodal models. We want to create models that I can write to it or speak to it. Not only in standard Arabic, but also in dialectal. This is Moroccan Arabic, and this is Masjid Jami' al-Fana in Marrakesh. And then we want the model to actually be able to kind of like respond in Moroccan Arabic or Egyptian Arabic or Emirati Arabic and so on. So again, we're doing a lot of work. So for example, we have a huge project right now that is trying to do machine translation between Arabic dialects into standard Arabic, into English, into Spanish, into French, into Italian, and so on. And for the first time, again, we're bringing some of these dialects to the technology landscape. 4 or 5 slides to go, almost done. So generous 1 minute. So another technology, I already started talking about machine translation. It's an amazing field, machine translation, right? Because we can actually take content from one language, turn it into another. And we live at an age and a day that you can give me a document written in a particular language. I can do OCR on it and then translate right away into a different language, or maybe give you speech, summary in speech, for example, from that. So it's, I will use the word, but, just be cautious. It's magic. The AI has turned things into amazing, capabilities. And, even like a few years ago, we've created this model called the Turjuman. We released it. It cost us, I don't know, $100,000 or something. We actually wrote it into a Python library, and anybody can download it and work it. It can take from 20 different languages into standard Arabic. We are now, we have a new model that is coming out that's 10 times bigger than this, that can handle dialects, that can do amazing translation. And we're looking forward to,
showing people the capabilities of these models, deploying them to do things that would be very helpful for people in their institutions or in their daily lives and so on. 3 or 4 quick slides about some of the tools we have built very, very quickly. For example, this is a tool, we call it Octopus because it can do lots of things. One of the things it can do, for example, I don't have time to go over all of this, but it does lots of things, and you can read for yourself. But one example here, I can actually do diacritization, تشكيل النص العربي, which is very important for speech, for example, or speech recognition, right? And these are outputs from different categories of the model and so on, but I can give it poetry and then it will start doing the tashkil on it and so on. Very capable model because we also, these models, the larger the model is, the more capable it is, and we've scaled this up 10 times bigger. Some of the tools are around, I showed you the Jasmine model early on. This model can do lots of things. It can do sentiment analysis, it can do dialect identification, it can do emotion recognition or irony recognition, and so on and so forth. Some of these models are like, wide capabilities. Okay, my last 2 slides is about something in archives that you don't want to miss. AlphaSense is a technology that we actually created in the industry. So this is my startup, Invertible AI. And this is a family of large language models that do social intelligence. You can use it to generate sentiment labels like for text, but also it explains its own decisions. It tells you, for example, if you are a business or if you are in an archive institution or a library, and you get feedback from people who use your services, and you want to know how much people are happy or not about a particular service and so on. This model will allow you to actually, and it will generate a dashboard and a kind of visualization, and it tells you exactly what things you need to improve in order to improve the service and things like this. I don't have time to talk about it. My last slide, very last slide actually, is about, so I told you about I Trust AI that I mentioned earlier. We took AlphaSense, which is developed in the industry, and I wanted to show my colleagues in this project how it can actually be useful for them. And what we did is a very simple thing. We took about 2,500 documents in PDF, and then we allowed search over them. So for example, here's this saying, what is a record? If you are an archivist or you do archival education, and you want to actually use this for education and so on, then it actually gives you an answer, and it can show people the particular documents the answer came from, or to do a summarization of this document and so on. I'd be happy to talk about, and this is like, if I have more time, I would show you a demo of this, for example. Just wanted to thank my students, my research group. This is a subset of them, and all the funders who have supported our research. That's it. Thank you again. Let's open the discussion. If there are any, yes, this is the challenging task of the mic. Who is? To be green here. Here. This is the Okay, shall I start the question? Yes, please. Let's go with the question. Okay, thank you, Doctor, for this presentation. It's amazing. I'm Azza Izzat from Bibliotheca Alexandrina, and I have 2 questions. My first question about the HTR.
We are working in Bibliotheca Alexandrina in a huge project for digitizing a dictionary of Ahmed Pasha Kamal, and we had met different challenges for reading the manuscript. My main question that when we started to use the HTR, we found difficulty in reading the dictionary because of its bad handwriting. In addition that it was multilingual. It includes more than 13 languages. So do you think in future the HTR will be accurate to be used in reading such type of manuscripts? This is my first question. Do you want to answer and then I can Yes, ask? yes. Okay. Thank you for the question. Thank you very much. I love Bibliotheca Alexandrina. I'm originally from Egypt, if you don't know. Yeah, I know. Maybe some people don't know. No, I know, and we are very proud of you. Yeah, thank you very much. And I remember when I growing up, I used to go to the library and spend hours just sitting in the library. I love just being there. It's very inspiring institution. And so your question about can we use these OCR and handwriting recognition technologies in a particular context that would allow you to work with your particular project that involves 13 different languages to build the dictionaries, right? Yes. Yeah, I think, in these cases, I would say, try it, see what is the, latest, like one issue that we have right now, one challenge that we have is what I mentioned. There is a gap between what is possible research-wise and what is available in the market today. So the software, because it takes time to go from innovation to productionization, the technologies that you use today is not the technology that exists. It's just the technology that people were able to productionize and put it in the market, right? So very soon you will see lots of these technologies being in production. Okay. And hopefully this would allow people to accelerate the rate of progress they do in their different projects. And so my hope is that, we've been seeing lots of papers that do these technologies across different languages. It's actually easier to do this for Latin-based languages, for example, English, French, Italian, and so on. And I can explain why, but you go to languages such as Arabic, and just by virtue of Arabic being morphologically complex, the word in Arabic, and the word here is defined as a space delimited string, just a bunch of characters with the spaces before and after. It carries a lot of grammatical information. If I say, أنلزمكموها, it's a word from the Quran, أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. أنلزمكموها is a full sentence in English if you want it. It's a question, right? If you understand the Arabic. And so the complexity makes things for Arabic a little bit more challenging and so on. But the technology is here, and the answer to your question is, I hope so. Hopefully. Yeah. So my second question, imaginative question, okay? Let's imagine together if we will next year, we'll come here again in the third round, and we will discuss something, not AI, I think, artificial super intelligence. So what it will do, what we are going to discuss. Can you ask that again? Now we are discussing artificial intelligence. I'm imagining next year there will not be artificial intelligence anymore. There will be artificial super intelligence. What it will do and what we are going to discuss. So I think I will answer this way, this question in a particular way. Thank you for the question. Yeah. I think before actually we go there, my suggestion is for us to upscale our training in the different institutions. I want every single institution to train its people about, what AI is, what is possible today, how does it work, and so on. Because what is going to happen, and what is already happening, is that in different organizations, even at UBC, which is, UBC is a major research institution, we are discussing at the level of the university, what does our digital strategy should look like? What should we do as an institution that provides higher education at a global scale, right? So every single institution needs to think about
how it trains its own people in libraries, you know, in museums, in government, and so on. And I know that in 100%. So there needs to be lots of training programs that are, you know, ongoing. It's not a one-time thing, you know. Even like, so we're kind of like people who work in archives, you know, lots of education needs to happen, and it needs to happen all the time. And people who are in decision-making positions, they also need to read about this, they need to go to conferences, they need to host workshops and brainstorm and, you know, put together like even small think tanks and so on, so that they can allow their institutions and the organization and society at large, even, you know, in schools, you know, the level of AI that can be deployed for language learning or education in general is amazing today. We wrote a paper a couple months ago that generates stories for children. You just like tell the model, I want a story, and this is in Arabic. I want a story about, I don't know, a penguin and a cat playing together in a jungle or whatever. And I want this to happen in Alexandria, Egypt, right? And then the model would actually generate a story. And if you think about, you can generate pictures for this, photos, amazing photos. Anyways, so I think I tend to digress in my answers. So yeah, thank you very much. Thank you, Mohammed. Let's take another question. Yeah, hi, it's David Risley from NYU Abu Dhabi. Hi. I was really very interested in the visual culture slide, which was kind of a minority slide, right, in the rest of this talk, which seemed to be largely about language. So I wanted to ask you a little bit about what's going on in visual culture, in particular with Arabic and multimodal models. I mean, because I've been playing around with, because I think people can appreciate how important something like linking language and image could actually be, not just if you're an art historian or if you work on photography archives or something like that. But I wonder, what are the challenges for Arabic with multimodal, meaning, in other words, those models that link language and image together, and what's kind of going on with that? Thank you very much for the question, and I love NYU Abu Dhabi, and I think we met before. Yeah. So I think the challenge right now is, the main challenge that I see is, how do we make sure that technology is culturally inclusive for Arabic communities? I mean, there is a lot of work to be done to allow these models to write fluent Arabic, not only in a standard form, but also in dialectal form. If you go, I mean, in one of our papers, we show that if you go to ChatGPT and give it the ChatGPT version that takes images, and you give it a photo and ask it a question in a dialect, in Egyptian Arabic, for example, it will respond in standard Arabic. And that's not what you want. You want it to respond in the same dialect that you asked the question in, right? And so I think now we want the models to be culturally inclusive. If you give it a photo that belongs to a very local culture, it should be able to communicate about it, and also to be linguistically inclusive, such that it takes into account all these dialects. We have some work on this, so we actually published a couple of papers, one about a model called Peacock, and another one called Dalla. Dalla is like the coffee thing in Arabic. And we kind of continue to work on this, and I think, you know, hopefully many other people will be also doing the same thing, and there will be lots of progress. Thank you for the question. Hello. Okay. Yes, how are you? I want to ask about yes. I want to ask about Amazon. Amazon that's owned by Jeff Bezos. Do you think Jeff Bezos, he uses AI technology, can be used other than chatbots within Amazon sales engine or not? So you are asking if data from a corporation like Amazon can be used beyond their commercial interest, or like, I'm just not very clear on the question. I mean,
if that is what you mean, since the mic has migrated anyways, I think data in any institution can be used for in multiple ways. Yes, absolutely. You know, I remember in the year 2008, I was in a conference a very long time ago, and then the guy who invented Wikipedia was a new thing at that time, and somebody was asking him a question of like, you know, what do you think if Google doesn't show Wikipedia top ranked in your search, in their search? Which means like, you know, a fight between Google and Wikipedia happens. And the guy's answer was, his name is Jimmy Wales, I think. He said, well, we can always turn Wikipedia into a search engine. Like we can fight back. So that just means like any type of corporation can use the data in different ways. And so I think the data that Amazon has, you know, can be used, you know, they have a lot of personal information about people. You know, they can know what do you like, what type of food you eat, what do you like, how do you spend your time, your activities, and so on. And that can be just like used for, you know, a wide range of. Okay. Yeah, so I think I would be very happy to discuss offline, I guess. Okay. Yeah. Yeah. Okay. Thank you very much for the question. Frédéric Lagrange from CEDEJ in Cairo. I have a question about the automatic recognition of Why don't you say it in Arabic? You speak good Arabic. I was really impressed. Since the questions are in English, I switched to English. Sure. I had a question about the automatic recognition of Arabic dialects. I wanted to know what exactly are the informations. Are you working with dialectologists? What are you entering? What are the tags that allow for the recognition, for the oral recognition of an Arabic dialect? Are you inserting, for instance, information that has to go with phonetics and phonology, for instance? I'll just give an answer, an example. For instance, if I say, you will write it in Arabic the same way, but if you say Libnani, you're Lebanese. If you say Lubnani, you're Syrian. So could it actually be recognized based on the phonetics of a given dialect? And what exactly is the part of the deep learning in this? Do you have to add the information? What is exactly generative in this? Thank you very much for the question. Maybe offline we can speak Arabic together. I think, so your question is that like, how does this work? What types of cues would the model pick in order to identify different dialects? Yes. And are we using like these phonetic features and so on? Like dialect identification can be done based on text or based on speech. And we actually do both. So given a piece of text, we can try to detect which dialect it is coming from. And if it is text-based, then the model will try to pick on some particular lexical information, you know, like bandura versus tamatim versus tomatish versus, you know, like the same word, you know, lamoon versus hamid versus, you know, halib versus raib, you know, all these mean different things. Okay, I probably confused people who don't know about dialects, but, you know, these lexical information. And it actually can pick on sub-word level information that I wouldn't actually talk about. But you know, if it is a speech, yes, it will get into all the auditory cues that kind of like make different dialects what they are. And how does this happen? Like how does the model work with this? Given particular amounts of data, the model will learn automatically, and that's the magic of deep learning. You know, it would actually identify the particular features that allow it to do the classification automatically without you as a linguist or as an engineer kind of like manually giving it what it should be looking at. But it will, so deep learning in general, there's a paper that was written in Nature a few years ago about this. It's just like gives you, how do you represent the data, you know, and how you extract it. I'm very sorry for that. Dr. Ahmed, you had a question? Hello? Yes, please. Hi. Yes, my question is mainly about the handwriting recognition, especially. Especially we are in the era where there is a kind of intersection between people who really write
like to write on paper, and other people can write on tablets and whatever. So how long do you think it's can take for the HWR to be really reliable and we can use it for handwriting, especially in Arabic language? That's my question, just like a time bound, like will it be soon? Yes, I don't, so I think, you know, it's an issue of, I don't know. I think the technology we have already created, we can put it into production, and I think it can actually be very useful. We just didn't turn it into software, but it wouldn't take us much time to do that. But, you know, in general, let's say, you know, in 3 years, this will be pervasive. Many different parties will put this into production, and there will be lots of software that does this. And because the methods are, you know, a lot of people know how to do these things. So what I understood, it's easy and it can be soon. It's not easy, but it's not also impossible, and I think it's going to be quick. Okay. Yeah. There are still challenges. Okay. Yeah. Thank you. Praskovia Svad, Sorbonne University History Department. I would like to thank you very much for your enlightening talk, Professor Abdul Majid. Mine won't be a technical question, but rather I will build on what you've shared with us. You've said that you are building technology that is supposed to accommodate us as a people, right? And we are not the ones to accommodate technology. And so I'm just reflecting upon the ingenuity that you guys have and wondering about the sustainability of the solutions that you are bringing forward. Because you've also warned us that if you've been working with a particular software for a year ago or half a year ago, Yeah. it's already old. So now I'm thinking, looking upon the sustainability of us as a people who are embracing these technologies and wondering what sustainability you guys who are developing these technologies for us are embracing, you know, because you've also mentioned the issue of upskilling. So, you know, bearing in mind all those points that I've stipulated, Right. I'm wondering how we are supposed to hold as a society Right. as rapid as technology is evolving. Thank you. Thank you very much, Praskovia. Very, very important question. I will quickly say that I think we need to realize that we live in a particular moment where there is disruptive technology, which means things are happening at a very fast rate, and that is basically the responsibility of governments to, you know, to kind of like put policies around how these things are done, this training, the issues of sustainability, and so on. Researchers cannot actually handle all of this on their own. They need, like, you know, a lot of policies around it, and the structures and government kind of like, you know, support and so on. The same way as if you work in a library, for example, I mean, the administration is responsible for providing training programs for its people. I mean, of course, they can go and train themselves online and whatnot, but I think even like the awareness around this is also very important. Yeah. If I had more time, I would add a little bit more. Thank you so much for the question. Thank you so much. Okay. Just one last question, if possible. Okay, maybe I got several, but I'll get to it too fast. Okay. Ahmad Omar from Bibliotheca Alexandrina. Well, I've been experimenting with several LLM models like Llama and Mistral, and other GPT models. So this question is regarding Jasmine, the Arabic GPT. Yeah. Is it based on one of these models, or was it trained on from scratch, or and how does it compare to these models? Jasmine was actually pre-trained about 2 years ago. We did it before all of the models that you are talking about. We trained it on. We pre-trained it from scratch on Google TPUs on only Arabic data.
We didn't release it at the time because there was a lot of discussion about, oh, you know, like people can take these models and generate like religious content that like, try to mimic the Quran and all of that. So we thought that, you know, we just like need to kind of like be cautious and so on. We released like a 350 million version of it. And I think very soon we're just gonna release up to 7 million versions and so on. But it's kind of an independent from all these models. Independent from scratch. Yeah. Okay. So that's perfect. And how does it compare to another AI model that has been trained into Latin content and then trained to use Arabic? So Jasmine is, you know, even not our state-of-the-art model anymore. We have actually internally done a lot of other work. I just talked about it because it's the published work that is out in the public, but we have actually been doing a lot of work on top of other models that exist, like Llama 3.1 or like Gemini, all of these models. But you know, there are whole lots of issues around some of these models in terms of their biases, their cultural, you know, sort of like bias and so on. That I think, you know, you will see more and more content about this in public. So for example, just to digress very quickly, we have a paper that we just submitted to a conference where we show that take even the best frontier LLMs in the market, GPT-4o, and then we were able to jailbreak the model. Jailbreak just means like we could get it to say things that are very racist. You know, and that's a model that there is billions of dollars behind it. If you can do this to these models that, you know, are people invest on them that much, what can you do to like smaller, simpler models? So there's a lot of work around the safety and so on that needs to happen. Okay, just a quick question regarding the column OCR. Okay, regarding the column OCR, well, what model was it trained upon, and what is its accuracy that you finally got? It's trained from scratch, so it's not based on anything. We just did it from scratch, and if I remember the details well. But there is a paper that's already published about it. I'm happy to share the paper with you, and we have a big table with all the error rates and so on. It does a state of the art compared to all the other published work. Yeah, happy to share the paper with you. Thank you so much. I really enjoyed this. Thank you so much. Thank you. One last information, you are invited to lunchtime. Enjoy your lunch. Thank you for your attention. Very sorry. And see you during the day. Thank you. يسرنا دعوتكم جميعا إلى الغداء وبعدها إن شاء الله سنكمل.
نستأنف الآن فعاليات المؤتمر بجلسة خاصة حول موضوع في غاية الأهمية، ألا وهو الحفاظ على التراث. ففي ظل التحديات الحديثة والتطورات التقنية السريعة تبرز ضرورة تكثيف الجهود لضمان حفظ تاريخنا وتراثنا المشترك للأجيال القادمة. ويشرفنا أن يدير هذه الجلسة الدكتور رمضان الخولي، المتخصص في دراسات التراث، والذي لطالما أثر المجال بخبراته الواسعة وأبحاثه القيمة في صون التراث الثقافي، فليتفضل مشكورا لقيادة هذه الجلسة المتميزة. كما ندعو أعضاء الجلسة كذلك الدكتورة الغالية المغيري، التي ستلقي الضوء على دور المؤسسات الثقافية في سلطنة عمان في حفظ الوثائق التاريخية والأرشفة الإلكترونية، مستعرضة نموذج الهيئة الوطنية للمحفوظات والوثائق. كما نرحب كذلك بالسيد محمد همام فكري، الذي سيحدثنا عن رحلة الوثائق البريطانية من الإنجليزية إلى العربية، مسلطا الضوء على التحديات وأهمية الترجمة في حفظ الوثائق الأجنبية. إضافة إلى ذلك سنستمع للدكتورة عزة عزت والدكتور أحمد منصور في عرضهما حول أهمية الأرشيفات الشخصية في كتابة التاريخ عبر دراسة حالة على أرشيف أحمد باشا كمال. وأخيرا يسرنا أن نرحب بالدكتور عماد حسين، الذي سيقدم لنا دراسة حالة حول أرشيف المؤسسات الأجنبية في البلدان العربية، متناولا أرشيف الجامعة الأمريكية في القاهرة كنموذج. فليتفضل كل من الضيوف الكرام لتقديم أوراقهم البحثية وإثراء هذا النقاش الهام حول حفظ تراثنا وتوثيقه. لا أنا هتكلم من هنا بس حضرتك لو تحبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني أنا عارف بعد الغداء شوية، بعد يوم مجهد بيبقى كل شوية تعبان، لكن أظن الجلسة اللي هنبتديها هي جلسة مهمة، وممكن نسميها مش بس جلسة حفاظ على التراث، لكن هي جلسة دراسات الحالة. هنتطوف فيها ما بين سلطنة عمان وكمان الحالة في الخليج من خلال الوثائق الأجنبية، وكمان عندنا أرشيف مهم جدا، أرشيف خاص بالتاريخ الفرعوني. متحدثين 4. الورقة الثانية لدينا متحدثان مهمان جدا، يعني نأمل أن تكون هذه الجلسة جلسة مفيدة للجميع وأن يشترك الجميع في النقاشات. لن أخذ وقتا طويلا. متحدثتنا الأولى هي الدكتورة الغالية المغيري، هي أستاذ زائر في كلية التربية والدراسات العامة بالجامعة المفتوحة بمسقط، حاصلة على درجة الدكتوراه في التاريخ المعاصر من جامعة السلطان قابوس. يعني لديها العديد من المنشورات، لن أستطرد في ذكر كل ذلك، لكن هي ستحدثنا عن دور مؤسسات سلطنة عمان الثقافية في الحفاظ على الوثائق والمحفوظات التاريخية من خلال دراسة حالة لما تقوم به هيئة الوثائق والمحفوظات الوطنية نموذجا. تفضلي حضرتك. أرجو الجميع يساعدونا، لأن الدكتورة هالة قالت 15 دقيقة، فأرجوكم ساعدونا في الحفاظ على الوقت. شكرا لرئيس الجلسة، وشكرا للمنظمين لمنظمي مؤتمر الأرشفة الرقمية. وإن شاء الله الورقة ستتناول دور مؤسسات سلطنة عمان الثقافية في الحفاظ على الوثائق والمخطوطات التاريخية من خلال الأرشفة الإلكترونية. سأركز على هيئة الوثائق والمخطوطات الوطنية في مسقط نموذجا. طبعا نحن نعلم أن المخطوطات تقوم بدور كبير جدا، وكذلك الوثائق منذ العصور القديمة وحتى العصر الحديث بدور أساسي ورئيسي في تدوين وتوثيق الصور والأحداث التاريخية. ولا يخفى على أحد على أن هذه المستندات والمقتنيات القديمة تعد أدلة ومصادر مادية علمية تنقل لنا التاريخ من عدة زوايا. لأجل الحفاظ عليها وحمايتها وصونها لابد من حفظها، ولابد من توظيف التكنولوجيا الحديثة ومسايرة التقادم التكنولوجي في حفظ هذه الوثائق والمخطوطات التاريخية.
طبعا بداية أعرفكم على هيئة الوثائق والمحفوظات الوطنية. هذا طبعا مؤسسة حكومية، هذه مؤسسة حكومية في مسقط تقع في العذيبة في ولاية بوشر. أنشئت بموجب مرسوم سلطاني رقم 60 على 2007، وهي إحدى أهم الوجهات التاريخية الثقافية في السلطنة، حيث يرفد إليها الكثير من الباحثين والمهتمين والمتخصصين في التاريخ. طبعا يستفاد منها بشكل يومي، حيث أنها تحتوي على ملايين الوثائق والمخطوطات في مختلف الجوانب التاريخية. طبعا الهيئة سعت إلى تفعيل نظام الأرشفة الرقمية لوثائقها، وذلك لتسهيل المهمة على الباحثين للاستفادة من هذه الوثائق. طبعا نحن نعلم أن الوثيقة تحول من نظام تقليدي إلى نظام إلكتروني، وذلك لعدة أسباب. أول شيء تنظيم وترتيب الوثائق بحيث يسهل الوصول إليها. ثانياً لدى الهيئة وثائق كثيرة تصل إلى عدد ملايين من الوثائق والمخطوطات، لذلك كثرة الوثائق هذه دعت إلينا الحاجة إلى حفظها من الضياع وأرشفتها رقمياً لتسهيل المهمة على الباحثين والمهتمين للاستفادة منها. أيضاً عدم وجود مساحات كافية لاستيعاب المواد الأرشيفية بطريقة تقليدية. كذلك لابد من مسايرة التقادم التكنولوجي والتطور التكنولوجي، فجاءت الحاجة إلى توظيف التقنيات الحديثة في الهيئة. أيضا الرغبة في الحصول على طريقة سهلة للوصول إلى الوثائق بسلاسة ونظام. وأخيرا لابد أن الهيئة قد اعتمدت على الحفاظ على أصل الوثائق النادرة. No problem. طبعا هذا هو مبنى هيئة الوثائق في مسقط. هناك شروط لعملية الأرشفة الإلكترونية التي اعتمدتها الهيئة، تتمثل في الآتي: أولاً وجود حماية قوية في النظام الإلكتروني لحفظ الوثائق، بحيث يضمن حفظ المواد الأصلية المخزنة وعدم تعرضها لأي محاولات بالتعديل والتغيير في المحتوى. ثانياً حفظ المعلومات الخاصة بالوثيقة، مثلا مصدرها وجميع بياناتها المتعلقة بتفاصيلها لحفظ حقوقها الملكية للهيئة. ثالثاً حفظ توصيف الوثيقة كتاريخها، مواصفاتها كالطول والعرض. طرق وآلية أرشفة الوثائق والمخطوطات إلكترونياً في هيئة الوثائق والمحفوظات الوطنية. طبعاً هيئة الوثائق والمحفوظات الوطنية اعتمدت نظام الأرشفة الإلكترونية منذ عام 2013، وتعرف بمنظومة سكوب أركايف. واستناداً على الإحصائيات تجاوزت عدد الوثائق المؤرشفة إلكترونياً 1,000,000 وثيقة، ولا يزال عمل الهيئة في الحفظ مستمر حتى هذه اللحظة. تمر الوثيقة طبعاً بعدة تقسيمات كل في مجال اختصاصه، فيما يلي توضيح عن آلية الحفظ الإلكتروني للوثيقة بعد رقمنتها في قسم التخزين الإلكتروني. تتمحور المراحل حول الخطوات التالية، بحاول اختصرها بشكل سريع. أولاً يتم استلام الوثيقة من قسم إدارة مخازن الوثائق التابع لدائرة صيانة ومخازن الوثائق بالهيئة، ويتم بعدها التحقق من عدد الملفات، أيضاً من عدد الوثائق في كل ملف، والتحقق من مطابقتها مع العدد المستلم في سجل الاستلام، كما يتم التأكد من عدد الصور المطلوب عمل المسح الضوئي لها. نلاحظ أن هناك دقة حتى منذ استلام الوثائق. بعد ذلك يأتي لدينا المسح الضوئي للوثائق. بعد عملية التحقق يتم عمل المسح الضوئي للوثائق طبقا لمواصفات معتمدة من قبل المجلس الدولي للأرشيف، وهي أن تكون بصيغة TIFF وبدقة 300 DPI للوثائق التي تكون بحجم أقل من A2، وبدقة 600 DPI للوثائق التي تكون بحجم أكبر من A2. يتم التحقق من عدد الصور ومقارنتها مع العدد المتوقع. بعد ذلك الجدير بالذكر يتم حفظ نسختين من الصور: الأولى نسخة للحفظ الدائم بدون تعديل كما هي، وثانيا نسخة ثانية قابلة للتعديل.
ثالثاً تعديل صور الوثائق. يتم تعديل الصور باستخدام برنامج معالج الصور اللي هو أدوبي فوتوشوب، وذلك بتعديل ميلان الوثيقة، إزالة الأوساخ والغبار منها، وتعديل الألوان دون المساس بمحتوى الوثيقة لتسهيل عملية اطلاع الباحثين والمهتمين وزوار الهيئة على الوثائق. رابعاً يتم تجميع صور المحفوظات في ملف الPDF وإدراج العلامة المائية والرقم المرجعي للملف، وحفظ الملف برقم معرف خاص بالوثيقة. خامساً إدراج ملف الPDF في المنظومة، ربط ملف الPDF ببياناتها في المنظومة، وكتابة بيانات التخزين الإلكتروني وتتضمن عدد الوثائق، قام بالمسح الضوئي، قام بتعديل الصور، قام بالتخزين الإلكتروني، تاريخ الإدراج، طبعاً كل في مجال اختصاصه. طبعاً التقادم التكنولوجي فرض علينا الأرشفة الرقمية أو الأرشفة الإلكترونية للوثائق والمخطوطات. لابد من مواجهة التحديات في هذا المجال. طبعاً هناك مجموعة من التحديات واجهتها وستواجهها الهيئة في المستقبل ولا بد من الاستعداد لها. سأحاول حصرها في مجموعة من النقاط. طبعاً واحدة من التحديات هو أن هذا النظام يتعرض للاختراق، أو أن تتعرض الوثيقة للهاكرز وبالتالي تغيير محتواها التاريخي، وفي هذا طبعاً تعدي على التاريخ. لذلك كان واحد من أهم التحديات التي واجهت وستواجه الهيئة هو الحفاظ على أمن وسلامة الوثيقة من الاختراق. هذه هي أبرز نقطة ممكن تواجهها الهيئة من تحديات بخصوص الأرشفة الرقمية للوثائق. أيضاً يمكن أن يكون هناك زوال صيغ الحفظ المستخدمة، كذلك توقف الجهة المصممة للنظام عن العمل، أيضاً إعادة تنظيم المحتوى الأرشفي الرقمي. عادي مو مشكلة، لأن هي نقاط فقط. أيضاً إعادة تنظيم المحتوى كما ذكرت، كذلك الكوارث الطبيعية أو فقدان الذي يكون بفعل الأخطاء البشرية، كذلك ضياع البيانات في حال القيام بعملية التحويل من الصيغة التناظرية إلى الصيغة الإلكترونية بسبب التقادم التكنولوجي للبرمجيات والتجهيزات مع مرور السنوات. ننتقل من التحديات إلى إيجابيات استخدام الأرشفة الإلكترونية للوثائق التاريخية في الهيئة. طبعاً أصبحت وسيلة من الوسائل المتاحة للحفاظ على التاريخ والبيانات التاريخية بشكل نظامي وسهل، كذلك سرعة إتاحة المعلومات للمستخدم والوصول إليها. تتميز الصيغ الرقمية بالديمومة نظراً لإتاحة النسخ الإلكترونية للمستفيدين وحماية النسخ الأصلية من التمزق، كذلك الحد من مشاكل تلف الوثائق الورقية لكثرة تداولها واستخدامها وتراكم البيانات الغير منظم، والذي يقود إلى عدم القدرة على استعمالها نتيجة صعوبة البحث عنها، وهذا ما يقلل من الحصول على نتائج مرضية. أعتقد في وقت دكتور؟ عندي في؟ إنزين، أنا بس في نهاية المطاف مع أن الموضوع يحتاج تشعب في وكثير من النقاط لابد من طرحها، لكن راح أحاول أختصر الحديث عن منظومة وصول. منظومة وصول هي منظومة إدارة مستندات ووثائق إلكترونية تابعة لهيئة الوثائق والمحفوظات الوطنية. مشروع جديد يعتبر أحد المبادرات والمشاريع الوطنية التي تقودها الهيئة، ويضم هذا المشروع في المرحلة الأولى حتى الآن 20 جهة حكومية. يقوم على نظام ربط بين هذه الجهات الحكومية بحيث يسهل بينها التراسل الإلكتروني، وأيضاً أرشفة المراسلات الإلكترونية بينها بعيداً عن الأرشفة التقليدية والتراسل التقليدي المتعارف عليه في بعض الجهات المستخدم حتى هذه اللحظة. لذلك اعتمدت الهيئة هذا النظام لتسهيل عملية تواصلها وخلق قاعدة بيانات متكاملة بينها وبين الجهات الحكومية الأخرى في السلطنة. بس اسمحوا لي أعرض لكم مقطع. أنا
أنا أحاول أشغله الصوت. تاريخنا، إرثنا، كل شيء ينطلي علينا، وإلى ماذا ننتمي؟ تظهر الوثائق والمحفوظات العمانية حراكا ثقافيا وسياسيا خطه الإنسان العماني وأثر به في مجتمعه وفي المجتمعات المجاورة. كما تظهر لنا الوثائق والمحفوظات العمانية أن عمان تصدرت اهتمام القوى العالمية التي تسارعت لكسب ودها وإبرام معاهدات الصداقة معها منذ النصف الأول من القرن ال17 وحتى منتصف القرن ال19 للميلاد. حين يخرج الشيخ لابنه إرثه التاريخي الذي سكب فيه حياته، يدرك الشيخ أهمية الذي بين يديه وما يجب عليه فعله، يطلعه على التفاصيل ثم يوصيه بحفظها من بعده. هكذا كانت هي دورة الوثائق والمحفوظات على مر القرون السحيقة. الكل أوصوا أحفادهم وأبناءهم بضرورة حفظها، الكل نقل المعرفة وعلمها من هم بعده، إلى أن وصلت بين أيدينا نحن في هيئة الوثائق والمحفوظات الوطنية. إن طريقنا لحفظ الذاكرة الوطنية لتاريخ عمان هو ركيزتنا. طبعا لضيق الوقت اضطريت اني انا افصل المقطع، ان شاء الله للي يرغب فيه راح ارسله له. في الكثير من النقاط كنت ارغب في طرحها بس سبحان الله الوقت سريع. اتمنى ان شاء الله اني نقلت صورة ولو بشكل سريع عن الأرشفة الإلكترونية المعتمدة في هيئة الوثائق والمحفوظات الوطنية بسلطنة عمان. لكل من يحب زيارة الموقع فهو www.nra.gov.om. شكرا للاستماع واعذروني على الإطالة. شكرا لحضرتك، شكرا للالتزام بالوقت. لكن الأرشيف العماني يعني شديد الثراء، فأشكرك جدا. متحدثنا التالي هو أستاذي الدكتور محمد همام فكري. يعني يمكن أن أتحدث عنك ربما ربع ساعة مباشرة، لن أتحدث كثيرا فأنت علم، لكن ستحدثنا عن رحلة الوثائق البريطانية من الإنجليزية إلى العربية. لن نبعد كثيرا عن سلطنة عمان، لكن سيحدثنا صديقي العزيز عن الوثائق البريطانية وما أحدثته QNL في الأرشفة الإلكترونية ونقل هذه الوثائق إلى العالم العربي. تفضل. أستاذ محمد هو هيساعدك. yearly of which one is محمد حسين محمد همام. this one. السلام عليكم ورحمة الله. أشكر اللجنة المنظمة وأشكر الدكتورة هالة بيومية على جهدها في جمع هذا الجمع من العلماء وخبراء في لقاء نستشرف به متغير مستمر للمستقبل، الانتقال من الورقي إلى اللاورقي، من البيبر إلى البيبرليس. هذه المرحلة التي نعيشها كان لها جذور من تكوين كيف تكونت الأرشيفات التي تهم منطقة الخليج العربي. الرحلة بتبدأ من الهند، من بريطانيا إلى الهند لكي تتكون شركة الهند الشرقية، وتزاحمها شركة الهند الشرقية الهولندية.
الأولى كانت بريطانية والهولندية، يذهبوا إلى الشرق في استطلاع أو طلائع لكي يحصلون على منتجات لا توجد في البيئة الأوروبية. في الواقع أنا هتكلم عن تجربة عشتها لمدة 30 عاما. مشروع ضخم جدا هو يقدم الوثيقة أو يجمع الوثيقة ثم يقوم بتصنيفها ثم يقوم أيضا بإتاحتها للمستخدم. كان الهدف هو الباحث الذي يريد أن يتعاطى التاريخ من خلال الوثيقة. الوثيقة التي كتبت باللغة الإنجليزية كانت ولدت في بيئة خاصة، كان علينا أن نستدعي هذه البيئة وأن أقوم بترجمة هذه الوثيقة لكي نقدمها للباحث فيما بعد نتيحها في صورة اللغة العربية، لأن اللغة كانت حاجزاً للعديد من أبناء المنطقة في التعامل مع مصادر أو مع أدوات تتعلق بالبحث العلمي في مجال التاريخ بشكل خاص. الاتصالات كانت لشركة الهند الشرقية والخليج في عام 1616. شركة الهند الشرقية البريطانية كانت تريد أن تجد لنفسها في هذا الممر المائي مناطق ارتكاز لكي أيضا تقوم بعملية التبادل التجاري ومن ثم تؤمن الطريق البحري أو التجاري البحري عبر الخليج العربي. فبدأت تنتقي مناطق كجاسك ثم جنبرون في بندر عباس، ثم تنتقل إلى البصرة، ومن البصرة تنتقل مرة أخرى إلى بوشهر أو في جزيرة خارج. كل ذلك كان محفوفا بالمخاطر، مخاطر صراعات في المنطقة وأيضا مخاطر تتعلق ب عمليات نهب وعمليات كانت تتم للسفن التي تعبر الخليج. نتج عن ذلك الحراك منتج مدون. هذا المنتج المدون كانت تقوم به الوكالات والمقيميات السياسية في الخليج التي سنعرف فيما بعد 150 عاما تنشئ لها مقيمية في بوشهر في البصرة، ثم تصطدم بصراعات من بني كعب ومن الأتراك ومن سكان المنطقة، فتنتقل مرة أخرى إلى البصرة. هذه المقيميات التي تظهر على الخريطة، نرى أن المقيمية هي الرئاسة، هي رئاسة الوكالات البريطانية في الخليج، ودي أنشئت بعد عام 1820، يعني بعد معاهدة السلام البحري التي تمت بين بريطانيا وبين شيوخ المنطقة. ومن ثم توجدت فيما بعد وكالات تابعة لها، وكالة في عمان، وكالة في الشارجة، وكالة في البحرين، وكالة في الكويت، وأيضا كان هناك وكالة أو مقيمية في البصرة كانت تنشط ثم تختفي فترة وتعود مرة ثانية، ولكن كانت هذه المقيميات في الأساس كان هدفها تجاري، ثم تحول إلى أن تكون لها دور سياسي، وأيضا تسانده قوة عسكرية بحرية تؤمن الطريق البحري في الخليج. هذا المدخل يقودنا لأننا أمام مثلا هذه المقيمية بوشهر. الصورة التي على اليمين تظهر المقيمية من على بعد، والصورة التي على اليسار بتظهر المقيم البريطاني أو الكابتن جونز وهو يقف وهو يمتطي الحصان أمام المقيمية، ومعه بعض التجار والوجهاء من أهل فارس. ده كان سنة 1857. كيف نصل إلى هذه الوثائق؟ وثائق المقيميات. المقيميات بعد انتهاء الوجود البريطاني
في الهند سنة 1947 بعد انقسام الهند وباكستان. بدأت هذه المقاميات تنتقل دور الأدابير بتاعتها والأرشيفات إلى المكتبة البريطانية. فإذا هذه الأرشيفات التي تتعلق بتاريخ الوكالات والمقاميات والتبادل التجاري الذي حدث، وأيضا الحوادث التي كانت تحدث ويتم رصدها وتدوينها في سجلات هذه المقاميات، انتقلت إلى المكتبة البريطانية فيما يسمى بمكتب الهند اللي هو الإنديا أوفيس ريكورد. هذه الريكوردز موجودة في المكتبة البريطانية. كان علينا أن كلفت في سنة 1993 أن أذهب إلى بريطانيا وأن ألتقي بالدكتورة بنولوبي توسون، وأن نبدأ نوع من التعاون في الحصول على وثائق تتعلق بتاريخ قطر ودول الخليج العربي، لأننا لا نستطيع أن نكتب تاريخا لقطر دون أن نعرف ماذا كان يحدث في الدول المجاورة معها، لأن العلاقات والتماهي في الحدث كان دائما هو السائد في هذه الفترة. فحصلنا على مجموعة من الملفات، هي كانت في شكل الميكروفيلم البكرة هذا في 93، ونجيب ريدرز عشان نقعد نقرا ونبدا نقرا في وثائق في غايه من الصعوبه، مكتوبه بخط اليد، وايضا تعرضت لبعض عوامل وعناصر المناخ، يحصل تآكل ويحصل ايضا بقع والحبر يسيل وهكذا، الا اننا مع تقدم التكنولوجي فيما بعد قدرنا نعالج مثل هذه الحالات. لما نتكلم عن الأرشيف البريطاني بنتكلم عن أرشيف منظم جدا غاية في النظام، وهم كانوا يعون أنهم يكتبون تاريخا، بمعنى أن كل مقامية كان لها أرشيف خاص بها، وبالتالي في هذه المقاميات ينتقل كل ما لديها صورة منه إلى الإدارة في بومبي، والإدارة في بومبي ترسل إلى وزارة الخارجية البريطانية. إذن عندنا 3 مراكز لحفظ الأرشيفات. الأرشيفات محفوظة تحت كود، هذا الكود متعارف عليه بين الباحثين فيما يسمى ب R15. R15 هذه أو IOR في ما يتعلق بالوكالة في بوشهر كان واخد R15-1، ويأتي بعده 11 12 13 إلى أن يصل إلى ممكن إلى 800 ملف أو 900 ملف. الوكالة في البحرين R15-2 واخد هذا الكود، والوكالة في احنا في بوشهر مقيمية رئاسة، وفي البحرين وكالة تابعة لهذه المقيمية. هذه الوكالة أيضا كانت تجمع كل ما يتعلق بأخبار المنطقة وترسل بها إلى الحكومة في بومبي، أو ترسل صور منها إلى مباشرة إلى المقيم البريطاني. ثم الوكالة اللي في الساحل المهادن وهي وكالة الشارجة، وثم الوكالة السياسية في الكويت، والوكالة السياسية في مسقط. كل وكالة من هذه الوكالات واخدة كود، وبالتالي أنا عندما أذهب إلى وكالة بوشهر فأنا بذهب إلى الملفات الخاصة ب R15-1 و2 و3 و4 و5 و6. بعض المقيمين كان لهم أوراق خاصة اللي هي البرايفت بيبر. هذه أيضا كان يحتفظ بالمقيم بمجموعة من الملفات الخاصة به، أن يجمع تقارير، أن يعلق على بعض التقارير، وينشأ بالتالي أرشيف خاص بالمقيم، ولكنه في الحقيقة هو بيكمل الناقص أو بيؤكد على بعض الحوادث. يعني كنا نجد فيه تقارير أكثر شمولية من التقارير الأخرى. فهذه التقارير بتاخد كود اسمه MSS. السجلات الرئيسية للمراسلات ايه هي دي؟ كانت مراسلات ما بين الوكلاء والمقيم والسلطات المسؤولة في المجلس في مومباي أو في حكومة الهند،
والمراسلات بين المقيم والوكلاء وبين مرؤوسيهم كوكيل المقيمية في الشرقة. في كل مقيمية يوجد موظفين كتبة أو منشئين يقوموا بترجمة الاستخبارات التي يجمعونها أو الحوادث التي قد تحدث وينقلونها للوكيل. الوكيل ممكن أن يكون بريطانيا أو ممكن يكون هندي، إلا أنه في النهاية بيكتب باللغة الإنجليزية. بعض هذه المراسلات كانت مع عندما تواجدت القوى البحرية الهندية الإنديان نيفي أيضا بدأت يكون بتجمع في طريقها كل الاستخبارات التي تتحسس من خلالها الأمن والسلامة في الطريق البحري، إلى أن وصلنا لشخصية مهمة جدا اللي هي شخصية لوريمر الذي كتب بناء على هذه التقارير وهذه الأرشيفيات كتاب دليل الخليج أو جزيرة أوف ذا بيرشيان جولف عند عمان. هذا الكتاب ربما يكون هو أهم كتاب كتب عن تاريخ المنطقة، إلا أنه كان محررا من وجهة نظر بريطانية على تقارير في الأصل كتبت باللغة الإنجليزية. أنا مستمتع بما تقدمه، لكن دقيقتين 2 إذا تكرمت هيكون شكل أفضل. دكتورة هلا يبقى 5 دقايق استخدم السلطة. ده هي اللي قايله لي. لا احنا مستمتعين بالعرض. لكن ناتي الى كتاب مهم جدا وهو كتاب بومبي سيلكشن. هذه ايضا مختارات من السجلات التي كتبت واحتفظت بها بومبي او المجلس في بومبي. معروف لكل الباحثين ولكنه يصعب الوصول إليه لكل الباحث بقدر ما هو يعرف اللغة الإنجليزية أو لا يعرفها. وأيضا في خصوصية للغة الإنجليزية التي كتبت بها التقارير، وهي لغة عسكرية منضبطة جدا، أحيانا تتخذ مفردات ليست شائعة. هذا الكتاب قمنا بترجمته إلى اللغة العربية، وطبعا تمحيصه ومراجعته وتفسير الغامض منه. أيضا هذه التقارير اللي أنا تحدثت عنها اللي هي الوكالات أنشأتها ثم ذهبت إلى المكتبة البريطانية في الإنديان أوفيس ريكورد، تم الاعتماد عليها في كتب مهمة جدا زي كتاب سلدانا وزي كتاب اتشيزون. وهذه الكتب أيضا بتقدم لنا أجزاء من التقارير برؤية أو سندات أو المعاهدات التي أبرمتها الحكومة البريطانية من خلال الوكالات التي كانت تعمل لها. التحول الرقمي أو ما كان يدعى في سنة 97 كنا بنتكلم عن تحول رقمي. بالصورة اللي هتشوفوها دي قصة الرحلة بتاعتنا اللي احنا شغالين فيها، والمعمل الذي تم من خلاله نقل الميكروفيلم إلى أن يكون ورقي، ثم نعيد الورقة نعمل لها سكان لكي نحولها إلى صيغة رقمية. كان عمل حقيقة مضني جدا، وكان ينتقل معي طول الوقت. أنا مهموم بهذا العمل ومراتي موجودة معايا عشان تعرفي ان انا كنت تعبان في ايه. اخجلوا على مقاطعتك. هذه شكل من الوثائق، هذا أيضا شكل من الوثائق انتقالها من الخط اليد إلى الطباعة. هكذا كانت الترجمة يدوية، ثم يعاد طباعتها، ثم يعاد المراجعة عليها وتمحيصها إلى أن تكون هذه الصورة التي أمامكم هي رسالة مرسلة. هذه الكتب التي صدرت نتيجة أو المنتج الذي صدر في النهاية لكي يقدم للباحث. مكتبة قطر الرقمية متاحة الآن، وهي فيها كل هذه الأصول، ولكن ليس فيها الأصول العربية. الأصول العربية موجودة في مركز حسن بن محمد للدراسات التاريخية. طبعا قطر ديجيتال لايبراري ده أشكال مختلفة متنوعة من الماتيريال أو الوثائق التي نعود إليها. وهذه أيضا صورة الأرشيف اللي موجود عندنا، الورقي والرقمي والمنتج المطبوع. شكرا. شكرا لحضرتك كثيرا. ألف شكر لحضرتك. معلش أنا متأسف إن قاطعتك، لكن سامحني معلش. سننتقل من الخليج إلى مصر،
ولدينا متحدثان وموضوعهما موضوع ذو شجون. أعلم أنهما بذل كثيرا من الجهد في الحفاظ على هذا الأرشيف الخاص. هل تسمح أن تقدم لنا هذا الأرشيف الخاص؟ دكتورة عزة عزت. هستخدم المايك ده بالنسبة لي أحسن. أوكي. اتفضلي. هعمل إيكو؟ أوكي. هنجرب لو في حاجة. أوكي. ممكن البرزنتيشن؟ علشان كمان الترجمة. أنا هشغل الستوب ووتش عشان إيه؟ بدأ. صباح الخير عليكم جميعا. انا كنت محضره البرزنتيشن ان انجلش، بس بما ان يعني اغلبنا بيتكلم بقى بالعربيه فممكن اتكلم بالعربي. الأول بشكر الأستاذة الدكتورة هالة بيومي على هذا المؤتمر الرائع، وكل المنظمين والساينتفك كوميتي حقيقي جهد مشكور. تمام. الموضوع بتاعنا، أنا لما قريت الثيمز بتاعت المؤتمر فأول حاجة كانت لفتت نظري هي البيرسونال أركايفز، وبما إن إحنا في مركز دراسات الخطوط في مكتبة الإسكندرية بنشتغل على بروجكت ضخم جدا عن شخصية مهمة جدا أثرية اسمه أحمد باشا كمال. فإحنا هذا الرجل هو رجل أثري مصري، هو يعتبر أبو الأثريين المصريين أو شيخ الأثريين، وله أعمال كتيرة جدا أبرزها المعجم بتاع أحمد باشا كمال. والخبر الحلو اللي كنت حابه ان انا ابلغه لحضراتكم، يعني لو ما كنتوش قريتوا فيه، ان معجم احمد باشا كمال فاز بجائزه الاكرم الشارقه ضمن افضل 18 مشروع have been selected من حوالي حاجه و50 مشروع. وانا والدكتور احمد منصور شغالين على هذا البروجكت مع تيم الاي تي مع باشمهندس احمد سمير، وان شاء الله الاعلان بفوز الجائزه بقى ان شاء الله هيبقى الشهر الجاي في الشارقه ان شاء الله. نبدا البرزنتيشن. أحمد باشا كمال هو صاحب معجم مكون من 22 فوليوم، ومكتبة الإسكندرية شرفت بأن هي تاخد هذا الإهداء وتقوم برقمنته بالكامل. دي أحد أول صفحات معجم أحمد باشا كمال اللي فيها عمل 24 حرف هيروغليفي، هو معجم هيروغليفي مترجم للغة العربية والفرنسية بالإضافة إلى مجموعة من اللغات الأخرى، لأن هو ما كانش عالم أثري فقط وإنما هو كان عالم لغوي، فتدخلت العديد من اللغات في هذا المعجم. عمل 22 قاموس، وده الحفيد أحمد باشا كمال. وبما ان انا كنت من عائله احمد باشا كمال، فكنت انا الانترميديت ما بين مكتبه الاسكندريه وعائله احمد باشا كمال، ان انا اقنعهم ان هم يدوا الدونيشن ده لمكتبه الاسكندريه. والحمد لله ان هو ثانك يو. أنا كان كل ثقة إن فعلاً المكتبة هتحافظ على هذا التراث، وإن هو هيطلع إلى النور وهيتم رقمنته، وإن هو أهم حاجة إتاحته، وثالث حاجة وصوله للعالمية، والحمد لله ده اللي إحنا قدرنا نعمله. في السنة اللي فاتت في أغسطس كان رحيل أحمد باشا كمال عدى عليه 100 عام، فلقينا إن دي كانت فرصة حلوة جدا إن إحنا ننتهي من عملية رقمنة المعجم، وعملنا احتفالية ضخمة جدا وعزمنا فيها طبعا عائلة أحمد باشا كمال واحتفلنا بالرقمنة، وتم عرض أرشيف أحمد باشا كمال أيضا في مكتبة الإسكندرية من مقالاته وبعض الصور الخاصة به، بعض الوثائق اللي إحنا قدرنا نحصل عليها وعرضناها في هذا الايفنت. طيب احنا عشان كنا ماسكين بقى هذا البروجكت كمكتبة اسكندرية، فبقينا بنفكر في هذه الشخصية الهامة جدا، ازاي احافظ على تراث هذا الرجل. انا معايا المعجم ماشي، طب انا عايزة اجيب كل الداتا عن هذا الرجل، سواء مقالاته سواء كتاباته سواء الكتب بتاعته الاورال هيستوري اكيد. فازاي قدرنا ان احنا نتتبع هذا التراث؟ فكان عندنا اول حاجه البيرسونال كولكشن دي من العيله، والحمد لله انها كانت اكسسبل عشان انا قدرت ان انا مع العيله ان انا اطلع على الوثائق او الحاجات الخاصه باحمد باشا كمال. تاني حاجه الانستتيوشنز، الاماكن اللي اشتغل فيها، سواء المتاحف المختلفه اللي كان بيعمل فيها او دار الوثائق ودار المحفوظات اللي موجودين اللي هم حافظين الوثائق بتاعت احمد باشا كمال. ثالث حاجه الببلشرز، الجورنالز، المقالات، الكتب، الحاجات اي حد كتب عن احمد باشا كمال، ان احنا نقدر نجمع معلومات عن هذا الرجل. من خلال البيرسونال كولكشن الفاميلي اركايف قدرنا نحصل من العيله على مجموعه كبيره جدا من الصور والخرائط، سواء الصور اللي كانت موجوده، اول صوره دي احمد باشا كمال اللي هو لابس طربوش، ده يعتبر المصري الوحيد اللي حضر بناء المتحف المصري الموجود بالتحرير.
تاني حاجة كانت دينر بارتي أو حفل عشاء، ده أيضا حضره أحمد باشا كمال. وتالت حاجة مع الكوليجز مع في الجامعة مع زملائه. قدرنا برضو إن احنا نعرف إن الصورة دي مهمة جدا. أحمد باشا كمال حضراتكم أكيد عارفين موكب المومياوات، أكيد شفتوه يعني من كام سنة، من سنتين تقريبا اتعمل لما اتنقلت المومياوات. أحمد باشا كمال هو اللي اكتشف هذه المومياوات في خبيئة الدير البحري، فهو رجل أثري هام جدا. وبروكش اللي هو الأستاذ بتاعه قعده جنب الكوفن بتاع أحمس نفرتاري وراح مصوره في أول صورة اللي حضراتكم شايفين. الصورة الثانية برضو مع الممبرز والكوليجز بتوعه، والصورتين التانيين دي من الكاشات بتاع الدير البحري أثناء اكتشاف الخبيئة بتاعة دير البحري. قدرنا برضو من خلال الألبوم بتاع العيلة إن احنا نشوف صور مختلفة عن أحمد باشا كمال وعن عائلته وأسرته. عرفنا إن هي أسرة كلها ايجيبتولوجيستس، يعني كلها عيله اثريه بحته. هو دي زوجته السيده فاطمه، وان هو انجب 6 ابناء، وابنته الوسطى اللي هي تفيده عرفنا ان هي ساعدت والدها في كتابه المعجم بتاعه، لان هي كانت ضليعه في اللغه الفرنسيه فكانت بتساعد والدها فيه. اما ابنته الصغرى نعمت اتجوزت تلميذه اللي هو محمود حمزه، ده يعتبر اول مدير للمتحف المصري بالتحرير، وهي يعني تزوجت تلميذ احمد باشا كمال ابنته. عرفنا ايضا ان هو عنده ابن زكريا، ده كان دكتور. الابن الاوسط هو حسن كمال، هو كان ايضا دكتور، بس نظرا لحب والده لعلم المصريات الف كتاب عن الطب او الميديسن في انشنت ايجيبت. واخر واحد هو ابن اخته هيز نيفيو اسمه محمود شعبان، وده او محمد بيك شعبان، وده حضر الديسكفري بتاعت مقبره توت عنخ امون. فهي العيله كلها عيله اثريه كبيره، وكل ده عرفناه من الارشيف الصور اللي موجود عنده. ده الحفيد بتاعه، عرفنا من خلال الاورال ديسكريبشن عن احمد باشا كمال. الحفيد قال ان هو كان very polite very religious. وكمال ده مش اسمه، كمال دي صفه، لان هو نظرا لان هو كان يعني كانه هو كمال لله وحده طبعا، بس يعني كانه كامل في كل شيء، فتم اعطائه هذه الصفه، بس ده مش اسم، ده لقب. قدرنا برضو ان احنا نشوف الوثيقه الهامه دي من العيله، دي ستيل موجوده مع العيله، بس احنا قدرنا في مكتبه اسكندريه ان احنا نحصل عليها، مكونه من صفحتين، اتعملت بعد سنه من وفاه احمد باشا كمال. الصفحه الاولى كانت ديسكريبشن عن المعجم واهميته، والصفحه الثانيه عن قد ايه احمد باشا كمال لقى ظلم واضطهاد كبير جدا من الاجانب، منعوا طباعه القاموس في هذا الوقت، وفضلوا يعني مش ما حدش بيتكلم عليه، واخدين حق هذا الرجل بشكل كبير جدا. فكان ابنه بيتكلم على هذا الظلم، وان هم بيحاولوا يطبعوا المعجم باي شكل عشان يطلع الى النور. برضو قدرنا ان احنا نشوف بيرسونال دوكيومنتس مع العيله، زي برضو شهادات الميلاد. عرفنا من الوثيقه دي ان هو اخذ لقب باشا، يعني الملك فؤاد اداله لقب باشا. قدرنا نشوف بعض الخرائط اللي كان راسمها احمد باشا كمال عن المعابد المصريه. قدرنا من خلال دي كان بصراحه قسم الترميم عندنا في مكتبه اسكندريه، القسم الترميم قدر ان هو يشوف بعض الملاحظات في المعجم اللي هي علم مصر من الكوبي بوكس اللي كانت في المعجم بتاعت احمد باشا كمال، شكل الهلال والنجمه، ده كان علم اللي هي جوفرنمون ايجيبسيان. ومن البوكس اللي موجود ده عرفنا هو كان احمد باشا كمال بيشتغل مدرس، عشان ما كانوش الاجانب مدينه في الاول فرصه ان هو يبقى اثري، فكان بياخد الكورسات بتاعت التلاميذ اللي هي نوتس اوف ذا ليسنز، وكان هو اللي بيكتب فيها المعجم بتاعه. برضو بعض البيرسونال نوتس قدرنا من خلال ان احنا واحنا بنشتغل في المعجم لقينا في ميديكال ديسكريبشن، يعني واضح ان هو كان تعبان او حاجه فكاتب بعض الادويه، او بيع الارض بتاعته، او بيوصف البيت بتاعه في جزيره بدران. من خلال الارشيف ايضا في مصر لقينا ان احد الشوارع مكتوب شارع احمد باشا كمال اللي كان عايش فيه احمد باشا كمال في جزيره بدران. حتى السينما المصريه في الارشيف قدرنا ان احنا نصل اليها، وفي فيلم كبير جدا اخراج شادي عبد السلام اسمه فيلم المومياء، والفيلم ده بيتتبع الكاشات بتاعه الديسكفري بتاعه المومياوات، خبيئه المومياوات. ومحمد خيري الممثل المصري هو اللي كان عامل دور احمد باشا كمال في اكتشاف خبيئه الدير البحري، فده برضو يعتبر من الارشيف اللي احنا قدرنا نرجع له عشان نحصل على معلومات. ودي ارتكل برضو موجوده، السكريبت بتاع الفيلم بتاع الموميا. تاني بقى حاجه توجهنا لها الانستيتيوشنز بقى، عندنا دار الوثائق ودار المحفوظات، وعندنا المتحف المصري، باعتبار ان احمد باشا كمال كان بيشتغل اسيستنت كيوريتور للمتحف المصري بالتحرير. دار الوثائق عرفنا من خلالها مجموعه كبيره من الوثائق، طبعا مش هتكلم على كل حاجه، بس مثلا الوثيقه دي عرفنا ان هو كان طالب في مدرسه تجهيزيه، وبعد كده دخل مدرسه اللسان المصري القديم. دي برضو احد الوثائق خاصه بالسالري بتاعت احمد باشا كمال، لانه كان بيعلم اللغه المصريه القديمه. دي بروموتنج احمد باشا كمال للسكند رانك، وهكذا. يعني مجموعه من الوثائق كلها خاصه بالترقيات بتاعته والمرتبات بتاعته اللي كان بيحصل عليها في المتحف المصري. الوثيقه دي بس هقف عندها، لان هي كانت
بتبين اضطهاد الاجانب لاحمد باشا كمال. ده واحد اسمه جورج دارسي اخذ مكان احمد باشا كمال ككوريتور في مصلحه الاثار المصريه، وطلع القرار بان جورج دارسي هو اللي ياخد البوست ده. فاحمد باشا كمال رد عليهم بمذكره، دي اللي حلوه جدا، حابه ان انا اوريها لحضراتكم وانا مترجماها بالانجلش. كتب فيها احمد باشا كمال وكانه بيبكي ليه هو احق من ان هو ياخد البوست ده مكان جورج دارسي، وكتب 4 اسباب. السبب الاولاني ان هو مده شغله او مده عمله في كسنين كانت 21 سنه بينما دارسي 6 سنين. تاني حاجه ان دارسي ما عندوش اي دبلومه او ديجري اضافيه عن احمد باشا كمال. تالت حاجه بقى وهو المهم ان جورج دارسي والده اصلا كان تاجر اثار في فرنسا، فبالتالي ما ينفعش ان هو يشتغل في الاثار او ياخد هذا المنصب. ورابع حاجه ان المتحف المصري كان يعني هو مصري، فهو شايف ان هو احق بان هو ياخد هذا المنصب مكان جورج دارسي. وطبعا كان في خلافات بينه وبين دارسي في بعض المقالات، فكانوا بيردوا على بعض في المقالات. دار المحفوظات برضو قدرنا ان احنا نشوف منها البيرث سيرتيفيكت لاحمد باشا كمال. قدرنا برضو ان احنا نجد مجموعه من الوثائق اللي خاصه بالراتبات او الريتايرمنت او الاجازات اللي خاصه بيه لما كان بياخد بعض الاجازات. دي قائمه فيها البوزيشنز والسالاريز واللانجوجز اللي كان بيعرفها احمد باشا كمال. كل ده عرفناه من دار المحفوظات. ترقيه احمد باشا كمال وهكذا. دي مجموعه من الوثائق. حتى هذه الوثيقه اللي هي بتفيد الريتايرمنت او المعاش لاحمد باشا كمال كان في نوفمبر سنه 1915. المتحف المصري باعتبار ان احمد باشا كمال اشتغل فيه ده، عرفنا من المتحف المصري كان فيه اكزيبيشن كبير جدا اتعرض فيه الكتالوج بتاع ماسبيرو، وان احمد باشا كمال هو اللي قام بترجمته. وده كتاب برضو الفه احمد باشا كمال محفوظ في المتحف المصري عن الميديسين ان انشنت ايجيبت. وطبعا كانت واز لوجيك بما ان هو بيشتغل في المتحف المصري وكان ضليع في اللغات، فهو اللي ترجم الليبلز اللي كانت موجوده، وحتى الان هذه الليبلز هي اللي موجوده في المتحف المصري بالتحرير وهي من ترجمه احمد باشا كمال. ده المعرض اللي اتعمل السنه اللي فاتت في المتحف المصري، كل الاكسكافيشنز بتاعت احمد باشا كمال معروضه. فطبعا احنا كلنا كفريق عمل رحنا نصور عشان برضو نضيف للارشيف بتاعنا ونضيف لمعلومات عن احمد باشا كمال. ودي المقالات بتاعته ايضا انها اتعرضت. ثالث حاجه رحنا للببلشرز والجورنالز، بقينا بنجمع كل المقالات والكتب عن احمد باشا كمال. دي كانت مجله اسمها اللطائف المصوره بتاعت اسكندر مكاريوس، وده الخبر وفاة أحمد باشا كمال اتعرض أو اتنشر سنة 1923 في أغسطس في سنة أو في شهر وفاته، وكتبت في صفحة كاملة عن هذا الرجل. بدأنا برضو نتتبع جريدة الأهرام، هي أشهر جريدة مصرية فيها مقالات أحمد باشا كمال كان بيكتب فيها بصفة دورية عن تعليم الهيروغليفية وعن الملوك الفراعنة المصريين. بالنسبه لي كانت معلومه جديده جدا لما توجهنا لطه حسين. عرفنا ان طه حسين هو تلميذ احمد باشا كمال. في كتاب الايام اللي هو المذكرات بتاعته كتب باراجراف حلو جدا، يعني حابه ان انا اقراه مع حضراتكم. ان هو قال هذا النوع من التاريخ، واعتقد ان معلش ثاني يسمع الاستاذ احمد كمال رحمه الله يتحدث عن الحضاره المصريه القديمه، يذكر رمسيس واخناتون وغيرهما من الفراعنه، ويحاول ان يشرح للطلاب مذهبه ما بين الصله ما بين اللغه المصريه القديمه واللغات الساميه ومنها اللغه العربيه. فده بالنسبه لي كانت معلومه مهمه جدا ان انا اعرف ان طه حسين هو تلميذ لاحمد باشا كمال وان هو كان بيستمتع بالمحاضرات بتاعته. دي برضو مجموعه من الارتكلز عن احمد باشا كمال كتبها زاهي حواس ودكتور يونان لبيب ايضا، يعني مقالات لا تنتهي يعني حقيقي عن احمد باشا كمال. حتى قدرنا ان احنا نوصل في شخص اسمه احمد افندي اسماعيل، ده اديوكيتور في اسيوط. هذا الرجل هو كان صديق لاحمد باشا كمال. قدرنا ان احنا نصل الى اسرته، ووجدنا ان احمد افندي اسماعيل عنده مذكرات، كاتب مذكرات من 300 صفحه، ومنها انفولد كاتب فيها عن صداقته باحمد باشا كمال والاضطهاد اللي تعرض ليه احمد باشا كمال وغيره من الحاجات. قدرنا ان احنا نحصل على هذه الدايري وصورناها، واحنا شغالين فيها دلوقتي حاليا في مركز الخطوط ان احنا نستنقي منها المعلومات عن احمد باشا كمال عشان نكمل البيرسونال اركايف بتاعه. الفيوتشر بلان وات وي ار جوينج تو دو، انا فاضل لي دقيقه ونص هكون خلصت ان شاء الله، ان احنا هنعمل ديجيتال اركايف عنه ان شاء الله بالتعاون مع باشمهندس احمد سمير في قطاع المعلومات تكنولوجيا المعلومات في مكتبه اسكندريه. ويب سايت كامل هنتكلم فيه عن البيوجرافي بتاع احمد باشا كمال، هيز اتشيفمنتس. هنعرض الديكشنري بتاعه مكون من 13,000 كلمه هيتم عرضها اونلاين في الويب سايت. هنكتب في الفيمس كودز، هنعمل جاليري لكل الصور، ودي شكل كده احنا اللي شغالينه اجتهاديا كمركز الخطوط. ازاي هنبني داتابيز للديكشنري بتاع احمد باشا كمال، وازاي نخرج الكلمات.
فطبعا كل ده بسبب ان احنا هدفنا ان احنا نعمل اول حاجه ديجيتايزيشن للماتيريالز، هندور على الهيستوريكال ريسيرش او كل حاجه تخص تاريخيا هذا الرجل، هنعرض كل حاجه اونلاين عشان تبقى متاحه وتبقى فريندلي يوز لكل الريسيرشرز، واخر حاجه احنا بنزود من البابليك انجيجمنت ان احنا بنعمل اكزيبيشنز وسيمينارز وريسورسز، وبنحاول نوصل لكل المؤتمرات وورلد وايد عشان نوصل لكل الناس نقول لهم مين هو احمد باشا كمال. ثانك يو. أشكرك على الالتزام دلوقتي. هايل. أشكرك كمان على الثراء اللي حضرتك قدمته. شكرا لحضرتك. وعلى مجهود مكتبة اسكندرية الحقيقة في الحفاظ على أرشيف هذا الرجل. يعني. شكرا. أنا بشكر حضرتك. ميرسي لحضرتك، شكرا جزيلا. متحدثنا الأخير دكتور عماد. يعني نعود مرة أخرى على الوثائق البريطانية أو الوثائق الأمريكية هذه المرة لنرى كيف رآنا الآخر، كيف فكر فينا، كيف فكر في العالم العربي وحالتنا هذه في مصر والتقارير التي كانت تكتب عن المصريين. دكتور عماد حسين. متأكد انك تلتزم بالوقت. بس لسه ما بدأش الوقت. صحيح. عماد حسين. ده محمد حسين. أنا عايز عماد حسين. أيوه. شكرا جزيلا. التقليب بقى إزاي؟ أوكي. شكرا جزيلا. من اللحظات القليلة التي يعيش فيها الإنسان 3 مشاعر الحقيقة يأتوا جميعا: شعور بالشرف، وشعور بالسعادة، وشعور بالتعاسة. شعور الشرف أن أكون محاضرا في هذه الثلة الفضلى من الناس، وشعور السعادة أن أكون مشاركا لهذه الصفوة على المسرح، وشعور التعاسة أن تأتي كلمتي بعد هذه الوجبة الدسمة التي تقدمت كلمتي، والوجبة الدسمة التي كانت بالخارج. فيعني أرجو أن يكون هناك بقية من يقظة في وعي السادة الحضور لكي يعني يستوعبوا القليل الذي سوف أقوله. شكرا لكم. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا عايزين نتكلم ايه اهم حاجة بالنسبة للمؤرخ. المؤرخ محتاج مصادر. انا لما جيت اعمل الدكتوراه بتاعتي الحقيقة المشرف قال لي ما تجيبليش مراجع وتلصق لي شوية فقرات وتقول لي في النهاية دي رسالة. احنا عايزين نتعامل مع مصدر، مع امور حقيقية تأتي من منبعها. وبالتالي مهمة المؤرخ أو مشكلة المؤرخ عشان يؤرخ لأحداث لابد أن يأتي بمصدر عايش الحدث ورآه بعيني رأسه. وبالتالي هذا هو الذي كان. المسألة بالتالي كانت حول التأثيرات الغربية في مصر. التأثيرات الغربية لقينا أن مساحة طبعا كبيرة جدا، فدورنا على المساحة التي نستطيع أن نتعامل معها، كانت هي التأثيرات الأمريكية من خلال الجامعة الأمريكية. الجامعة الأمريكية، وأرجو من الحضور الذين تخرجوا من الجامعة الأمريكية ألا يغضبوا من كلماتي، نحن ندرس حالة في تاريخ معين من خلال وثائقها وليس من خلال أقوال الآخرين. الحالة التي نتعامل معها هي وثائق الجامعة الأمريكية في القاهرة، وبالتالي خلال الفترة التي سبقت فترة الستينات، يعني البحث بينتهي عند سنة 61، فبالتالي محدش يزعل من أي حاجة هيسمعها. إيه علاقة الجامعة بالدولة المقر؟ الدولة المقر هي الجامعة الأمريكية، بمعنى أن مقرها الأساسي أمريكا، وبالتالي هذا هو المعنى الأساسي، أن احنا بننظر إلى مؤسسة تصنع صورة المجتمع المصري في الخارج، لأن مقرها الأساسي هو الولايات المتحدة الأمريكية. الجامعة صدر لها قرار تأسيس من خلال مؤسسة كنسية، هي مؤسسة المرسلين الأجانب في العالم، وهي مؤسسة انشئت في أمريكا سنة 1820، وهي التي أصدرت هذا القرار بتأسيس جامعة أمريكية في القاهرة سنة 1897 من خلال لجنة
قامت بدراسة المجتمع المصري وقالت إن المؤسسات الدراسية الأمريكية التي موجودة في مصر تحتاج إلى جامعة. فده أول حاجة عشان نبقى عارفين إن المؤسسة دي مقرها الأساسي أمريكا. وأنا من ضمن الوثائق اللي جبت عقد التأسيس لأنه كان في كولومبيا في الولايات المتحدة الأمريكية. المسألة بعد كده بتقول إن إحنا بندور على القوى المؤثرة أو العلاقة مع المجتمع الأمريكي. هنلاقي إن بعد الوضع القانوني إن هو اللي صدر بشكل نهائي سنة 1824 بعد أن تأسست الجامعة تأسست في مصر 1919. بداية الدراسة في 5 أكتوبر 1920. التأسيس القانوني انتهى شكله في أمريكا في سنة 24. في مصر كان بالإخطار. مصر كانت تخضع للاحتلال البريطاني والامتيازات الأجنبية، الاثنين مع بعض. الامتيازات الأجنبية هي دول تحصل على مبدأ الرعاية الفضلى، يعني مش محتاجة تاخد تصريح. فكل الحكاية أنها اختارت الحكومة المصرية واختارت المندوب السامي البريطاني أنها سوف تؤسس جامعة، وانتهى الأمر. بعد كده تقرر أن يكون هذه الجامعة لها مجلس أمناء. مجلس الأمناء ده بيتكون من 3 عناصر أساسية في المجتمع الأمريكي. عنصر أساسي هو رجال الكنيسة التي كانت تشرف على معظم الجامعات الأمريكية في أمريكا نفسها. العنصر الثاني هو رجال الأعمال لكي يوفروا التمويل من خلال مؤسسة تقبل التبرعات وهي الكنيسة. والعنصر الثالث هم الأكاديميين الجامعيين في أمريكا لكي يمدوا المؤسسة برجال التعليم اللازمين لإدارة حياتهم. بعد كده احنا بنتعرف على ما هي الأدوار التي قامت بها. بس خلينا قبل ما نتكلم على دورها نتكلم على علاقة الجامعة الأمريكية وهي في مصر بأمريكا. في حاجتين في أمريكا، حاجة اسمها المجتمع الأمريكي وفي حاجة اسمها الحكومة الأمريكية. يربط بين الاثنين وثيقة اسمها الدستور الأمريكي، لكن مش ده وقت شرح هذه العلاقة. لكن في البداية ولغاية سنة 58 كانت الجامعة تعتمد على المجتمع الأمريكي، وتشكلت لهذا الغرض لجنة سميت لجنة ال60. هي تتوزع على الولايات الأمريكية لكي توفر التمويل اللازم للجامعة من خلال المجتمع الأمريكي، من خلال رجال الأعمال ومن خلال التبرعات التي تأتي للجهات الداعمة للجامعة في الولايات المتحدة الأمريكية، منها مؤسسة روكفلر التي أرسل لها رسالة خاصة يشرح فيها الدور المنوط بالجامعة واللي هنتكلم عليه بعد ذلك. الناحية الثانية وهي الحكومة الأمريكية، حرصت الجامعة على أن تكون مستقلة عن الحكومة الأمريكية، بمعنى أنها لا تخضع لتمويل حكومي. واستمر هذا الوضع لغاية ما قامت الحرب العالمية الثانية. لما قامت الحرب العالمية الثانية أصبح للقوات الأمريكية مراكز قيادة، وأصرت الحكومة الأمريكية أن تكون مراكز القيادة الأمريكية منفصلة عن قيادة الحلفاء. أما جم في القاهرة اختاروا مبنى الجامعة الأمريكية وتعاقدوا معاه على أن يكون هو مركز قيادة القوات الأمريكية في الشرق. وبالتالي ده كان بداية العلاقة، ومن خلال وجودهم في هذا المكان عملوا على تكوين أول مكتب معلومات بالاشتراك مع مسؤولين في الجامعة الأمريكية. مكتب المعلومات ده هو اللي أفرز بعد كده مؤسسة CIA، وأصبح واحد من قيادات الجامعة. عندما فشل أن يكون رئيسا للجامعة تحول إلى إنه هو يبقى الراجل الثاني أو الراجل الثالث في مؤسسة CIA في هذا التوقيت في أواخر الأربعينات. الأمر الثاني إن بعد ما انتهت الحرب لم ينتهي دور الجامعة أو ينتهي علاقة الجامعة بالحكومة، لأن القيادة الأمريكية كانت تستلم العالم البريطاني أو العالم الجديد أو بالنسبة لها ميراث الاستعمار، فأرادت أن يكون لها مراكز في مناطق مختلفة من العالم، وكانت على اتصال وثيق بهذه المؤسسات على أساس أنها هي مصدر المعلومات. وبالتالي تحولت الجامعة الأمريكية إلى مركز تدريب للدبلوماسيين الأمريكان اللائتين إلى المشرق من خلال تعريفهم بأحوال مصر. وفي نفس الوقت هناك مكتب معلومات يعمل على نقل الصورة التي تعمل فيها هذه المؤسسة. المسألة التالي متعلقة بقى بالأمر اللي احنا بنتكلم عليه،
الامر الاساسي عشان ما ننساهوش، احنا عايزين مصادر بتتكلم عن من ينقل صورة المجتمع المصري الى الخارج. رئيس الجامعة ريتشارد واتسون هو مؤسس الجامعة، كان يرسل تقرير سنوي في نهاية كل عام دراسي. هذا التقرير أول صفحتين أو 3 صفحات منه تحوي تقريرا عن الحالة المصرية، وده هو المصدر الذي كان يحمل المعلومات بشكل أساسي لمجلس الأوصياء اللي احنا قلنا ان هو بيتشكل من المجتمع الأمريكي. لاحقا أصبح له علاقة قوية بالحكومة الأمريكية، وبالتالي أصبح هذا التقرير من المصادر الأساسية للمعلومات للحكومة الأمريكية ولصانع القرار هناك. خاصة هذا الارتباط يعني لنا أن نعرف أن الرئيس الثاني للجامعة الأمريكية هو جون بادو، ده اللي أصبح سفير أمريكا في مصر سنة 54، وهو عام من أخطر الأعوام التي مرت بعد ثورة 52. نيجي بقى لعلاقة لا ده هنرجع له بعد شويه صغيرين. ده الدور بتاع الجامعه عشان بس تعملوا ريفريش كده 5 دقائق عشان يعني تغيير بس المود، يعني عشان الكلام الجد الكتير بيخض، فكده نلطف الجو شويه. نعم 5 دقائق 5 دقائق مع مارلين مونرو. علاقة المجتمع أو علاقة الجامعة بالمجتمع المصري يعني تشكلت من خلال أنه مؤسسة جاءت للتأثير على المجتمع المصري، وبالتالي هي ليها دور محدد داخل المجتمع المصري. طيب مين دول؟ حد ما يعرفهمش؟ في حد ما يعرفش اللي موجودين في الصورة؟ ما أظنش. طيب إيه بقى علاقة الجامعة بمارلين مونرو؟ لا طب هقول لكم علاقة الجامعة بقصة عندي أنا، أن أنا اتهزقت بسببها، وتهزقت من أغلى الناس عندي، من والدتي عليها رحمة الله، ترحموا عليها الله يكرمكم. بس والدتي كانت تحفظ القرآن لفتيات من خلال دار كانت أسستها لتحفيظ القرآن، فكانت تتعامل مع يعني أوساط مختلفة، فكانت بعض الأمهات تلجأ إليها لكي يعني يبحثوا عن عروسة لأولادهم، وكان الفتى يعمل في الخليج عند حضراتكم هنا. فهو قال لوالدته أنا هرسل لك صورة عايز واحدة زيها، فكانت هذه الصورة، فلقيت والدتي بتتصل بيا بتهزقني. اللي على الشمال ولا على اليمين؟ شوف انت، ده سؤال احنا في الوضع الراهن الحقيقة يعني في كلام كتير. ده سؤال بريء. فبتقول لي انتوا بقيتوا بتبصوا على الشكل، انتوا قلت لها انا ما ببصش لا على شكل ولا على موضوع، انا ايه دخلي بالقصه كلها؟ قالت لي ما اقدرش اشتمه، لكن هشتمك انت مش هتقدر ترد عليا، لكن هو هيهزقني. فانا كنت كبش الفداء. فكانت هذه مدعاة لي ان ابحث عن امر، وبدات فعلا اعمل حوار مع امي ومع بعض سيدات كبار السن حول الذوق المصري في المراه. وجدت ان الذوق المصري في المراه فيما قبل الأربعينات كان له شكل مختلف. يعني الست لازم تبقى مليانة شوية تقول لك عشان تستحمل شغل البيت، الست لازم تبقى يعني متغذية عشان يبقى عليها باين عليها نعمة أهلها، إن أهلها بيرضين يأكلوها، وهكذا. كانت دي مواصفات في الست اللي تختار للعروسة. هذا الشكل الجديد غلب على الشباب، دي لا تستحمل شغل بيت ولا هتستحمل حاجة، دي هتجيبوا الأرض بدون شك يعني. فما كان من تغير الذوق المصري في اختيار المرأة التي يريدها أن تشاركه حياته. وده كان دور الجامعة الأمريكية في مصر، مش إنها تغير عشان الناس يتجوزوا مارلين مونرو، لا. الجامعة في كل خطاباتها وفي الترويج لنفسها داخل المجتمع الأمريكي أنها أتت إلى مصر لكي تعمل على تغيير توجهات المجتمع لتوافق القيم المعمول بها في الغرب، وأن تنشئ فصيل يستطيع أن يقود هذه البلاد. ليست مصر وحدها، هي جاءت للمشرق، اتجهت إلى أن يكون دورها في منطقة الشرق الأوسط وليس في مصر وحدها.
وده وثائق الجامعة اللي بتتكلم عليه، مش أمر يعني مؤلف أو ادعاء عليه. تقارير رئيس الجامعة، رسائله إلى كل الجهات لكي يجمع التمويلات، كل هذا كان يتحدث عن دور هذه الجامعة في تغيير توجهات الناس من خلال مش التعليم بقى فقط. أسسوا حاجة اسمها مركز الخدمة العامة، ووضعوا له رئيس من أول يوم أسسوه فيها. هذا الأمر أدى إلى إن احنا نلاقي إن الجامعة بتقدم سينما وتأسس معهد سينما، بتقدم صحافة وتأسس معهد للصحافة، بتعمل إذاعة وبتعمل منشورات وبتعمل مسرحيات وبتعمل محاضرات ما بين أسبوعية وشهرية حسب الظروف، وتعمل حفلات غنائية عشان تجمع الناس. إلى جانب ده بتعمل حاجة إنها بتنتقل، بتجيب بقى المؤثرين في الثقافة المصرية ليحاضروا عندها وفقا للقيم بتاعتها. عندنا نص موجود في مجلة اللغة العربية، مجمع اللغة العربية، عن تعيين الشيخ علي عبد الرازق صاحب القصة الشهيرة بتاعت كتابه إسلام أصول الحكم. في مجمع اللغة العربية بيقول إن هو اضطرته الجامعة الأمريكية أن يدرس منهج الأدب الأندلسي بطريقة لا يوافق عليها ولا يجد لها مبررا، ولكنه اضطر تحت ضغط الجامعة. ده نص موجود في مجمع اللغة العربية أثناء تعيينه، أثناء إصدار قرار تعيينه في الجامعة الأمريكية. احنا بنوصل إلى أن المجموعة الوثائقية الحقيقة اللي أنا بقدمها بتحوي الآتي: بتحوي المسألة إن احنا بنقدم في دقيقة واحدة. حاضر. بنقدم 21 وثيقة عن خطابات رئيس الجامعة، الوثائق اللي بتحكي عن الأوضاع المصرية، بالإضافة إلى الجزء الخاص بالتأثير وتحليل الجمهور اللي بيجي. ده بتقدم إحصائيات إن بعض الأوقات كان شهريا يأتي إلى الجامعة ما يقرب من 90,000 إنسان. العدد 21 وثيقة ده عدد مبدئي. المسألة الثانية بتقدم 5 وثائق عن ارتباطها بالمجتمع الأمريكي، عن تأسيسها القانوني هناك، عن لجنة الستين، الخريطة الكاملة لهذا التمويل من المجتمع الأمريكي. الملف الثالث بيقدم ما ربط هذه الجامعة بالمجتمع المصري، ارتباطها مع المثقفين المصريين، برامج الخدمة العامة والمحاضرات اللي كانت بتقدمها وفقا للجدول اللي هي معلنة عنه، طبيعة المحاضرات، طبيعة هذه المحاضرات وتأثيرها، وتحليل الجمهور اللي أتى، سواء على مستوى الأعداد أو على مستوى الرجال والنساء أو على مستوى التأثير التجاوب مع التوجهات اللي بتوضع داخل هذه المحاضرات. المجموعة الأخيرة هي تقريرين: تقرير عن توفيق الأوضاع بعد ثورة 52، وده في منتهى الخطورة لأنه يتكلم بشكل إيجابي جدا عن مجموعة الضباط اللي قاموا بالحركة، برغم أن حركة 52 لم تكن حركة تريد أن تتوائم مع الغرب، ولكنها كانت حركة تريد تحرير مصر، وده اللي كانوا هم ضده في موقف سابق من خلال الوثائق، من خلال حوارها مع السلطة المصرية بعد 37 سنة 37. لكن هذا الموقف يفسره بعد ذلك، أو كشفت عنه الوثائق بعد ذلك، عن علاقات أمريكية كانت تتم عبر الجامعة الأمريكية مع مجموعة الضباط الأحرار. هذا هو أهمية أن نصل إلى وثائق المؤسسات الأجنبية الموجودة على أراضينا. وأنا بتكلم عن فترة ماضية زي اللي عرض عليها أستاذنا الأستاذ همام فكري، إن هو شركة الهند الشرقية وما فعلته سواء في الهند أو في الخليج أو في بورما أو في أماكن مختلفة. وشكرا جزيلا لحضرتك. يعني طبيعي الآخر بيدور على مصلحته. أنا بقولش إن هم غلطانين. أنا بديك دقيقتين تقدر تتكلم فيهم، لكن الشيء بالشيء يذكر. يعني أنا أحد أساتذتي دكتور أحمد حسين الصاوي أستاذ الصحافة المصرية حكى لي أنه عندما عين في الجامعة الأمريكية طلبوا الاجتماع مع مكتب جمال عبد الناصر، وقال له يا أحمد إحنا عايزين عينين لينا هناك. فإذا كانت الجهة الأجنبية بتدور على مصلحتها وإزاي ترسم صورة للمجتمع المصري وإزاي تعمل توجهات، الآخر كمان عليه إنه يدور على مصلحته ويشوف إزاي ممكن يحقق
أنا هعلق تعليق صغير بس على هذا الكلام، إن الجامعة الأمريكية عندما صدرت لها صدر أكثر من مرة قوانين تحاول أن تضع الجامعة تحت سيطرة السلطة المصرية وتحت المنظومة المصرية، سواء في عهد الملكي أو في عهد عبد الناصر، كان بتصلهم من خلال اتصالاتهم بالسياسة اللي موجودين في لحظتها: لا تقلقوا، أنتم لن يمسكم أحد. هذه كلمة قيلت لهم قبل الثورة، وقيلت لهم عبر محمد حسنين هيكل عندما وسطوه بعد صدور قانون 160 لسنة 58 اللي صدر لإخضاع الجامعة الأمريكية بشكل خاص للنظام المصري. راح لعبد الناصر قال له بالنص، نقل لهم كلمة: ما تخليهمش يقلقوا. شكرا لحضرتك. ثواني. 4 ورقات عمل، 2 منهما يتحدثان عن الأرشيف الأجنبي و2 عن الأرشيف الوطني في سلطنة عمان وفي مصر. لدينا 20 دقيقة للأسئلة. إن كانت هناك أسئلة من فضلك اسم الشخص والسؤال ولمن. يبدو أني سأكون السائل. أوكي، أستغل موقفي وأسأل أنا. دكتور عماد، هل هذه الوثائق متاحة؟ هل هذه الوثائق متاحة؟ يعني موضوعنا نتكلم عن الأرشيف، فهل هذه الوثائق متاحة للاطلاع عليها؟ الوثائق ساعة ما أنا وصلت لها الحقيقة كانت موجودة في أوضة القرار في بدروم الجامعة، في مكتبة الكتب النادرة في الجامعة الأمريكية في ميدان التحرير، لأن كانوا لسه ناقلينها من مكان ضربت فيه المياه، فنقلوها وما كانش حد عارف مكانها. بعد ما أنا بدأت اطلاع عليها الحقيقة، أنا كانوا في باحثة أخرى كانت برضو لنفس الغرض، بدأوا إن هم يشوفوا إن فيها حاجات يعني غير مناسبة للنشر بالنسبة لهم. تدريجيا بدأوا يحجبوها لغاية ما قالوا لنا بشكل صريح هي هتخش، جابوا لها واحد من أمريكا عشان يبدأ عملية الأرشفة وتنظيم الاطلاع عليها. الكلام ده أنا ناقشت الرسالة في 2004. بعد 20 سنة نشروا 200 وثيقة على الانترنت، على موقع مكتبة الكتب النادرة موجود فعلا 200 وثيقة من عدة آلاف. إن ذهب باحث إليهم يستطيع الاطلاع على هذه الوثائق؟ اللي موجودة على الموقع فقط. Arabic Collection Online بالظبط. تحت minutes، تحت بند minutes هتلاقي هذه مجموعة المتاحة للاطلاع. المكان بالظبط كده. المكان الآخر اللي ممكن إن هو يطلعوا عليه في الولايات المتحدة الأمريكية، المركز الرئيسي هناك يخضعوا لقانون عرض المعلومات، مش هيقدروا إن هم يرفضوا هذا. ده البديل الوحيد. طيب في عندنا ميكروفون. لا بس عشان المترجم كمان يقدر ميكروفون. شكرا يا دكتور. شكرا يعني لكل المتحدثين، الاوراق الرائعه في الحقيقه. انا بس دكتور عماد عايز يعني انا هبعد شويه بعيد عن شغل الوثائق، ومعلش هسال سؤال فني شويه في المنهج التاريخي او المنهج اللي حضرتك اعتمدت عليه للوصول لبعض النتائج، او لبعض النتائج اللي حضرتك ما قلتلهاش بشكل مباشر، بس يعني you alluded to some conclusions. بس لو تقدر حضرتك تقول لنا ايه المنهج اللي حضرتك بنيت عليه الكونكلوجنز بتاعتك، لان كل الجامعات فيها مراكز لخدمه المجتمع، حتى جامعه القاهره وجامعه عين شمس فيها اقسام ومراكز لخدمه المجتمع وبتعمل تقارير ويعني وكل حاجه. فانا مش عارف ايه بالظبط المنهج اللي حضرتك استخدمته للوصول لبعض النتائج. دكتور. من الحاجات اللطيفة الحقيقة إن الأستاذ الدكتور عليه رحمة الله المشرف على رسالتي كان له كلمة مهمة جدا ساعة ما كنا متخوفين من اللي حضرتك بتعرض عليه. لأن أنا ساعة ما رحت لهم ادوني كتاب بتاع الخارجين، قالوا لي هو ده كل اللي عندنا، لغاية ما بالدعبسة وعن طريق موظف يعني طيب مفيش داعي لذكر اسمه عشان ما يتأذيش، قال لي بص احنا عندنا شويه اوراق احنا مش عارفين يعني ايه دي، موجوده في المكان الفلاني احنا مخزنينها واحنا مش عارفين ايه دي. فوجدت 10 شانون، كل شانون فيه 4 ادراج،
بالاضافه الى فوقهم مجموعه من الاوراق لا حصر لها. ده اللي انا لقيته. فرحت للدكتور بتاعي قلت له يعني انا اتخضيت لما شفت المنظر، لان انا فتحتها لقيت تقارير الجامعه الامريكيه المقدمه الى البورد اوف ترستيز بدايه من اجتماعهم الاول في 1914 لغايه سنه تقريبا 68. ده غير بقى نقاش حوالين كل حاجه، ده حتى لما كانوا بييجوا يبيضوا الحيط كانوا بيعملوا نقاش فكانوا بيسجلوه. فالفكره كلها قال لي بص، دونا عن كل الدولة الوحيدة اللي تغلط وتقول للعالم كلها أنا غلط واللي عاجبه هم الأمريكان. فعشان كده قال لي حتى هتلاقيها في أفلامهم بيعملوا الكوبوي ويعمل جرايم وبتاع ويطلع البطل في الآخر. ده كان كلام المشرف، أنا مش بقول من عندي. فقال لي الأمريكان شديد الصراحة بما يصل إلى درجة الوقاحة. الوقاحة دي من عندنا، بمعنى ان هم شديدي الصراحه في التعبير عما يريدون. هو ما كانش بيخبي هو جاي ليه. الوثائق بتتكلم بشكل صريح جدا عن دور كل اداه من الادوات بتاعه الخدمه العامه اللي بيقدموها. اما بيعمل سينما الهدف منها ايه، اما بيعمل مسرح الهدف منه ايه، ويعمل متابعه لهذا الامر وردود الافعال تجاه، لان بعض الحاجات كانت بتمثل صدمه للمجتمع المصري، فما كان من الجرايد تبدأ تتكلم، وهم كان ليهم سياسة في هذا التعامل، في ان هو يتعامل بهدوء شديد وبصمت ويتصل ببعض السياسيين لتغطية الأزمة والمرور منها. فكانت بالتالي المسائل في التقارير بتاعتهم الحقيقة أنا ما كنتش محتاج استنتج، هو كان بيقول. أنا عشان كده أنا أذكر كلمة للمشرف بتاعي بيقول لي ما تجيش تقول لي اصل المرجع الفلاني بيقول، انا عايزك تخلي الوثيقه هي اللي تكلمني، ما تجيبليش كلمه من عندك، هات لي كلامهم خليهم هم اللي يتكلموا. انا عايز اسمع صوتهم في رسالتك، مش عايز اسمع صوتك. فكان ده صوتهم هو اللي بيقول انا جاي اعمل ده. فانا ما كنتش محتاج جهد كبير عشان ان انا اخرج هذه الاستنتاجات. هل لدينا سؤال آخر؟ ميكروفون. طب بس ميكروفون. يعني حقيقة ميرسي طبعا لحضراتكم، كل ورقة عمل أكتر من ممتازة لدرجة إن أنا عندي أكتر من سؤال لكل واحد في حضراتكم، بس هنخليها بعدين. لكن بصراحة الدكتور عماد أنا ليا سؤال لحضرتك في الموضوع ده. موضوع السلكشن أو الاختيار، إيه المستندات اللي تطلع أو تبقى أركايفد أو حاجة زي كده. إحنا ده اللي أنا عملته ولا اللي الجامعة عملته؟ لا، الجامعة عملته. أنا بتكلم على الجامعة اللي عملته، اللي هي دي اللي إحنا هنقدر نوثقها أو نقدر نحفظها كأركايفنج أو حاجة زي كده. دلوقتي احنا عارفين الفاكت دي ان هي بقت سيلكتيف اركايفنج سيستم. بعد كده بعد 50 سنه، بعد يعني اكتر من كده، هيبقى في مجال كبير للتلاعب في التاريخ ده او تلاعب في الوثائق دي او اضافه او حذف اكتر او هكذا. فبالتالي على مدار اقل من 100 سنه هيبقى موضوع ممكن يكون تاريخ تاني خالص او حقائق تانية خالص تانية خالص يعني. فهنا ازاي نقدر نتغلب على حاجه زي كده، بالذات في الاركايف لحاجه مهمه زي دي حقبه تاريخيه بالمناسبه. يعني احنا بنتكلم على حقبه تاريخيه بالنسبه لانستتيوشن معينه موجوده في مكان معين. فدي حته مهمه قوي، لازم نعرف ايه اللي ممكن نعمله عشان تو اوفركم الحته دي. يعني طيب ممكن مباشره باختصر من فضلك. باختصار شديد، المسألة ليست قاصرة فقط على وثائق الجامعة الأمريكية الحقيقة اللي حضرتك بتقوله في منتهى الخطورة كإكزامبل. وده كان وأنا كنت حتى عايز أسأل سؤال عن المحاضرة اللي فاتت، إزاي إن إحنا نقدر نحمي الوثائق في ظل AI حاليا ده. يعني إحنا عندنا في وثائق بريطانية، من الوثائق البريطانية نفسها من خلال النقد التاريخي اكتشفنا ان الحكومه البريطانيه صنعتها تزييفا لتزييف او يعني مواقف للحكومه الامريكيه، للحكومه البريطانيه. مظبوط.
حصل تزييف لوثائق مصرية على دين بعض الفئات ليتيحوا لنفسهم حقوق في المسجد الأقصى وغيره في أيام بداية القرن العشرين، بوثائق ادعوا أنها تعود إلى إبراهيم باشا عندما كان يحكم منطقة الشام وفلسطين، واكتشف بعد ذلك أن هذه الوثائق مزيفة. وبالتالي هذا الأمر وارد على كل الأرشيفات الحقيقة، مش بس الأرشيفات المحجوبة، ده حتى الأرشيفات القائمة. أنا بتكلم في العموم والله، أنا ما أقصدش يعني أنا بتكلم في هي مسألة في منتهى الخطورة يعني يخضع لها. عشان ننظم المسألة ممكن يبقى سؤال وإجابة. طيب حضرتك عندك أسئلة تاني؟ يعني بس يعني علشان الوقت بقى لو في حد تاني محتاج. هل منسائل؟ هل لدينا أسئلة؟ عندك إجابة على نفس السؤال؟ طب طبعا بما أن نحن نتطرق لمواضيع تاريخية وتوظيفها إلكترونيا، أقصد الوثائق، أنت كباحث لازم تتحقق من مصدر الوثيقة هذه الإلكترونية مزبوط. لأن الحين خرجت لنا مجموعة من المواقع الخاصة تشتري الوثيقة من الجهة الحكومية أو المؤسسة الحكومية المعترف بها وتقوم بتحريفها وبيعها بمبالغ طائلة مزبوط. طبعا هذا اختراق للتاريخ. فقط طبعا بعيدا عن هذا الجانب عملية التحقق، الدكاترة والأساتذة الأفاضل تطرقوا جوانب تاريخية معنية بتاريخ أمريكا، تاريخ بريطانيا. طبعا بما أننا متخصص أساسا في الاتحاد السوفيتي، لدينا فكرة مشروع أرشفة إلكترونية للوثائق الروسية في تاريخ منطقة الخليج العربي بالتحديد. فأي مهتم أو باحث يرغب في الانضمام للمشروع أرجو إبلاغي إن شاء الله بعد المؤتمر عشان يكون ضمن الفريق إن شاء الله. دكتور حمام عندك إجابة؟ تفضل. وتعليقا على ما طرحه الدكتور، يوجد في المنهج التاريخي ما يسمى بالنقد الوثيقة، النقد الخارجي والنقد الداخلي. ده بنستخدم فيه أدوات وأيضا بنخضعها لمعايير صدق لكي نتحرى إذا ما كان المحتوى هذا محتوى حقيقي، إذا كان الورق هذا ورق يعود لزمنه، إذا كان الحبر الذي كتبت به يعود لهذا الزمن، إذا كانت التوقيعات التي عليها هي توقعات مطابقة مقارنة بوثائق أخرى. يعني هناك عمليات ضبط بتتم للوثيقة للتحقق من أصالتها. ولكن الوثيقة كان هناك في منهج التاريخ الألماني يقولون لا تاريخ بدون وثيقة، بينما سقطت هذه المقولة بأنه لا توجد قدسية للوثيقة. إذن الوثيقة في حد ذاتها هي موضع نقد للتحقق منها، ولا يجب على الباحث أن يأخذ بها دون إعمال هذه المعايير. اسمح لي بس لا قدسية لمنطوقها. يعني أنا ممكن أفسر ده أو أحلل النص الموجود في الوثيقة عشان أوصل لنتائج. يعني لا تأخذ ما جاء في الوثيقة دون أن تخضعه للنقد العقلي إلى أن تثق في هذه الوثيقة. وهناك مدرسة أخرى تقول إذا لم تجد وثيقة فعليك أن تخترع وثيقة. هذه منطقة خطورة، ربما سنخترع تاريخا. هذه منطقة خطيرة. دكتور أحمد لديك تعقيب؟ في نقطة مهمة للوصول لمصداقية الوثيقة، وهي المصادر الموازية. المصادر الموازية، إذا كانت هناك وثيقة تتحدث عن موضوع ما في أمر ما، فيمكن أن تتحقق من مصداقيتها بالرجوع إلى المصادر الموازية سواء من نفس الفترة التاريخية أو في نفس الموضوع. ندي مثال بسيط خالص في العرض اللي الدكتورة عزة قالته. كنا بنراجع بعض الوثائق الخاصة بأحمد باشا كمال اللي موجودة في دار الوثائق، ونقارنها مع بعض الوثائق اللي موجودة في دار المحفوظات، مع بعض الأخبار اللي منشورة في الجرائد أو في المصادر الأخرى، فبنتحقق فنوصل للوظيفة. لقينا نقطة مثلا مهمة جدا، إن أحمد باشا كمال كان بيشتكي من أمر ما، لكن لقينا على الجانب الآخر إن الجانب الآخر بيشتكي من أحمد باشا كمال.
فوصلنا ان في بعض يعني بعض الامور اللي كانت غير مباشره في هذه الامر. فالمصادر الموازيه ده مهم جدا. وعلى فكره تزييف المصادر موجود مش من العصر الحالي، موجود من قديم الازل وعليه امثله كتيره جدا. انا اسمحوا لي بس بتعليق اخير لو في اقل من دقيقه بس. انا بتكلم دلوقتي على الديجيتال اركايفنج، يعني احنا دلوقتي بنتكلم على دوكيمنت موجوده او وثيقه موجوده اونلاين، موجوده ديجيتال، موجوده في مكان ما، حتى لو هو مكان اوثنتيك، مكان موثوق فيه. مشكله التحريف في التاريخ او الهيريتج او ايا كان اللي موجود فيه ده بيخضع لمالك الوثيقه دي او المكان الوثيقه دي موجوده فين. بمعنى ان هو دايما بيكون عنده الحق ان هو يعلن او يخفي ايا كان جزء من الوثيقه دي، حتى لو كان هو الوحيد اللي عنده الموضوع ده. فبالتالي الاهميه بتاعت ان يكون في ريفرنس موثق موجود انترناشونالي، واللي هو زي ما تفضلتي حضرتك دكتوره غالي ان يكون في اركايفنج مثلا سيستم او حاجه جلوبالي او حاجه على مستوى الريجن او حاجه زي كده، بحيث ان هو يكون ريفرنس برضه للموضوع ده. الجزء بس اللي هو بتاع التضارب او ان احنا نشوف الريفرنسز الاخرى او في تضارب او حاجه، دي دايما موجوده في كل الوثائق. لكن المشكله الحقيقيه اللي بتحصل لما يكون في راي من الاثنين اختفى، وده اللي احنا بنشوفه دلوقتي مع الديسبليسمنت، الناس اللي هو الاركايفنج للديسبليسمنت بيبل او الاقليات او النازحين او الاقليات او الحاجات دي، لان ده في منتهى الخطوره. احنا دلوقتي عارفين ان في مشكله، لكن بعد 100 سنه هيتعاملوا ان هو ده الواقع. فبالتالي لازم نتحرك دلوقتي ان احنا نبني الموضوع ده. انا اسف جدا طولت ابدا، بس موضوعنا كان الحفاظ على التراث، وجزء كما اراه جزء من الحفاظ على التراث باتاحته. بمعنى يعني لدينا بعض المكتبات تحتفظ ب50,000 مخطوط تحولت إلى نسخة ديجيتال. عندما تذهب إلى المؤسسة للاطلاع عليه حتى نسخة ديجيتال غير متاح. البديل ماذا؟ هناك بعض المؤسسات قامت بسرقة هذا النص وتبيعه ب$200. كيف نضمن أن هذه النسخة الديجيتال التي اشترتها مؤسسة ما وأتاحتها بالمجان هي يعني مصدر ثقة؟ احنا بنتكلم على 50,000 مخطوط، فحجب الوثائق ومنعها عن الباحثين يؤدي إلى أو قد يؤدي إلى التحريف أو التزوير أو الوصول لنتائج. لدينا دقيقتان إن كان يمكنك. والله أنا طيب معلش قدامك دقيقة وهناخد السؤال. ليه واضح. بس أعرض لكم تجربة مريت أنا فيها شخصياً أثناء دراستي في مرحلة الدكتوراه. كان عندي جانب تاريخي أعالجه في الدراسة، وحصلت على وثيقة من جهة بغض النظر عن ذكر اسم الجهة واعتمدتها. طبعاً المشرف الله يرحمه ويسكنه فسيح جناته الدكتور أبو علام اكتشف أن هذه الوثيقة مرت عليه في جهة ثانية، يعني بس فيها تغيير تحريف. هنا يظهر دوري أنا كباحثة التحقق من مصداقية هذه الوثيقة. هل الوثيقة الصحيحة تابعة لهذه الجهة أم الجهة التي ذكرها الدكتور؟ طبعا عملية البحث وجدت المصادفة وثيقة ثالثة محرفة أيضا. أنا الآن أمام 3 وثائق، واحدة منهم فقط هي الأصلية. طبعا قد ولكن بعد سفري إلى روسيا تحققت من الوثيقة بحكم أنها معتمدة، أصلا هي تتعلق بتاريخهم وموجودة في معظم المؤسسات عندهم والجهات الأكاديمية، وبهذا تحققت لأن الأصلية موجودة معهم وتحققت. والأخرى طبعا بعضهم طبعا ادعوا بأنها هي أصلية ولكن تجربة دالة، يعني تجربة دالة نعم ومفيدة جدا. هذا يعني لابد يعني من الوقوف على الوثيقة قبل اعتمادها في البحث والاستدلال بها في الحدث التاريخي. لديك كل الحق. لدينا متسائل. شكرا على المداخلات وعلى المواضيع اللي استفدنا منها كثير. سؤالي متعلق بالإتاحة.
الهدف من جمع الوثائق ومن السفر للأرشيفات العالمية وجلبها للدولة هو إتاحتها للباحث. فمشكور الدكتور اللي كلمنا عن الأرشيف البريطاني وعن جمع الوثائق في قطر. بعد الرقمنة بتاعت الوثائق وبعد تحليلها وبعد ترجمتها أكيد هي تأتي مرحلة الإتاحة. الإتاحة هل تتطلب إذن أو ترخيص من الجهة المالكة للوثيقة، أم أن الوثيقة صارت بعد ما صارت متاحة بعد 50 أو 70 سنة طبقا للتشريعات، كل تشريع وكيف يجعل الوثيقة متاحة؟ هل الوثيقة صارت متاحة لا تتطلب إذن من الجهة المالكة للوثيقة؟ مثلا أنا جلبت وثيقة مثلا دولة الإمارات، وثيقة من فرنسا أو من بريطانيا أو بعد رقمنتها أريد أن أتيحها للباحثين، هل أحتاج إذن أو ترخيص مسبق، أم أن الوثيقة صارت متاحة حتى في الجهة المالكة لها فما أحتاج لترخيص؟ هذا السؤال بتاعي وشكرا كثير. نحتاج إلى رأي قانوني، فهل من مساعد؟ تفضل. دور الأرشيفات العالمية بتدخل في شراكات. هذه الشراكات ينتج عنها ما نسميه ببوابات إتاحة، نوافذ للإتاحة بتحكمها اتفاقية بين الأرشيف الأم وما بين الأرشيف الذي يتيح هذه الوثيقة. في ضمانات خاصة بأصالة الوثائق دي تقر أيضا في اتفاقيات، وأنا شاركت في إبرام اتفاقية المكتبة قطر الوطنية مع المكتبة البريطانية، وكان علينا يعني أن نتأكد من ذلك وأن ينص الاتفاق على أن تكون الإتاحة إتاحة عامة، الكوبي رايت يكون كوبي عام للاستخدام حتى نفيد في النهاية الباحث. ويشار على كل ملف من الملفات إذا كان هذا يستدعي طلب حقوق أو الحصول على حقوق من المكتبة البريطانية أم يستخدم استخداما عاما بإتاحة مطلقة بس وفقا للاتفاق القانوني المبرم بينهم. أيوة. شكرا لحضراتكم. أنهينا في الوقت المناسب، التزمنا بما أمرت به السيدة الرئيسة. شكرا مرة أخرى، شكرا للأساتذة الأفاضل، يعني نلقاكم إن شاء الله في جلسات أخرى بإذن الله. شكرا. شكرا. استراحة قصيرة وبعدها إن شاء الله سنكمل الجلسة الأخيرة.
let's check out our presentation. نعم.
In your title, it's not here, it's in English here. But I was like, I know what a taxonomy is, I like it. And I was like, بنفس الترتيب البروجرام. اوكي البروجرام يعني زي العربي من رايت. I'm going to sit here. You need to connect me to this, and then everyone takes this one, and they'll use a mic. No. You use that one. I use this one. Oh, and you sit here, answer question. Yeah. That time you sit here. Okay. Just on here. See? So I have to be here or? So you are Ahmed. So she said. I will start in a way, but. You're starting. Yeah, from this seat. زي العربي من يمين لليسار يسار. Okay. Put it in my Inside your Inside pocket my of jacket? jacket of. See? Before talking, just on. Hello. No, it's off from the other. So I keep this off and use the mic for the presentation, and then I turn it on when it's time for question.
Yeah, they are on the way actually. She's here. And one more. Who's missing? Iman is here. All right. Maybe she's only the one. Maybe only she is speaking. No, we have here There's two names on it. David. I'm David. Yep. Ahmed Abed, Dr. Ahmed Abed. Ahmed Abed. Iman Khrebiya. Ibrahim Fawzi. Ibrahim Fawzi. Who's Ibrahim Fawzi? Nobody. So Ibrahim Fawzi not here. Yeah. Iman. نعم بيفتحوا لك اياه الحين لحظه ان شاء الله. That would be a good thing to learn. Yes. No, it's not open. AB control room, just a minute. دكتور حاتم. دكتور حاتم. دكتور حاتم. إبراهيم فوزي. Speaking with Iman. إبراهيم. Not yet. कंट्रोल रूम वाला जैसे कल बताया रॉन्ग बता रहा एक एपीजेल बताया ना. लेकिन वही है ना पासवर्ड जैसे बताया नहीं लंबा लगा है खैर हुआ है ए बी لا خلاص الأخيرة. الحضور الأعزاء، نرحب بكم في جلستنا الأخيرة لهذا اليوم تحت عنوان الأرشفة الرقمية في مجالات أخرى، حيث سنختتم فعاليات هذا اليوم بمناقشة تطبيقات الأرشفة الرقمية في مجالات متنوعة تسهم في توثيق وحفظ تراثنا وذاكرتنا الثقافية. يرأس هذه الجلسة السيد ديفيد ريزلي من جامعة نيويورك أبو ظبي، ويسعدنا أن يكون معه نخبة من الباحثين لتقديم رؤاهم وأبحاثهم. كما ندعو الأعضاء المشاركين للتفضل. نبدأ مع الدكتور أحمد عبيد الذي سيستعرض موضوع الفوكسونومي ودورها في أرشفة الصور التراثية مع عرض تجارب عالمية تسلط الضوء على أهمية هذه التقنية. السيد إبراهيم فوزي والسيدة إيمان خريبه في طرحهما الفريد عن الهوكي من حكشة الفراعنة إلى تراث الرياضة الحديثة في محافظة الشرقية، حيث سيأخذاننا في رحلة بين الماضي والحاضر. والسيد محمد حسين أحمد الذي سيقدم مقترحا لإنشاء أرشيف رقمي للسجلات التجارية في منطقة الخليج العربي خلال الفترة بين القرنين 19 و20 في مبادرة تهدف إلى توثيق الأنشطة التجارية والتاريخية في منطقتنا. فليتفضلوا مشكورين لتقديم أوراقهم البحثية في هذه الجلسة الختامية. Good afternoon. My name is David Risley. I'm from NYU Abu Dhabi. I'm going to switch to English here before our three talks today, even though there are four speakers. We have our panel titled Digital Archiving Other Fields. There's a lot of flexibility when you're called other fields, right? It's a lot of miscellany. We can talk about lots of different topics. So we'll begin first with Dr. Abed, please.
sure. So, I think. Yes, thank you. Okay, thank you. Assalamu alaikum. Thank you, Mr. David, first. And شكرا لكل الحضور وشكرا لرعاة المؤتمر ولجنة التنظيم وعلى رأسها الدكتورة هالة، وشكرا لكل اللي أمتعونا بالمداخلات السابقة. ندخل مباشرة في موضوع الورقة. عادة في أرشفة النصوص لا يقابل الأرشيفيين أي مشكلة تذكر أو أي تحدي فيما يتعلق بتعيين الكلمات الدلالية أو الميتا داتا أساينمنت، لأن بالفعل هناك نص يمكن أن يستند إليه أو يساعد في هذا. تظهر المشكلة أو يظهر التحدي عندما نكون بصدد أرشفة الصور الفوتوغرافية، لأنه عادة لا يوجد نص يصاحبها، وبالتالي كل مؤرشف أو كل أرشيفي يحتاج إلى قراءة الصورة بنفسه أو بمفرده بالاعتماد على ثقافته. لذلك فيلسوف الصورة الفرنسي ريجيس دوبري بيقول: إذا كان للسلسلة من الكلمات معنى فإن مقطعا من الصورة له 1000 معنى. تظل الصورة ملغزة إلى الأبد وبشكل نهائي، إنها تملك 5 مليارات من التأويلات والترجمات بمقدار الكائنات الإنسانية. قراءة الصورة بتمر بمرحلتين أساسيتين، الأولى إشارية والثانية دلالية. الإشارية بمعنى ما نشاهده في الصورة جميعا، وبالتالي من الصعوبة بمكان إن احنا نختلف على ما نراه في الصورة بصرف النظر عن الثقافة أو السن أو أي شيء. لكن المرحلة الثانية هي الأخطر وهي الأهم، وهي المرحلة الدلالية، ما تثيره هذه الصور أو هذه الأوبجكت في الذهن من معاني، وده بيتحكم في أشياء كثيرة جدا منها السياق والثقافة واللغة والأيديولوجي والعمر وما إلى ذلك. لذلك نحن في أرشفة الصور الفوتوغرافية كوثائق خاصة التراثية والتاريخية نؤرشف كل ما يمكن أن نراه في الصورة أو تثيره الصورة في الذهن من معاني، بما يسمى السمة أو الوسم أو الاتريبيوت بلغة الكمبيوتر. الصورة الفوتوغرافية كوثيقة لها خصائص تختلف بها بشكل كبير جدا عن النص المكتوب، لعل من أهمها تجسيد الصور لمستويات كثيرة جدا من المعاني في نفس الوقت. فكل صورة لها محتوى ولها مضمون، المحتوى ما نراه في الصورة، والمضمون ما تثيره الصورة في الذهن. أيضا الصورة بطبيعتها حمالة أوجه، وبالتالي فهي عادة ما تستخدم في سياقات بعيدة كل البعد عن الغرض الذي التقطت من أجله، وده بالتالي بيصعب عملية وضع الكلمات الدلالية من قبل أرشيفي متخصص، لأنه معنى ذلك أن أي أرشيف يضع كلمات دلالية أو يصف الصورة بكلمات دلالية معينة معناه أن شخص آخر قد لا يستطيع الوصول إليه. خلونا ناخد مثال. هذه صورة لمنظر عام لشارع تجاري في مدينة بورسعيد المصرية في بدايات القرن الماضي، الثلاثينيات، منتصف الثلاثينيات. بالتأكيد لا ندري عن مصور هذه الصورة ماذا كان يقصد أن يبرز أو ماذا كان يقصد أن يوثق، لكن بالتأكيد اليوم هذه الصورة، وكثير حتى من المصريين أنفسهم لا يدرك أن هذه الصورة أو لا يصدق أن هذه الصورة في مصر. فهذه الصورة قد تفيد اليوم باحث يبحث في العلامات التجارية أو تاريخ كودك على سبيل المثال بالتحديد، أو باحث آخر يبحث في طرز السيارات وتاريخها وتطورها وأماكن تواجدها، أو ثالث يبحث عن المهن وما يرتبط بها من أزياء، أو التنوع الثقافي في مصر في هذا الوقت، أو ما يسمى بالكوزموبوليتان سيتي. لذلك تتعاظم هنا يعني بعض الدراسات بتقول انه الانكونسيستنسي او عدم التناغم في عندما يؤرشف اكثر من شخص نفس الصورة يصل من نسبة 1 إلى 27 درجة، وبالتالي هذا بشكل كبير جدا عن النصوص المكتوبة، خاصة عندما يتعلق الأمر بالأشياء أو الجوانب الرمزية. من هنا يأتي موضوع الورقة وأهميته المتعاظمة، وهو الفوكسونومي. الفوكسونومي أحد أشكال الكراود سورسنج أو ما يعرف بالتعيين الجماعي، وفكرته ببساطة هو الاعتماد على الجمهور العام في تعيين الكلمات الدلالية لأي محتوى، وبالتحديد هنا نتكلم عن الصورة. وبالتالي أنا بستخدم ثقافته ومعارفه ولغته حتى وإن كانت لهجة مختلفة دون التقيد بأي أدوات عمل مثل المكانز أو قوائم رؤوس الموضوعات أو ما شابه. طبعا بيتميز الفوكسونومي بمزايا كثيرة، لعل أهمها أنها مرتبطة بالمستفيد مباشرة أو باليوزر، غير متحيزة، وده أهم ما يميزها، لا تفرض عليه ثقافة معينة، وكذلك نتيجة لذلك بتكون منخفضة التكلفة، لكن تفتقر
طريقة أو أسلوب الفوكسونومي إلى ضبط المصطلحات وهيكلتها في شكل المكانز المعروف أو رؤوس الموضوعات، وبالتالي يؤثر هذا أحيانا في الاستدعاء، عملية الاستدعاء أو الريتريفل، وأيضا أحيانا تكون عرضة للاستخدام غير الجاد، يعني البعض داخل just for fun. فيما يتعلق بفكرة التحيز، أحد خبراء العلوم الاجتماعية بيقول إنه الحروب المقبلة ستكون سيمانتيكية لغوية، وبالتالي إذا أنا استطعت أن أفرض عليك مفهوم الكلمة فأنا قد تغلبت عليك أو استوليت عليك، لأننا نعيش بالأساس أزمة وضوح الأفكار والمبادئ. من الاستخدامات المبكرة جدا لموضوع الفوكسونومي، وإن كان هي بدأت مع مفهوم الويب 2 في بداية القرن، عفوا عشرينيات القرن، بدأ مفهوم الجوجل ايمج ليبلر، ودي خدمة أطلقتها جوجل عام 2006 وتوقفت بعد ذلك 2011 لأسباب. لكن مبتكر هذه اللعبة كان متأثر بفكرة قضاء وقت كبير جدا من مستخدمي الويب على الجيمنج أو اللعب، وبالتالي هو عملها في شكل جيم بيلعبها 2 بشكل متزامن، وكان متفائل جدا انه قال انه اذا لعب هذه اللعبه 5000 شخص في وقت متزامن سيستطيعون تكشيف او ارشفه كل محتويات جوجل من الصور في غضون اشهر قليله. التقط الفكره عام 2010 موقع الماني اسمه ارتيجو، اخذ الفكره نفس فكره الجيمز لكن على مقتنياته من اللوحات الفنيه. هو الموقع تم بالتعاون ما بين جامعه المانيه ومركز تاريخ الفنون في المانيا. من 2010 استطاع ان هو يأرشف 66 او اكثر 66 الف صورة او لوحة من خلال اكثر من 10 مليون كلمة دلالية او وسم او تاج، من خلال او بواسطة اكثر من 57 الف بلاير. في 2019 اليونسكو قررت انها تطرح 5000 صورة فوتوغرافية من رصيدها من الصور الفوتوغرافية او مقتنياتها اللي تبلغ 170 الف صورة تتعلق بالشرق الأوسط وبإفريقيا، وطرحتها للجمهور بنفس فكرة الفوكسونومي، لأنها الكابشن مكتوب باللغة الفرنسية وباللغة الإنجليزية في نفس الوقت، وتم إنجاز هذا المشروع في شهور قليلة برضو بنفس طريقة الفوكسونومي. سلوغان الخاص بالمشروع كان It's a big job so we need your help، وطبعا مؤكد في الفوكسونومي لا يترك اليوزر لنفسه أو الاجتهاد الشخصي، لأنه بيكون في ضوابط أو في جايدنس أو في مانوال بيشتغل عليه. المشروع الأكبر في أوروبا لأرشفة ورقمنة التراث الأوروبي وهو يوروبيانا برضو استخدم هذه الفكرة في رقمنة وأرشفة مقتنيات ووثائق وخرائط وصور تتعلق بالحرب العالمية الأولى، وطرحها للجمهور بنفس هذه التقنية أيضا. أخيرا الفليكر كومنز. فليكر من أوائل المواقع اللي استخدمت الفوكسونومي 2003 تقريبا، لكنه كان يتعلق بالصور اليومية للجمهور، الصور العادية اللي بيصور قطة، اللي بيصور الكلب الخاص به، أي شيء زي كده، الصور العادية الحياتية اليومية، لكنه لم يكن يتعلق بالصور التاريخية أو التراثية. لكن في 2008 وبالتعاون مع مكتبة الكونغرس قرروا أنهم يطلقوا هذه المبادرة لأرشفة مقتنيات أكثر من 100 مؤسسة من الصور التاريخية والتراثية. طيب، الموضوع الأخير الآن ومع انتشار ثورة الذكاء الاصطناعي التوليدي بالتحديد، هل يمكن أن يقوم الذكاء الاصطناعي بنفس فكرة البشر في قراءة الصورة وتعيين كلمات دلالية لها؟ خلونا نجيب على السؤال من مثال نفس الصورة اللي احنا اتكلمنا عنها من شوي، اللي هي المنظر العام للشارع التجاري في مدينة بورسعيد. أنا أعطيت هذه الصورة للتشات جي بي تي وطلبت منه يوصفها، وبالحقيقة كان الوصف رائع جدا وكان وافي جدا. اتكلم عن مشهد لشارع مزدحم في فترة زمنية حددها أوائل منتصف القرن العشرين، رغم أن الصورة مش منتشرة على الإنترنت بالمناسبة، بداية القرن العشرين في الثلاثينيات مثلا. اتكلم عن ملابس قديمة الطراز، اتكلم عن اللافتات البارزة، اتكلم عن كودك، اتكلم عن طرز العمارة للمباني وأزياء الأشخاص وما إلى ذلك، لكنه لم يحدد الموقع بدقة أو بالتحديد. فأنا سألته على الموقع، لكن بعد ما أقول الكلمات الدلالية اللي حددها كتاجز أو كيوردز، هو اتكلم عن مشهد شارع قديم، تصوير فوتوغرافي تاريخي أوائل القرن العشرين، الحياة الحضرية، متجر كودك، ملابس قديمة الطراز، صور أبيض وأسود، إعلانات قديمة، حياة الشارع الحضري، وخدمات تحميض الصور. سألته طيب المكان ده فين بالضبط؟ فهو لم يجيبني بشكل واضح، لكنه عمل تحليل، وده الرائع في الموضوع انه هو استخدم مدخلاته من الداتا وعمل تحليل الموضوع. فهو قال لي في احد المدن تقريبا الافريقيه خلال الفتره الاستعماريه، عشان تنوع الملابس الغربيه والتقليديه. ايضا يشير الى انه الطراز المباني يشير الى انها منطقه تجاريه
تمام، واعطاني اقتراحات زي نيروبي في كينيا او لاجوس في نيجيريا او دكار في السنغال. سالته بشكل ادق هل ممكن ان هذا المكان يكون في مصر، فاجابني بنعم، ان المكان ممكن يكون في مصر وبالذات في احدى المدن الكبرى زي القاهره والاسكندريه، وده قريب من بورسعيد جدا، خلال الفتره الاستعماريه. واعطاني نقاط داعمه لهذا الامر انها ممكن تكون في مصر بسبب اللافتات باللغه الانجليزيه، وده كان مصر في هذا الوقت كانت تحت الاحتلال البريطاني، وملابس الاشخاص ما بين التقليديه والغربيه، ومتجر كودك اللي كان موجود في هذا الوقت. بناء على هذا أنا في رؤيتي الشخصية وبعيدا عن الخلاف والصراع الحالي وكلها مجرد تنبؤات يعني لم تحسن بعد فيما يتعلق باستخدامات الذكاء الصناعي، هل هو قنبلة موقوتة أو إنه فعلا الوعد الجميل اللي ممكن يحل مشاكل كتير. أنا أرى إنه أرشيفات الصور، ما نسميه الأرشيفات المظلمة الدارك أركايفز، واللي منها مجموعات كبيرة من الصور في مؤسساتنا العربية قابعة لا تجد من يتعامل معها أو يدل على محتواها بأي شكل من الأشكال. قد يكون الذكاء الاصطناعي مدخل رائع وقد يكون حل لتراكم هذه الأرشيفات لسنوات، ولكن بشرط التعامل مع الذكاء الاصطناعي بفكرة الفاكسونومي والرقابة البشرية. فكرة الفاكسونومي هتوفر إلى حد كبير تصحيح المفاهيم ومراجعة على الذكاء الاصطناعي، خاصة مع تحديات استخدام الذكاء الاصطناعي اللي من أهمها التحيز في الالجوريثمز نفسها، أو التحيز في جمع المعلومات نفسها الموجودة اللي غذي بها النموذج التوليدي، وأيضا فكرة الهلوسة. الذكاء الاصطناعي أحيانا النماذج تهلوس بدون ما تقدر تحكم إن هو منين جاب المعلومة. مثال للهلوسة أخير هو أن أنا أعطيت المرة دي جيميناي، أعطيته كاريكاتير سياسي نشر في أمريكا في أحد الصحف الأمريكية في الستينيات، وكان بيعبر عن أن جمال عبد الناصر بيعض اليد التي امتدت له بالمساعدة، ويقصد هنا المساعدات الأمريكية. الحقيقة كانت الإجابة غريبة، يعني هو أعطاني في وصف الصورة رجل يرتدي قميص أزرق وجينز، يد كبيرة تحمل نجمة، ملعقة في فم رجل، وأخذ الموضوع في سكة الكوميكس أو في سكة قصص الأطفال، يعني كلمني عن رسم كاريكاتيري، مغامرة، مرح، ملعقة، نجمة، مفاجأة، كوميديا. وأعطاني استخدامات محتملة للصورة من وجهة نظري إنها ممكن تستخدم في إعلانات تواصل اجتماعي تتعلق بالمغامرة أو الطعام أو المفاجأة، انها تكون مرتبطه بالمرح، رسوم توضيحيه لكتب الاطفال او قصص مصوره وما الى ذلك. للامانه تشات جي بي تي اعطاني وصف دقيق للصوره، وده يعني يوضح الاختلافات في النماذج التوليديه بينها وبين بعضها وما تغذى به من معلومات. خاتمه الحديث، اول صوره قدام حضراتكم هي اول صوره يعني فوتوغرافيه التقطت في التاريخ عام 1826، استغرق تصويرها 8 ساعات كامله، بينما اليوم وحسب بعض الإحصائيات كل دقيقتين الناس بتلتقط بالكاميرات الديجيتال والجوالات بتلتقط صور أكثر مما تم التقاطه على مدار 150 سنة مضت. السؤال الآن، متى يمكن يعني حل هذه المشكلة وأرشفة كل هذا الرصيد المتراكم اللي بيصبح يوم بعد يوم تراث وتاريخ؟ متى يمكن أن يتم التعامل معه وتحليل محتواه؟ أترك الإجابة لحضراتكم وشكرا. He finished on time, even before the time. Amazing. Thank you. Our second speech on Pharaonic Haksha and sports heritage, Mrs. Iman Gharaba and Mr. Ibrahim Fawzi. فيديو هو في فيديو المفروض يشتغل دلوقتي. No. Which one? So after you want to show the video? Yes. Okay, no problem. When it's finished, we will record. Yeah. Need to make sure the voice is working. Okay, he will change. قلنا كده عشان نجرب قبل ما نيجي مسألة ده مش مظبوط. والله انت الهداف، واخد هداف افريقيا مش كده؟ 30 وحضرتك الرابع فريق
مصرية خرجت من قلب الدلتا. طبعا امال ايه؟ افرح سبانيش طبعا. بالحب دايما متجمعين صحبة وعيلة، احنا الفراعنة، احنا ايدي الشمعانة، عندي احمص وعرابي ارض الهرم والشرقية، عندي احمي والجد احبابي والكل حر وسواسية. بلعب في نادي برشلونة الاسباني دلوقتي وبدرب فريق الناشئين في النادي. كنت مكان مثلا ليكوا حد بيلعب هوكي في اخواتك او في العيلة؟ كلهم بيلعبوا هوكي؟ فريق بالقلب مكتوب احنا ايدي شمعانة، احنا يا منورين مصر الليلة، يا منورين مصر الليلة. بسم الله الرحمن الرحيم. انتوا بالمقدمة اللي موجودة دي احنا ما خرجناش عنها، يعني المقدمة بتتكلم عن افريقيا، واحنا كتبنا العنوان بحثنا الحكشة الفرعونية الى التراث الحديث بمحافظة الشرقية، محافظة الفلاحين. ودي حكاية جميلة. انا شاكر للحضور. انا كنت متخيل ان المسرح يكون مليان، لكن الخيرة في الموجودين. فهنا بالنسبة للحدث اللي قدام حضراتكم هو يعني ده العنوان الرئيسي. فعشان نحتفظ لسه بعد اذنك اللي حولناه بقى الى حدوته، عنوان تاني اخر سميناه حدوته عصايه وكوره. ومفروض احنا النهارده انا جاي في مؤتمر، اعتبر المؤتمر ده علمي. ايه اللي جابنا للرياضه؟ لا، الرياضه فعلا دي حكايه جميله بيحكيها لكم ابراهيم فوزي، مؤسس من المؤسسين في محافظه الشرقيه من سنه 72، يعني سني بقى خلاص كده. فبشكر بنتي اللي بتحمل الرايه ورايا هيت، وبعلم حديث انا جمعت 20,000 مستند وطبع، وخليت الجماعه في مكتبه جنبي هناك ساعدوني بفلوس طبعا. ف 6,000 صوره فوتوغرافيه في مشوار ده الحاجات اللي قدرت اجمعها. بل فعلا النادي بقى الحكومه بتعمل ايه؟ كل 15 سنه احرق المستندات. انا لا، ما حرقتش حاجتي، جمعت حاجتي وفي بيتي. فالمشوار بتاعي مش عاوز اتكلم عن نفسي، كنت طبعا ما بتكلمش عن نفسي، فكلامي فعلا موجود في البحث. الاعمال اللي عملتها مصوره بمستندات موجوده في البحث بتاعنا. انا مدرس رياضيات، فيطبع على الاحصائيات اللي انا عاملها الجدوله، عشان فعلا معظم الطلبه عندي في كليه التربيه الرياضيه بيجوا يسالوني، وهم سموني سقراط اللوكي في المحافظه. فعلا ان الصحافه في الفريق راح كسب في بطوله افريقيه، راجع يقول لنا احنا البطوله دي كام؟ طب الله، المفروض يبقى يكون عندهم المعلومات ديت. فجمعت الكلام ده كله، قلت فرصه، وبنشكر الدكتوره هاله فعلا انها اتاحت الفرصه ان يظهر هذا الكلام للعالم. وفعلا بستأذن اخواتي في اسكندريه يروحوا سموحه يسالوا عن ابراهيم فوزي. نادي سموحه مدير الفريق هناك اسمه سيد الهرم، يشوفوا فعلا ملعب الهوكي في سموحه بقى له 10 سنين لم يتم فرشه. وماسك رئيس مجلس الاداره فرج عامر. يبقى ما فيش حب للهوكي في مصر كلها. فرج عامل ده راجل اعمال كبير وعضو مجلس الشعب ما هو عشان ما يضيعش وقتي انا. فهنا بالنسبه لي هنا بقى البنتي بقى اللي هي لو سمحت قدمي نفسك بقى انت حره بقى. طيب بكل بساطه جدا، يعني رحلتي من المهد للثلاثينات، رحلتي كطفله يعني كنت دايما في الهوكي وعيله كلها هوكي فوكي، والتحقت بالهوكي كلاعبه فتره طويله، يعني بطولات جمهوريه، يعني خدت الموضوع جد قوي على قلبي. وبعدين حاليا دلوقتي مؤخرا انا بحاول اساعد بابا في مشروع ارشيف الهوكي. طبعا كل ده يعني رابط شغفي في الانثروبولوجي او في شغلي في الان جي اوز، سواء في اللوكال او الانترناشونال ان جي اوز زي سيف ذا تشيلدرن، اشتغلت برضو فتره فيها. ومؤخرا قبل الكورونا اشتغلت في الديجيتال هيومانيتيز في الجامعه الامريكيه. لو شفنا بقى القريه او المحافظه اللي احنا جايين منها اللي احنا بنتكلم عنها، هي شعارها لون العلم اخضر لانها محافظه زراعيه،
وبتتميز بالحصان لانها مهد الاصاله العربيه موجود عندنا مهرجان للفروسيه، وفي مهرجان للهجن، في مهرجان للصقور موجود في المحافظه. فاحنا بالنسبه لنا صقور فوق بالنسبه لنا قلنا لعبنا اللعبه من 72 واحنا حاطين لنا اهدافنا الاساسيه. لماذا لا تكون الهوكي رياضه سياحيه في محافظه الشرقيه وننضم لهذه القافله، نبقى معلم من معالم الرياضه السياحيه في مصر في هذه المحافظه. وهنا لنا زميل لنا موجود هنا في الامارات يعرف فعلا الشرقيه. لسه احنا جايين لجدول هتشوفوه يعتبر مش انجاز، ده اعجاز عاملاه محافظه الشرقيه. يعني البطولات اللي هتكون موجوده. هنتكلم عنها قدام. قولي رياضه الهوكي هي بقى رياضه الهوكي يعني سريعا جدا. الناس لما بتسمع كلمه هوكي مش في كل الاماكن عارفين يعني ايه هوكي. ولكن في محافظه الشرقيه معروف يعني ايه هوكي. الناس لما بتسمع كلمه هوكي يا اما بتربطها بايس هوكي او بتربطها بالجولف، ولكن لعبه الهوكي بنتكلم عنها النهارده هي هوكي ميدان. هوكي الميدان بالانجلش فيلد هوكي على نجيل صناعي او طبيعي، نجيل اخضر. 11 لاعب. الملعب اشبه بكرة القدم تقريبا. وفي انواع هوكي غريبه جدا، يعني انا مش حابه اتكلم عشان برضو الوقت، بس بجد لو دخلتوا عملتوا ريسيرش على جوجل او على اي حاجه ودخلتوا تتفرجوا على الانواع هتلاقوا انواع ناس قررت تعمل اندر ووتر هوكي او تعمل اي انواع هوكي، وكمان ده من زمان مش بس النهارده يعني. تاريخ رياضة الهوكي أنا مش هتكلم غير على حاجة بسيطة جدا حاليا، وهي إن رياضة الهوكي هي كانت لحد القرن ال18 بيعتقد إن هي أصلها يوناني، ولكن بعد فترة واكتشاف نقوش بني حسن في المنيا في مصر، نقوش تشبه لعبة الهوكي، بدأت الهوكي يبقى اصولها فرعونيه. والناس حاليا دلوقتي most of the research بتتكلم على ان الاصل ليها فرعوني، ودي من ضمن الحاجات برضو اللي احنا حابين انفستيجيت فيها اكتر من خلال الارشيف وهنتكلم عنها قدام. هنتكلم عن ادوات الهوكي بقى. ده برضو يعتبر من السبق بالنسبه لي. انا كنت في الثانويه مدرسه الزقازيق الثانويه اللي هي كانت الاميريه سنه 1908. دخلت مخازن التربيه الرياضيه لقيت فعلا العصا النادير دول طبعا تطور العصيان. كانت العصايه كرف مفتوح موجوده اهي، وبدا ده يعني خدت كل مثلا 50 سنه مرحله الكرف يقعدوا يقللوا منه عشان يتحكموا في الكوره اكتر لغايه ما وصلوا الى المرحله دي. ونفس الخامات بتاع صنع الكوره المضرب اختلفت. كانت هناك عصايه من الخشب، هنا الستيك موجود بدل فايبر، وبقى كان بالاول بلاستيك، ثم في الاخر وصلنا لمرحله الفايبر، بس بقى غالي ومكلف عشان كده ما حدش عاوز يلعب الهوكي. الكوره نفس الكلام برضو، كانت فل او قطع من الفل ملفوفه بدباره. عندنا عاملين متحف احنا فعلا، انا مجمع هذه الادوات يعني عشان تبقى على الطبيعه، ما حدش يقول انت مصور حاجه وكلام من ده. نيجي نتكلم على المضرب ده المفروض بيختلف طوله مع طول الشخص اللي بيلعب، ووزنه مع برضه السن والطول، وبرضه في المراكز لو الراجل اللي بيلعب الباك بيختلف عن المهاجم في تقل العصايه ممكن توصل لو سمحت وزنها ما بيزيدش عن 737 جرام وزن كرة سلة. الكورة برضو وزنها من 156 ل 163، بس ممكن تكون مجوفة أو صماء، وحاليا دلوقتي هي مجوفة عشان تقلل من الخطورة. دي بقى أدوات بقى دي فانتازية بقى، الأدوات اللعيبة بقى المتميزة اللي تشتري الجرابات والحاجات دي. لو بصينا لتاريخ بقى الهوكي بقى في محافظة الشرقية من 72 تأسيس المنطقة، 74 النادي اللي احنا هنتكلم اللي هو احنا جايين بصدده، 79 من 72 79 يبدأ مشاركة دولية في المنتخبات القومية، يعني عمره صغير ويبدأ يصغر. من 84 بقى هنتفرج بقى على المتعة وعلى الإنجازات اللي عملته أبناء الشرقية. لكن هنا بالنسبة للتاريخ القديم بقى اللي أنا بحثت فيه وبذلت مجهود غير عادي فعلا، ان انا عم اروح مدرسه زي مدرسه الزقازيق الثانويه، هنشوفها دلوقتي صورتها 1908 كمدرسه الاميريه، وهي دي ولسه موجوده اللوحه دي على المدرسه، هي بيسموها مدرسه الزقازيق الثانويه العسكريه دلوقتي. كان منها الراجل دي صوره نادره، ربنا كرمني بزميل
في العراق جابها من مجله الرشيد سنه 22. هم اللي كاتبين بيقولوا ان ننتقل من رياضه من رياضه في العراق الى رياضه في مصر. فمصر فيها واحد اسمه لوكر اهوت، اول فريق مصري في مدرسه الزقازيق الثانويه سنه 1922. دي يعتبر عبد الله الوحيد اللي قدرت احصل على الوثيقه دي، بس للاسف انا مش عارف مين لوكر فيهم، العدد الدايره ده ولا هم بيقولوا واحد من الاثنين دول. انا مش فعاوزه بحث فعلا عشان فعلا نتاكد مين هو في انهم لوكر. اتفضلي. هنا سنه 35 برضو برضو قدرت احصل على محاضر الجمعيه العموميه لنادي تاسس سنه 35، هو اساس نادي الشرقيه حاليا. النادي دي اللي عملته الانجليز نتيجه ان هم فعلا المدرسه ما شاء الله تفوق ال 22 فدان، وفيها ملاعب جميله، فليه ما يخلوش المجتمع اللي حواليها يمارس رياضه في الملعب ده؟ فحاولوا يخلوه يمارس رياضه بطريقه مقننه، اللي هي حتى في عملوا شارع اسمه نادي الالعاب الرياضيه، مسمين الشارع باسمه، ولغايه دلوقتي اللوحه دي موجوده. ده برضو الاتحاد المصري للهوكي يعني غلط قعدنا نتجادل في اتأسس امتى، فعثرنا على الوثيقه دي. ده دفتر مكتوب بخط اليد للاتحاد المصري، صوره نادره برضو اللي دي موجوده. المبنى اللي ورا الاولاد دول في المدرسه الثانويه العسكريه دي، المبنى اللي وراهم ده اتهد دلوقتي، فدي يعتبر وثيقه لتسجيل التاريخ فعلا في المدرسه دي. وده مسرح ومبنى الخدمات الاجتماعيه للطلبه. يلا ده بقى يعني اول فريق في المحافظه الشرقيه ايام الناس اللي هم دول كانوا موجودين بيلعبوا الهوكي في البدايه، وهم دول اللي بقوا مدربين بعد كده. برضو قدرنا ننجح في ان احنا يعني ازاي نلعب اللعبه وما يكونش عندنا مدربين ولا حكام وكلام من، فعزمنا الاتحاد الهوكي وذبحنا له ذبيحه حلوه، ورحنا عاملين يوم رياضي، وفي وقت اليوم عملوا سيمينار وامتحانات للعيبه اللي هي عاوزه تبقى مدربين او اداريين. هم دي اول فريق، اول لاعب عندنا طلع مع محي زغلول، طلع معاهم في المنتخب. ليه يا بطل بسرعه اهو بعده. ده اللي يعتبر الفريق ده اشبال دول من سنه 79 قعدوا 6 سنين 16 سنه، اللي هم تحت 16 سنه السن ده يتميز في مصر، ياخد بطوله المركز الاول في مصر. وهذا هو الجيل اللي شارك فعلا في اولمبياد برشلونه، هو اللي شارك في بطولات كويسه، كان منهم 9 من النادي من محافظه الشرقيه. بس بسرعه عشان الجدول. لا فريق من النادي. يلا هنا بقى لو واحد اول بقى دخلنا في 84 كان ما حدش مهتم ولا حد اللي في دماغه الهوكي. المحافظ لقى الفريق والناس اتكلمت والجرائد كتبت فريق فاز ببطوله كاس مصر وهزم الزمالك في الزمالك هناك سنه 84. راح جايب المحافظه كلها قدامه وعمل احتفال بالفريق. هنا بقى لو انا دي عامل دي للدارسين، يعني عم تشوف حضرتك دي كاس مصر في اتلعب في مصر من سنه 54. لو بصينا للجدول ده للولد دارس عاوز بيدرس في الجامعه يشوف فعلا 54، تشوف مراحل تطور الهوكي في المحافظات، هتلاقي فعلا في اماكن بورسعيد، في الدقهليه، القناه، في بقى بدات دخلت الشرطه ونادي الجزيره، هم اللي بقوا متسيدين في الفتره اللي هي في لغايه سنه 83. 84 الشرقيه بسموها في لياقه الرياضه ركبت، بدات بقى اما دي البطوله الافريقيه. يعني لو جينا نتكلم بقى على البطولات الدوري العام او الدوري المصري الممتاز، 40 دوري في ال 50 سنه او في ال 40 سنه اللي هم فيهم اللي من 84 كسبنا منهم 31 بطوله من 40، فتسعه سبنا يعني شاركت فيها انديه اخرى. نجي للدوري البطوله الافريقيه بدات سنه 88، اتلعبت 34 سنه 34 مره، اشتركنا احنا في 32، كسبنا 27 مره اول واربعه مركز ثاني. دي فريق نادي في الفلاحين مش نادي في القاهره. تشوفوا اي حاجه في القاهره بتدينا بتقلب، دول فلاحين سيبوه خلاص. هنا بالنسبه لنا دلوقتي الوثائق اللي انا جمعتها بقول يعني خطرت او شفت انا معلومه بتقول العالم الصامت كالغني البخيل
كلاهما لا فاد ولا استفاد. فانا بقول واعتبر نفسي انا طالما الحاجه دي معايا بستحوذ عليها المعلومات، فانا قدمتها في صوره الوثائق الموجوده، مصور 20,000 مستند، في الصور الفوتوغرافيه 6,000 صوره، في انا بنفس خط بايدي بقى كتبت ملخصات وجدوله وحاجات زي كده. في دي هي يعتبر الموضوع في التحيات ديت بقى شوفيها بقى انت بقى تعبت. بس قبل ما اختم انا كلامي بزف الاخوه بتاعت مكتبه اسكندريه ان احنا المفروض هيكون لكم السبق ان احنا هنجيب لكم برضو انا وثيقه المستندات دي، وعندي المستندات، فيبقى لكم عندكم نسخه، وعند مكتبه الشرقيه اللي هي في الزقازيق نسخه. وسنه 2012 24 اليوبيل الفضي لنادي الشرقيه هيتعمل احتفال كويس، فانتوا ان شاء الله هيتحدد اليوم معزومين فيه. وفي نفس الوقت ادونا حق الشرف في تنظيم بطوله رقم 35، بس هنلعبها مش في ملعبنا، هنلعبها في بورسعيد. استاذنك في 5 دقايق 5 دقايق جه عليا قوي. يعني هحاول على قد ما اقدر ان انا يعني اتكلم سريعا جدا عن الجزء بقى الخاص بالتحديات ارشيف هوكي الشرقيه. طبعا يعني عوامل بشريه كتيره، كل الصور اللي قدامكم دي هي صور حقيقيه فعلا من ارض الواقع. بابا دايما بيحب يوثق زي ما شفتوا في الاول، فاي حاجه بتحصل بيوثقها، فكان منها برضو الوعي بقيمه الملفات نفسها والوثائق. عوامل بيئيه تانية، دي مكتبه تم شراها في البيت عشان نحافظ على مستندات في البيت لحد دلوقتي. يعني بنحاول احنا يعني كعيله ان احنا نحافظ على المستندات والوثائق الخاصه بالهوكي الشرقيه. حواجز تقنيه طبعا، يعني من هنا برضو في حاجات كتيره قوي لو اتكلمنا عنها مش هنخلص، بس هنركز على السكانرز او المساحات الضوئيه. يمكن تبان ان هي مش تحدي قوي بالنسبه لبعض الاشخاص، بس بالنسبه لينا احنا كافراد بنحاول على قد ما نقدر ان احنا نجمع ارشيف. لا يعني سكانرز نلاقيها كمورد متاح لينا بشكل كبير في محافظه الشرقيه، تقدر تستحمل يعني حاجات من اول A5 لحد بقى A0 وات ايفر، ده مش موجود. بابا يعني يمكن هو اللي قام بالمجهود ده، وهو اصلا ما كانش يعرف ان يعني ما كانش وقتها كل همه ان هو بس يجمع الحاجات دي وتفضل محفوظه. فجمع أكتر من 20,000 مستند في خلال 5 شهور من خلال مكتب تصوير موجود بجانب جامعة الزقازيق. على مدار 5 شهور رايح بشنطة راجع بشنطة، بيحاول ان هو يحول الحاجات لحاجات رقمية. التقدم الرقمي والتكنولوجي برضو ده جزء مهم جدا. احنا واحنا بنعمل الفيديو ده واجهنا صعوبات كتيرة جدا، حتى بعد تحويل الفيديوهات من شرايط فيديو لحاجات MP4 برضو واجهنا مشكلة في ان احنا نعمل اول فيديو في اول ما جينا بدأنا الديزاين بتاعه او بدأنا الكريشن بتاعه. حقوق الملكية الرقمية برضو يعني انا هحاول برضو مش هقدر اقول كل البوينتس قوي دلوقتي، بس هحاول على قد ما اقدر اقول لكم الحاجات المهمه. طبيعه الوثائق الاصليه نفسها زي ما اتكلمنا شرايط فيديو. لو اتكلمنا عن التمويل طبعا احنا كل ده احنا بنتكلم، عايزه بس ارجع تاني ان احنا بنتكلم على مشروع افراد وليس مؤسسه. يعني كل المشروع ده كله اللي قايم بيه يعتبر في يعني والدي، ويمكن ده يمكن قد تكون تبدو مبالغه ولكن ده الحقيقي فعلا. انا يعني انضميت ليه مؤخرا. أهمية إتاحة أرشيف هوكي الشرقية بالنسبة لنا، أول حاجات ليها علاقة بالسياحة الرياضية، كل الميداليات وكل الحاجات اللي ليها علاقة بالهوكي سواء أدوات أو غيره، وكمان الوثائق نفسها، كل ده ممكن يتعمل بيه معارض وجولات. في نموذج عندنا من الأرشيف جمال فوزي، وهو نموذج كان بيحاول طول الوقت يحقق هدف تنشيط السياحة، وهو لاعب من في الشرقية في محافظة الشرقية، وحاليا يعني وقدر يجيب لاعبين في محافظة الشرقية يدربوا الأشخاص. وكمان قدر ان هو، انا عارفة ان انت نفسك تقول حاجات كتيرة جدا، انا عارفة. ماشي. في النهاية نموذج من أرشيف هوكي الشرقية السياحة الرياضية برضو ده كان جزء خاص.
بجد ده الجزء المهم جدا، وهو ان الارشيف نفسه من خلال بس النظره عليه نقدر نتكلم عن الريتشوال ثيري او نظريه الطقوس اللي هي بتتكلم عن التفاعلات اليوميه للفريق، والتفاعلات اليوميه كمان خارج الملعب، وكان منها تفاعلات كتيره قوي مختلفه، منها زواج اللاعبين لاخوات اللاعبين الاخرين، الانثروبولوجيا النسويه برضو. ممكن تديني عشان يعني 2 minutes ايه 1 minute اوكي. شكرا يا بابا. ميرسي قوي يا بابا. نظريه ما بعد الاستعمار، يعني اعتقد كل لو هنا في ناس بتدرس سوشيال ساينس اكيد يعني عندها خلفيه عن الثيريز دي كلها ممكن نقدر نتكلم عنها ونحللها من خلال الارشيف. الاصل اللغوي كذلك، ارشيف هوكي الشرقيه والانسانيات الرقميه برضو جزء منه، ان احنا يعني في بريزنترز كتيره النهارده اتكلموا عن اكتر من حاجه احنا مهتمين بيها، زي البيرسونال اركايف، زي الاو سي ار. كل ده احنا مهتمين ان احنا نقدر نتيح الارشيف وقت ما على اوميكا، وهو نظام مفتوح اداري مفتوح، الناس تقدر تتفاعل من خلاله، وتقدر هي كمان تضيف اللي عندها. مشروعي تحت الارشيف الهوكي بكل بساطه، عشان انا طبعا يعني عديت 20 سلايدز دلوقتي عشان الوقت ولكن خاتمه ودعوه للعمل. I'm putting conclusion now. خاتمه ودعوه للعمل. احنا حاليا في صدد المشروع ده بنحاول نتيحه على قد ما نقدر. كان نفسي اتكلم عنه احسن من كده، لكن الوقت بجد ضيق، ولكن اكيد المجهود باين قدامكم، واكيد انتوا فاهمين قد ايه ان ممكن شغل مؤسسه ممكن يعملوا مجرد بس شخص واحد او شخصين او فردين فقط. فتوته ما خلصتش الحدوته، والحدوته مش هتخلص خالص دلوقتي النهارده، ولسه مكمله معانا لحد سنين قدام. واي حد منكم لو حابب يشارك معانا ويكون جزء من الفريق، وطبعا الفتره الجايه هنحاول قد ما نقدر ان احنا نعمل الموضوع في كيان رسمي يقدر يكمل في المشروع، ونعمله بشكل افضل من كمان من كده. بس دي بيانات التواصل بتاعتنا، ودي المصادر النادره الخاصه بينا، والمصادر الاكاديميه الاخرى. شكرا. Thank you. Thank you so much. Our third speaker today is Mr. Mohammed Hussein Ahmed with a proposal to create a digital archive for commercial records in the Arabian Gulf. السلام عليكم. عارف ان حضراتكم اكيد زهقتوا، احنا في اخر اليوم، بس ان شاء الله بحاول على قد ما اقدر ان انا الخص البحث. هو يعتبر بحث ولكن لم يكتمل. ان شاء الله هنتكلم على الارشيفات الرقميه المتخصصه، مقترح بانشاء ارشيف رقمي للوثائق التجاريه في الخليج العربي بين القرنين ال19 والقرن العشرين. في البداية عشان نقدر نقدر التراث حق تقديره، لازم يعني كان في البداية خالص من أقوال المغفور له الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان: من ليس له ماضي ليس له حاضر ولا مستقبل. لابد من الحفاظ على تراثنا القديم لأنه الأصل والجذور، وعلينا أن نتمسك بأصولنا وجذورنا العميقة. أحاول على قد ما أقدر أن أنا أوجز في المقدمة عشان ندخل على طول على المقترح. أهمية البحث أو المقترح: الحفاظ على التراث التجاري للخليج العربي، دعم البحث العلمي والتاريخي، استخدام التقنيات الحديثة لتسهيل الوصول إلى الوثائق، تعزيز التعاون المجتمعي اللي هو من خلال التعهيد الجماعي والكراود سورسنج. أهداف المشروع: إتاحة الوثائق التجارية خاصة في الفترة اللي ما بين القرن ال19 والقرن العشرين. ان احنا هنقدر ان يكون من خلال التعهيد الجماعي نقدر نعمل وصف ارشيفي او archival description وفقا للمعايير ووفقا لمعيار انا تم اقتراحه لوصف الوثائق العربيه. برضو الاستفاده من التعهيد الجماعي في عمليه النشر وتحقيق الوثائق، وتعزيز استخدام الذكاء الاصطناعي من خلال مخرجات الوصف الارشيفي والنشر وتحقيق الوثائق. يكون ان شاء الله عندنا نموذج مدرب على الوثائق التجاريه في تلك الفتره، بحيث ان بعد كده لو في اي مؤسسه ارشيفيه في الخليج العربي
عندها ما يقابل الوثائق دي، تقدر من خير يعني تقدر بسهولة جدا تقدر تعمل نشر وتحقيق بأقل جهد. في البداية خالص لازم نعرف الأرشيف التجاري هو إيه. الأرشيف التجاري وثائق تم إنشائها واستلامها من قبل مؤسسة تجارية أثناء القيام بعملها. عرفنا الأرشيف العائلات. أغلب الوثائق التجارية في الفترة ما بين القرن 19 والقرن 20 في الخليج العربي كلها معتمدة على العائلات في الخليج العربي. فنقدر نقول ان الارشيف العائلات هو وثائق تم انشائها وجمعها من قبل افراد ليهم ارتباط وثيق بسلاله معينه او عيله واحده يعني. نقدر من خلال البحث في الموضوع اكبر العائلات اللي ليها محتوى وثائقي كبير كانت الفخرو، دي موجوده في البحرين، وكانوا المتروك في الكويت، وفي غيرهم طبعا كتير. انا اخترت البحث ده، انا اشتغلت لمدى 4 سنوات على الوثائق التجاريه في الخليج العربي. فيها كميه معلومات مفيده جدا للباحثين في التاريخ، ويعني عليها يعني محتاجه ان هي تظهر بشكل كبير للباحثين او المؤرخين في للخليج العربي. ندخل على المقترح. مقترح نفسه، انا صممت الشعار بسيط، نقدر نقول المركب والخطوط دي ممكن ترمز للبحر او حتى الكتابه نفسها كجمل. المقترح نفسه عشان نبني الارشيف لازم نرجع للتشريعات. قبل ما نبدا نبني لازم نكون عندنا رؤيه مبنيه على التشريعات اللي في الدول الخليج العربي اللي متعلقه بحمايه البيانات الشخصيه، لان اغلب الوثائق دي بتحتوي على بيانات قد يكون من الضرر عرضها. بعد كده احنا بنقوم بعمليه وضع مجموعه من السياسات وعمليه تجميع الوثائق. ازاي هنقدر نجمع الوثائق بتاعتنا، التعهيد الجماعي، كذلك الوصف الارشيفي، ودي عمليه مهمه جدا. احنا عشان كده ده ارشيف مش فقط ليس للاتاحه فقط، ولكن ارشيف رقمي نقدر بنقوم بجميع عمليات اللي بتتم داخل الارشيف بس بشكل رقمي. فهيحصل برضه عمليه وصف ارشيفي من خلال السيستم. نشر وتحقيق الوثائق، جزئيه كنت حضراتكم تناولتوها في المحاضره اللي فاتت عن موضوع التحقيق. احنا في علم الوثائق في علم اسمه علم الدبلوماتيك، دراسه الوثائق القانونيه وفقا لمجموعه من القواعد، دراسه الخصائص الخارجيه والداخليه ليها. نقدر نعمل تحقيق عشان نقدر نعرف هل الوثائق دي فعلا مزيفه ولا موجوده بالفعل. في الاخر خالص هنتكلم على في المقترح يعني هيبقى فيه تقنيات الذكاء الاصطناعي، ازاي بقى نستفاد من الكم البيانات اللي تم ادخالها على السيستم، ازاي نقدر بعد كده نبني نموذج او نولد موديل يقدر بعد كده يولد لنا يعني سواء في النشر او في التحقيق او حتى في الوصف الارشيفي. فنبدا اول حاجه بالتشريعات. انا جمعت بعض التشريعات، قوانين حمايه البيانات الشخصيه بالخليج العربي بشكل عام، سواء بالامارات او بالبحرين او بقطر او بسلطنه عمان، بالمملكه العربيه السعوديه وبالكويت. دي كلها احنا لازم قبل ما نبدا في اتاحه الوثائق او حتى تجميعها لازم نكون يعني نرجع الاول للقوانين، والقوانين فيها نوع من الخصوصيه شويه بحيث ان احنا نقدر نعرف هنتيح ايه وايه اللي ما يتمش اتاحته. سياسات، لازم برضو قبل ما نبدا يكون في عندنا مجموعه من السياسات المنظمه للعمل، زي سياسه الاتاحه والاستخدام والنشر واعاده التوزيع، سياسات النشر والتحقيق الوثائق، عشان سياسات اختيار المتطوعين او العاملين في عمليه النشر والتحقيق اللي هم ممكن نقدر نقول الكراود سورسنج، ازاي نقدر نختارهم. مش اي حد برضو يقدر يعمل سبميت احنا هنقبله، لا، في وفقا لمجموعه من السياسات اللي على اساسها بيتم اختيار المتطوع. في سياسه استخدام البيانات في تدريب نموذج الذكاء الاصطناعي اللي هي جزئيه اخلاقيات استخدام الذكاء الاصطناعي، بحيث ان ما يتمش استخدام البيانات في وسيله غير البحث العلمي. يعني احنا يتم اتاحه الوثائق والبيانات اللي بيتم توفيرها فقط لخدمه البحث العلمي. عمليه التجميع بقى في عندنا اكتر من طريقه. الطريقه الاولى الشراء، الاتفاقيات او الشراكات، ان احنا نتفق مع العائلات نفسها او ما ينوب عنهم من الافراد، او لو في شخصيات معينه عايزه تتبرع او تعمل هبه بالوثائق. انواع بقى الوثائق في الخليج العربي في تلك الفتره كانت مراسلات، اغلبها مراسلات كتيره جدا، وفي جزء كبير منها برقيات التلجراف.
في كشوفات حسابات، في اقرارات، وثائق بيع وايجار، حوالات، فواتير، بواليص الشحن المتعلقه بحركه بعمليه الشحن نفسها، تصاريح المرور، الرزنامات كان فيها بيدون النغزه او ربان السفينه بيدون جميع ما حدث تلك في الرحله اللي قام بها، من اول ما بتطلع السفينه من الميناء لحد ما توصل الميناء الناحيه الثانيه. بيدون جميع الاحداث، سواء حتى الاحداث اللي ممكن تكون بتحدث في دول تانية. عمليه التعهيد الجماعي او الكراود سورسنج اللي ان شاء الله يتم استخدامها في المقترح، ان احنا نقدر نخلي الجميع المتخصصين في عمليه النشر والتحقيق ان هم يساعدونا او يقوموا بعمليه النشر والوصف كمان، وصف الارشيف للوثائق. ده طبعا هيخلينا نقدر ننجز العدد الكبير اللي هيكون موجود. الوصف الارشيفي زي ما قلنا احنا هنعتمد على المقترح ده مبني من الايساد، دي معايير كلها معايير معتمده. الايساد التابع للمجلس الدولي للأرشيف وداكس والاي اي دي. بصراحه انا خلال عملي في الموضوع ده المعايير شويه تفتقر لبعض الحقول، يعني تكاد تكون ضعيفه جدا. فالباحث اقترح ان احنا نعمل وصف ارشيفي معيار للوصف الوثائق في بعض الحقول اللي بتخدم عمليه الدبلوماتيك او عمليه الوثائق القانونيه. ده جدول المقابله مابينج ما بين الايساد وداكس والاي اي دي والمعيار العربي المقترح. هنيجي نشوف احنا هناخد جميع الحقول ما عدا في بعض الحقول هيتم اضافتها، زي لما بنتكلم عن علم الدبلوماتيك ففي الخصائص الداخليه والخارجيه. فالخصائص الداخليه منها الموضوع التصرف، العلم موضوع التصرف، الفاعل القانوني سواء البائع يعني او المشتري. نقدر نقول ان المعيار بيفصل بشكل كبير جميع الحقول اللي نقدر نعتمد عليها كنقاط اتاحه، نقدر بعد كده نطلع تقارير تكون شامله، وليس ان احنا مثلا بنكتب نص. الفرق الكبير لما حد بيعمل بطاقه وصف الارشيفي بيكتب بيانات، او حتى لو هو بينقلها على السيستم بيكتب مجموعه من البيانات هي مش للاسف ليست نقاط اتاحه، هي مجرد بيانات. لكن من خلال ان احنا بنسكنها في حقول نقدر مثلا احنا عايزين جميع الوثائق التجاريه اللي المرسل فيها مثلا هو الشخص يوسف فخر، فيقدر يطلع لنا كل الوثائق المتعلقه بس بالجزئيه دي. عمليه النشر والتحقيق برضو من الاهداف المنصه ان احنا نقدر نعمل نشر وتحقيق للوثائق. النشر اللي هو اعاده كتابه النصوص، خاصه ان اغلب الوثائق دي مكتوبه بالخط الحر او الهاند رايتنج. عمليه برضو النشر هتكون فيها شويه يعني ليها ستيبس. عندنا النشر سطر بسطر، وفي بعد كده حد بيراجع، وبعد كده بيتم الاعتماد. هنيجي لجزئيه التحقيق زي ما اتكلمنا ان هو بنحقق صحه النص نفسه، نشوف صحه الاسماء والاماكن والتواريخ، ان احنا بنحاول على قد ما نقدر نوصل للنص الاصلي في الوثيقه من خلال اللي احنا بنقارن النسخ بعضها ببعض. ساعات ممكن حد يرفع نسخه تكون مزيفه او فيها حاجه، فاحنا لو في نسخه تانية نقدر نقابلهم ببعض من خلال السيستم نفسه. استخدام بقى تقنيات الذكاء الاصطناعي في المقترح. اول حاجه هيتم الاعتماد على الاي سي ار، هو نموذج متقدم من الاو سي ار، الانتليجنس كاركتر ريكوجنيشن. ان احنا هنا بنشتغل على الكلمه مش بنشتغل على الليتر او الحرف. فعلى سبيل المثال في حاجتين ان شاء الله، سواء ليسيا او جوجل كلاود فيجن. ده كان السطر ده مأخوذ من اعلان صادر من الشيخ سعيد بن مكتوم، عباره عن منع او بيصرح فيه بمنع البيع على الفرضه اللي هي المينا. زي ما احنا شايفين النموذج نفسه هيبتدي يحدد الكلمه نفسها، خلال المتخصص هو اللي هيقول مثلا الكلمه دي، بعد كده يحصل ماتشنج ما بين اللي موجود، هتبقى سهله خلاص. يعني احنا خدنا الكلمه نفسها هي بيش الحرف، احنا هنشتغل على الكلمه نفسها. بعد الفتره بعد الشغل ده احنا هنبتدي بقى هيبقى عندنا بيانات كتيره دخلت، فمن خلالها هيتم التدريب النموذج بشكل اكبر. بعد كده هيتم تحسينه اول باول. يعني من عمليات من خطوات الذكاء الاصطناعي ان احنا اول حاجه بيبقى في مدخلات، بنشوف الاول جوده المعلومات اللي في الذكاء الاصطناعي، بعد كده بيتم تحسينها،
بعد كده خلاص بيتم اعتماده. في الاخر خالص هيبقى برضه هنستخدم احدى النماذج اللغويه المتقدمه زي الGPT او جيس اللي صادر عن جامعه محمد بن زايد. هو نموذج لغوي باللغه العربيه. انا حطيته لهدف. احنا عندنا مشكله الوثائق حساسه جدا، ان انا ما اقدرش اعتمد على ChatGPT او GPT عموما اللي تابع لOpenAI. المعلومات ممكن بشكل او باخر هتبقى موجوده عندهم، لكن جيس هو موجود اصلا داخل الامارات على السيرفرات في داخل الدوله، فهنا عمليه الخصوصيه وسريه البيانات فاحنا حاكمينها يعني. الفوائد بقى ان احنا نقدر هيبقى في نشر النصوص، هيبقى في تعرف على الكلمات المبهمه. الذكاء الاصطناعي يقدر بشكل سريع ان هو يقدر يعرف بالظبط الكلمه دي ايه، زي الانسان الطبيعي. لو في اماكن تلف في الوثيقه يقدر يتنبأ بالكلمه المفقوده لو ما بين كلمتين. بيتعرف على خط الكاتب. بعد كده انا هقدر اعرف بالظبط الكاتب مين اللي كاتب الوثيقه، ودي مهمه جدا في عمليه الدبلوماتيك، ان انا ابقى عارف مين كاتب للوثيقه، واقدر اعرف التوقيعات والاختام، واربط عمليه ربط الوثائق بعضها ببعض، واعرف السياق الوثيقه نفسها، التحقق من الاماكن والالفاظ والمصطلحات، والوصف الارشيفي برضو. في الاخر خالص احنا بنوفر بقى للمستفيد الاند يوزر محادثه شات زي شات بوت، بس برضو مبني على AI، ان هو يقدر على طول يوصل للوثيقه اللي هو عايزها بدون البحث الطريقه العاديه للبحث. لو هو بيسال زي بالظبط ما احنا بنستخدم ChatGPT. النتائج بقى المتوقعه ان احنا يبقى عندنا ارشيف رقمي شامل للوثائق التجاريه، وبرضو يتيح للباحثين اجراءات دراسات متعمقه في الانشطه التجاريه والاقتصاديه اللي كانت تمارس في الخليج العربي. الخليج العربي اغلب مخرجاته هي الوثائق المتعلقه بالتجاره، فده كم كبير جدا، هو ده الارث اللي موجود داخل الخليج العربي. برضو الباحثين هيكونوا عندهم امكانيه من الوصول للوثائق، وعرض الوثائق هيمكن برضو الباحثين من فهم تطور الانشطه التجاريه في منطقه الخليج. دي هتكون مصادر طبعا موثوقه، هي مصادر احنا بنصنفها مصدر اولي من المعلومات عكس الكتب والمراجع. برضو عندنا ان احنا هنقدر نتيح للباحثين دراسه تاثير العلاقات التجاريه والاقليميه والدوليه. استخدام تقنيه الذكاء الاصطناعي هتساعد في تحليل النصوص المكتوبه بخط الايد والنصوص قابله للبحث والتحليل. هنقدر نحسن من دقه النصوص المستخرجه بمرور الوقت من خلال التعلم الآلي. سيتم إشراك مجتمع الباحثين في عملية النسخ والوصف الأرشيفي للوثائق. تسهيل البحث في الوثائق باستخدام أدوات بحث ذكية. سيتم استخدامه في الأنشطة والمعارض التاريخية والفعاليات الثقافية. الصعوبات، وأنا دي التحديات اللي أنا بشكل شخصي واجهتها. في تحديات تانية ما ذكرتهاش لأن هي ما مرتش معايا. كانت أكبر حاجة طبعا المشكلة كبيرة التواصل مع أصحاب الوثائق. دي محتاجة اتفاقيات ومحتاجة برضو يعني مكلفة جدا، فدي صعوبة أو إحدى التحديات الموجودة، إن في صعوبة في التواصل مع مالك الوثائق. التكيف مع قوانين حماية البيانات حماية البيانات الشخصية للأفراد. بنجد اختلاف ما بين قوانين في كل إمارة في كل دولة. التمويل طبعا، التمويل المقترح هيبقى فيه مشكلة. كمان التحدي الاخير اللي ما رضيتش اذكره هو كراود سورسنج. احنا نقدر نقول، لكن انا ما فيش حاجه ملموسه قبل كده انا شفتها كعرب حصلت في منصه مشابهه ان حصل كراود سورسنج. ممكن نعمل كراود سورسنج وفي الاخر ما حدش بيشترك معانا، فدي ممكن تبقى تحدي برضه، لكن انا ما ذكرتهاش لان لسه ما جربتهاش، فبرضه ما اقدرش اقولها. بس شكرا جدا ليكم، ان شاء الله اكون اوكي. في ربع ساعة للأسئلة. الأسئلة في الإنجليش في I wanted to ask وتردوا في العربي okay بس this question about crowdsourcing. So let's start with the last one from Muhammad. What it's a good question that you asked at the end about
who the crowdsourced audience is in this part of the world, like who that is. And there's been a lot of thinking about the idea of a citizen scholar, right? They say a citizen scholar in the West, someone who wants to spend time tagging objects for Omeka or tagging objects for objects. Who is the citizen scholar in the Arab world? Who would the people be who wanted to do that? سؤال للجماعة. Okay. There's a lot of thinking has been done in the West about crowdsourcing and how you make crowdsourcing happen. You wanted people to join your project. Yes. I'm sure that you would love to have labels to train pictures, right? Okay. It's a hard thing. Who and how would we find people in the Arab world who would want to do crowdsourcing? What would be the way that you would go about doing that? Please. بس انت اوكي I will speak with Arabic. ايه بالعربي. اوكي. المشكله اللي هتبقى موجوده في الدول العربيه ان احنا بصراحه في حته التعاون عموما. يعني احنا ممكن نطرح فعلا ان في مشروع كراود سورسنج وفي الاخر مفيش باحثين هيشتغلوا على المشروع. فاحنا محتاجين الاول نعمل توعيه. هنختار فعلا هيتم اختيار الباحثين خاصه المتعلقين. يعني مثلا الموضوع اللي انا اتكلمت فيه هيبقى اكتر هيكون موجه، هيكون في حملات موجهه للباحثين في التاريخ بشكل عام. وكذلك اتوقع برضو يعني كلنا على تخصصه هيدخل في المشروع، ولكن هي بس التوعيه باهميه العمل نفسه. طبعا عشان ممكن ما يكونش في مصدر دخل، فده تحدي تاني ان هيعمل فور فري العمليه، فده صعب طبعا. فممكن يعني لو تم بقى في رعاه للمشروع ممكن ساعتها يبقى في حاجه زي يعني مبلغ رمزي، ان في حاله ان هو مثلا تجاوز عدد معين من نشر او تحقيق الوثائق يكون ليه مبلغ رمزي. طبعا حاجه زي دي هي اللي ممكن نقدر نقول تشجع شويه لحد ما يكون في اويرنس بالموضوع نفسه، ان يكون فعلا في كراود سورسنج في العالم العربي. انا شفت في الدول الاوروبيه بالذات الموضوع يكاد يكون ما فيهوش مشكله. مشروعات كتيره وتم انجازها عادي، وبتقدر تشوف كمان كل بروجكت وصل لكام في المية، تم نشر كام في المية، تم اعتماد كام في المية. فانا ببني برضو توقع، انا ما كتبتهاش في البحث لان ما جربتش لسه، بس انا ببني توقع من خلال تعاملي مع ممكن الوقت، ضيق الوقت، وكمان القبول اصلا على هذا الشيء، ان يكون في تعاون ما بيننا وبين بعض. فممكن هي دي التحديات. انا ممكن اتكلم عن البروجكت الخاص بينا، الكراود سورسنج بتاعنا، او يعني يمكن كلمه كراود سورسنج بالنسبه لي انا بتخيل حاجات كتير قوي جوه دماغي، ولكن بالنسبه لينا مثلا كبروجكت انا متفائله ليه جدا لاكتر من سبب. اولا لان الفيلد هوكي او الهوكي بنتكلم عنه فور اكزامبل، ده هوكي مبني اصلا في الاساس على مجتمع وتلاحم مجتمعي، فجزء كبير جدا من الناس اللي موجوده في الصور ما زال موجودين لحد الان، وده بالنسبه لي اكبر سورس موجود. يعني وحاجه تانية كمان، انا بالنسبه لي برضو تفرغ والدي حاليا ان هو يركز على المشروع ده سورس تاني موجود. يعني انا لما باجي افكر عموما في الموارد المتاحه ما بفكرش فيها بس في شكل فاينانشال او في شكل يعني تمويل بشكل ما، بس انا بالنسبه لي الجهود ده حاجه تانية كمان. في يعني مليون ألف فكرة كرييتيف ممكن تحصل تخلي المشروع يحصل بموارد، وده أعتقد دي النعمة اللي ممكن نقول عليها موجودة في يعني لو سمحتوا لي أقول يعني في developing countries، إن إحنا بنقدر إن إحنا نبص على whatever resources we have
we use it we utilize it وناخدها لحد ما نقدر نحقق اللي احنا عايزينه، لان هو ده المتاح دلوقتي واحنا عايزين نوصل لحاجة. فده لو بنتكلم بقى يعني عن محافظة الشرقية وعن الناس اللي موجودة، أنا بالنسبة لي شايفة يعني أنا حتى أفكاري دلوقتي حاليا يعني متسارعة جدا، في مليون فكرة جات لي مجرد ما أنت سألت، ومش حاسة إن بالنسبة لي أنا هيبقى في تشالنج. يعني زي إن مش كل الناس بتهتم بالرياضة او بالهوكي بالتحديد، والناس ما عندهاش وعي، ولكن انا اقدر الاقي كمشروع، اقدر الاقي في كل حاجه بعملها انترست عند حد حتى لو هو مش مهتم بالرياضه والهوكي. عندي فيديوز، عندي اغنيه، يعني الاغنيه اللي احنا اتكلمنا اللي احنا عرضناها في الاول كانت اغنيه لحلمي عبد الباقي. حلمي عبد الباقي ده مغني معروف في مصر جدا، وهو كمان يعني يمكن مش موجود دلوقتي في الساحه، مش عارفه ليه، بس ده جزء من الحاجات. بنعرض ارشيف من القنوات، ممكن نقدر نتكلم مع قنوات موجوده في مصر عن، احنا مش بنتكلم عن الهوكي بالتحديد، احنا بنتكلم على لقاء لمفيد فوزي مع جمال فوزي اللي هو حاليا دلوقتي في جايزه باسمه في نادي برشلونه. فاحنا مش بنتكلم عن حاجات قليله، يعني انا حاسه بالفاليو بتاعت الحاجه، اقدر بمايند ماب كده اخطط في كل جزء انا بعمله مين ممكن يكون interested فيه ويقدر يقعد ليه بشكل مناسب. فاعتقد yes I think for our project we can do it، يعني I believe so يعني. طيب اشكرك ديفيد اولا على السؤال، لانه يعني فعلا بيلمس وتر مهم جدا. خلينا نتكلم الاول ان الكراود سورسنج اشمل او يعني درجه اعلى من فكره الفوكسونومي او السايننج ميتا داتا. الكراود سورسنج ممكن يشمل التمويل، هو فكره التعهيد الجماعي بشكل عام ممكن يشمل التمويل، ممكن يشمل المساهمه بالانبوتس نفسها المقتنيات، وده مفيد جدا اظن في مشروع الهوكي على سبيل المثال. فكره التمويل انه مثلا زي المكتبه البريطانيه بتقول اتبرع، مثلا عملت مشروع اتبرع ب 10 استرليني علشان تراكم المخطوط على سبيل المثال. فكره التجميع السنس علشان او دولارز علشان تعمل مشروع كبير مثلا او حاجه زي كده. فكره ان الناس تتبرع باللي عندها، وده متطبق في الدول العربيه او في بعض الدول العربيه. يعني مركز حمدان بن محمد مثلا لاحياء التراث هنا عامل مشروع وثيقتي وبيجمع الوثائق الشخصيه، ده شكل من اشكال الكراود سورسنج. فمش لازم الكراود سورسنج يبقى يعني مرتبط بفكره تعيين الميتا داتا على سبيل المثال. لما نيجي على الميتا داتا او فكره ان يعني اعتقد ده كان سؤالك بالتحديد، ايضا لا يصح ان احنا يعني نطلقه على العموم لنفس المشاريع. بالنسبه لمشروع مثلا محمد، هيكونوا باحثين في التاريخ وناس مهتمه بهذا النوع من الوثائق، ويجب اختيارهم بشكل سيلكتيف وبناء على سيفياتهم او خبراتهم او ما شابه. بالنسبه لي انا، بالنسبه للصور الفوتوغرافيه، الصور الفوتوغرافيه ملك للجميع، وممكن اي حد يقدر يعين الاوبجكتس اللي بيشوفها في الصوره. بالعكس، معرفه الكراود او معرفه الناس البابليك بالاماكن وبالشوارع وبالاشخاص ده مطلوب جدا، وبالتالي هنا انا هيبقى جمهوري اوسع من جمهور مشروع متخصص زي كده. بالنسبه قلت لايمان مثلا، المشروع هيكون ممكن يبقى في التمويل وفي الماتيريال اللي عنده اي حاجه عن موضوع الهوكي، فيديو صوره بتاع ممكن يقدر يشارك بيها وهكذا. ده لا ينفي ان فعلا احنا محتاجين ان يكون في تشجيع لموضوع الكراود سورسنج او الفوكسونومي، لانه مش هو الثقافه شويه غريبه لكنها موجوده بالمناسبه. يعني المشاريع العالميه على منصات عالميه زي هيريتج هيلبرز هتلاقي فيه عرب كتير، لكنه هو عنده الكالتشر دي. هو للاسف اعتقد ان المؤسسات ما جربتش، المؤسسات لم تجرب انها تبدا مشروع زي كده. هيواجه صعوبات في البدايه، بس ممكن بعد كده بيصير كالتشر، واعتقد انه ممكن يحقق نجاح كبير مع قليل من التشجيع. شكرا. بسم الله. وانا بالنسبه في لقائي معاكم في ربع ساعه عباره عن ربع شوط عندنا في الهوكي. المباراه 60 دقيقه
على شوطين، وبعدين الشوطين بيقسموهم نصين دلوقتي ده حاليا الكوره بتقلد الكلام ده. اللي بتكلم فيه برضو بالنسبه لمجتمعنا عشان فعلا نطور في الهوكي فعلا، قوانين اللعبه مختلفه عن الكوره، فعملنا فعلا تدريبات لبعض الاسر، جبنا اسر فعلا وجبنا مشاهدين علمناهم ازاي فعلا يشوفوا الكرة بتتسجل جون من داخل الدايره، فلما واحد يشوط كوره من بره الدايره وتخش الجون بيسيبها، ما يفكروش ان دي هدف، لا بدا في الجمهور واعي جدا، بدات الامهات عما تشوف فعلا جمال فوزي ومش عارف والكابتن يحيى داعبس ابطال كبيره، فبدات تدفع اولادها لنا. يعني الامهات بدات تقرب مننا نتيجه ان احنا فعلا عملنا دروس خصوصيه للطلبه عشان نقدر نجذب، لان اللعبه شهيده، اللعبه مش زي الكوره، اللعبه فعلا يعني تعتبر، يعني حاليا انا بدعو كل من له علاقه بالرياضه انه ينقذ الرياضه. وقبل ما الناس تمشي انا مقدم الدكتوره هاله مشكوره بتقعد تعمل صوره جماعيه للمتحدثين مع الهيئه الموجوده هنا قبل نهايه اليوم ده، يعني شايف ناس تمشي يعني. مشكله الهوكي عباره عن التكاليف. الهوكي المضرب غالي جدا، ويعني مثلا لو سكواش فشخصين كل واحد عنده مضرب بتاعه، انما في الهوكي ده 11 و11 وكل واحد عنده على الاقل مضرب ان ما كانش اكتر. انا لاعب هوكي قديم، فهنا مشكله الهوكي هي التكلفه الغاليه جدا، زائد الملاعب، ملاعب متخصصه، ملابس متخصصه، يعني ما ينفعش العب هوكي من غير ما يكون عندي شنكار مثلا. ففي وحاليا بقى في اجباري ان الجول كيبر مثلا لازم يكون لابس ملابس غاليه جدا عشان الحمايه، وما ينفعش يلعب يعني حتى لو جه الجون وما عندوش الجير بتاعته، الاجهزه بتاعته، اللبس بتاعه، مش هيلعب، الحكم هيرفض انه ينزل لان فيها اصابات خطيره. فعشان كده هي التكلفه الغاليه جدا لاكتر لعبه فيها تكلفه، وفي نفس الوقت ما عليهاش صرف لا من الاتحاد ولا من الدوله ولا من الجمهور، ما عندهاش جمهور، وبالتالي هي هنا مشكله كبيره قوي يعني. بس يمكن التوجه الجديد ان نعمل خماسي هوكي، او بحيث ان هو يبقى ملاعب صغيره عدد اصغر، ساعتها ممكن تنجح اللعبه تاني يعني. Thank you. I'm getting the sign that we need to wrap up this session. Thank you very much to our participants. شكرا جزيلا، وأتمنى الحين نطلع بس في اللوبي ناخذ صورة جماعية مع كافة الحضور. شكرا لكم. We would like to take a group photo in the lobby if you don't mind. Thank you.